إنها الثانية بعد الظهر الآن، وهنا بالذات ما كانت ماري لتتخيل أنها قد تتواجد في مكان أفضل، فكان وكأنه الحلم. ها قد مضى بضعة أيام على وجودها على متن الباخرة، ومع ذلك فقد انسابت لتدخل نعمة راحة البال، والتي كانت نتيجة لوفرة الشمس الساطعة والسماء الزرقاء والطعام الشهي، وبالطبع البحر الأخاذ. كانت تقف على متن المركب بثوبها المعد للعمل، برمودا أصفر اللون وقميص رمادي مع علامة صغيرة على الجيب. غين ها أغمضت عينيها عن أشعة الشمس المنعكسة على صفحة البحر. لقد كانت دائما تحب البحر. المنطقة الساحلية التي أمضت فيها طفولتها ما تزال ذكراها حية في داخلها حتى بعد وفاة والديها، والآن أصبحت تفهم كيف تتأثر الناس بتغير الأجواء، ولذلك فهي ترغب بأن ترمي كل أحزانها جانبا وتعيش ساعتها الحاضرة في مركب متوجه إلى اللامكان. لقد كانت ضربة من الحظ الرائع أن توفق بالعمل على متن سفينة هولدن جرايستون، فلقد سئمت العيش في لندن، وكانت أشد سأما في العيش مع عمتها، والتي لم تشعرها يوما أنها سعيدة بوجودها في شقتها الصغيرة. لذلك لم تتخلى عن أول فرصة ملائمة للهرب قبل دخولها معترك العمل الجدي. عندما تفكر بالأمر تتعجب لنفسها كيف استطاعت إقناع الوكالة بأنها الفتاة المناسبة للعمل على متن الباخرة، إذ لم يكن لديها أي خبرة بالعمل كنادلة. عملها الحالي، مع العلم أن العمل هنا مختلف عن العمل العادي في أي مطعم، وهي لا تملك الخبرة بالعمل على متن السفن، مع أنها كانت محاطة بمياه البحار طوال 14 عاما. هي الآن في 21 من عمرها من دون أي تجارب مفيدة في حياتها، ولذلك ذهلت عندما وافقوا على طلبها. قالت عمتها بلهجتها القاسية: كان عليك الحصول على عمل أفضل هنا وذا أجر أحسن، فما هي الغاية من ضياع الوقت قبل البحث عن عمل جدي؟ فالسنوات ال4 في الجامعة كافية لتضييع الوقت، أم أنك تعتقدين أننا لسنا بحاجة للمال؟ هذا العمل نوع من التهرب من مسؤولياتك، أليس كذلك؟ كنت أعتقد أنك ستجدين طريقة لتخفيف الأعباء المالية عن كاهلي، اعتبارا عما صرفته عليك في السنوات ال4 الماضية على طلبات لا تنتهي. حاولت ماري ألا تبدو مضطربة، فالنقاش ليس ما تهواه عمتها، ولقد علمت منذ عهدها بها، فيجب عليها أن تبقى صامتة ومهذبة على أي كلام تقوله لها. فقد أخبرتها تماما أنها لا تقبل أي اعتراض. قالت ماري بصدق: باستطاعتك الحصول على كل ما أتقاضاه من هذا العمل. فعلى الرغم من كل أخطائها لقد فتحت لها بيتها بعد وفاة والديها، وسمحت لها بمتابعة تحصيلها الدراسي، مع أنها تعتقد أن الشهادات لن تحقق لها فائدة. فهناك الكثير من المتخرجين بدون عمل، وما تحتاجه ليس إلا مهارة بعمل ما، عوضا عن شهادة عالية في اللغة لا تفيدها بشيء في حقل العمل. قالت عمتها باحتقار: لم أكن أفكر بالأمر البتة، ولن أريد أن أقول احتفظي به جانبا للأيام السوداء، وليس لي أن أذكرك بأن الحياة مليئة بالأيام العصيبة. وهكذا لم يكن الوداع قاسيا، فلقد افترقتا مؤقتا مع شعور بالراحة لكليهما وهما تتعانقان. وها هي الآن بعيدا مع المدى الأزرق، وشعرها يتطاير مع النسيم على كتفيها، وحرارة الشمس حولت خديها إلى لون ذهبي رائع. ففي هذا الجزء من المكان كل شيء رائع، وليس عليها إلا تقديم الشاي في قاعة الطعام عند 3:30، والمساعدة في قاعة الاحتفال في المساء، وبالطبع تقديم أي عون في المطبخ عند الحاجة. أمضت نصف ساعة على متن السفينة تتحدث مع بعض الضيوف الذين باتوا يعرفونها الآن، ثم عادت إلى قاعة الطعام. كانت الباخرة بعيدة عن مظاهر الرخاء، ولقد أنقذت من وضع مزري من الشركة المفلسة، والتي كانت تديرها بواسطة المنافس الثري الذي اهتم بها وأعاد إصلاحها من جديد. ففي خلال أشهر عديدة عادت إلى مكانة مناسبة، وقد علمت ماري بكل هذا من أشخاص عديدين من أفراد طاقمها.
كانوا يعملون عليها في ذلك الوضع المزري، كما أنهم يشعرون بالامتنان لذلك الرجل الذي خلصهم من الوقوف في صفوف طلب المساعدة أو العمل. وبطبيعة الحال لقد منحها فرصة للإبعاد عن عمتها، وأعطاها إجازة حلم من السعادة قبل الغوص في معترك العمل. وكم كان يسعدها أن تبدي هذا الإحساس المفعم بالامتنان لذلك المالك المجهول، وكأنه على وشك القيام بصفقة فخمة ولا يملك المال الكافي لتحقيقها كما سمعت عنه. يتم تقديم الشاي في قاعة الطعام مع بسكويت محلى بالكريمة الشهية، مما يدعوك إلى أخذ أكثر من قطعة قبل تذوقها، وكل أنواع الشاي. البعض لم تسمع به قبل انضمامها إلى هذه الباخرة. شاي بطعم الفواكه، شاي من الشرق الأقصى، كما كل الشاي المعروف في بريطانيا، وكل هذه الأنواع كانت معروضة للعيان. ترعرعت ماري على طرق قاسية وصارمة فيما يتعلق بالطعام، وتابعت عمتها هذا النمط من الكميات القليلة من الطعام على مبدأ الكمية القليلة تكفي، أما الكبيرة فتذهب هدرا، واعتادت على التهام كل ما يقدم لها وإن كانت لا ترغب به. غير أن الحياة الجامعية أعطتها فرصة لتتخلص من هذه القيود الصارمة، ولكنها كانت تعيش مع عمتها لأسباب مادية، وكانت واضحة معها كل الوضوح بأن كل ما تعطيه الجامعة من فرصة للتحرر ينتهي أمام بيتها الأحمر الصغير. أما هنا في الباخرة كانت متعجبة من الإفراط في الطعام، فبعد تقديم الطعام لكل المسافرين وأخذ الطاقم حصة من الأكل كان يبقى الكثير منه للرمي، ولو قدر لها أن تتعرف على هذا الممول الثري بما أن لا اسم له في الطاقم لربما استطاعت تخليصه من كل هذا الإسراف. أخذت الأعمال تتوالى في المطبخ، فالطهاة قد حضروا الطعام العشاء ووضعت الحلوى على الأطباق تحت الطلب. نظرت جيسيكا إحدى الفتيات من عمر ماري والتي تعمل مثلها كنادلة، نظرت إليها وهي تشير بإصبعها إلى معدتها وسألتها: بماذا تشبهين هذا؟ قالت بصوت واضح: حسنا، لم أكن مجتهدة في مادة العلوم الطبيعية، ولكن أعتقد أنها معدتك. أجابت وهي تضحك: إنها ليست فقط معدتي، بل معدتي الجشعة، فهي لا تستطيع مقاومة كل هذه الأطعمة. ناولتها صينية من الحلوى لتضعها على المائدة. كيف سأتمكن من العمل إذا كنت ألتهم كل هذا الطعام؟ قالت ماري وهي تضحك: تستطيعين تدبر الأمر، ستبدين أسمن طبعا، ولكن ستبقين رشيقة الحركة. كانتا تضحكان معا وتتبادلان الصواني. كانت جيسيكا تمزح وماري تصغي إليها مبتهجة، فهي بطبعها متحفظة وخجولة، ربما بسبب تربيتها، وهنا على الباخرة لا وجود للخجل، فالطاقم اعتبرها صديقة قديمة بسبب وجودهم معا 24 ساعة في اليوم. فالشعور بالمشاركة أمر لم تختبره من قبل، كونها الطفلة الوحيدة للعائلة. لقد كانت سعيدة ولكنها وحيدة، دائما بمفردها، وعندما انتقلت إلى العيش مع عمتها لم يتغير شعورها بالوحدة. بالطبع كان لها أصدقاء في المدرسة وفي الجامعة أيضا، ولكن طفولتها كانت تفتقر إلى الصداقة، ولقد أصبح الاعتماد على النفس جزء من شخصيتها. وبينما كان رفاقها يتبادلون النكات والمزاح، كانت تنتحي جانبا تراقبهم ولا تفكر مطلقا في مشاركتهم كل الطيش. ولكن كان ينتابها شعور غامض وغريب بسبب الجمال الذي تملكه، وشعرها الأشقر الطويل وعيناها الواسعتان البنيتان وملامحها الدقيقة. حاول الكثير من الشبان التودد إليها، لكنها لم تكن في عجلة من أمرها للبحث عن فارس أحلامها. في الحقيقة إن هناك أمر لم تعترف به حتى لنفسها، بأن جميع من التقتهم في الجامعة لم يجعلوها تشعر بأي إحساس بالحب، فهي تعلم أن الحب سيكون رائعا، وعلى الرغم من آراء عمتها المتحفظة فهي لن تغير رأيها. امتلأت طاولة الطعام بالأواني وأباريق من عصير الفاكهة وقوالب الحلوى والأكواب، وأخذت قاعة الطعام تضج بالمسافرين الذين كانوا يتوافدون على طلب ما يرغبون من المأكولات الشهية. ومما لا شك فيه أنهم بعد 3 أسابيع من التجوال على متن السفينة سيزداد وزنهم قبل العودة إلى ديارهم،
ولكن كان هذا آخر ما يفكرون به، على اعتبار أن شعارهم تمتع الآن وعاني لاحقا. أخذت ماري تهتم بالطاولات الممتدة أمامها، تتحدث مع الضيوف وتلبي طلباتهم من الشاي أو القهوة. سمعت صوتا وراءها يقول: هل من الممكن أن أطلب كوبا من المياه المعدنية؟ كان صوتا رقيقا متكاملا جعلها تتورد خجلا. استدارت بسرعة وفتحت فمها لتتكلم بكل تهذيب طبعا، ولكن التصقت الكلمات بحنجرتها. كانت تحدق بتأثر برجل ذا وسامة لم ترى مثلها في حياتها. كان يملك عينين رماديتين ممتزجتين باللون الأزرق كلون البحر في الشتاء، وأهداب طويلة كثيفة سوداء، وشعر أسود داكن. أما ملامحه فقد كانت قاسية أكثر مما هي جميلة، كل شيء فيه ينم عن السلطة. شعرت ماري بأنها ما زالت تحدق به بدهشة، فانتبهت وقالت: إننا نقدم عدة أنواع من الشاي اللذيذ، وأيضا قهوة وعصير إذا أردت. أنتم تقدمون كل ذلك فعلا؟ حقا. لقد شعرت بالاستياء والحرج، وأخذت تستعيد ما تعلمته في حال أن أحد المسافرين حاول إزعاجها. إذا أردت إعلامي أين طاولتك، يسعدني أن أحضر لك قائمة الطعام مع كل أنواع العصير الموجودة هنا. كم أنت كثيرة الاهتمام. وشعرت بارتباك تجاه ابتسامة جعلت قلبها يخفق بعنف. تحرك باتجاه إحدى الطاولات، كانت تراقب خطواته المختالة، ثم جلس وأشار بإصبعه باتجاهها، فاقتربت منه بحذر وقال: أريد إبريقا من الشاي ل2. طبعا. أخفضت رأسها وشعرت بخيبة أمل كبيرة، إذ أنه مع أحد، وهذا حقيقة، فلا يبدو أنه من النوع الذي يسافر بمفرده، كما أنه ليس بحاجة لمطاردة النساء ليحظى بصداقتهن. قال وهو يحدق بها: لديك الوجه الأكثر شفافية، أرى الأفكار تطفو عليه بوضوح. كم تبلغين من العمر؟ 17 أم 18؟ إنني في 21، ولا أعتقد أنني أستطيع المضي في التكلم معك. في 21؟ أمر غريب. ما هو الأمر الغريب؟ معظم النساء في هذا العمر يصبحن متخمات بالتجارب، ولكنك تبدين كورقة بيضاء لم يكتب عليها شيء. هل أنا مخطئ؟ مرة ثانية شعرت بالارتباك والحيرة، فهذا النوع من الكلام لم تسمع به من قبل. قالت بانزعاج ظاهر: لم أفكر بالأمر البتة، والآن أستميحك عذرا. استدارت واتجهت ناحية المطبخ شاعرة بعينيه يتبعانها. أمسكتها جيسيكا قائلة: من هو؟ ومن أين أتى؟ لم يكن هنا الليلة الماضية، أنا متأكدة من ذلك. لا أعلم من يكون. ألم يقل لك اسمه؟ فقد تكلمتما معا وقتا طويلا، لا شك أنه أخبرك باسمه. إطلاقا. الشخص الغامض، إنه لأمر جميل، قالت ماري وكأنها تذكرها. إنه ضيف ولديه صديقة. هذا الرجل أثر بها من غير أن يحاول ذلك، ولقد شعرت بالارتياح لأنه ليس بمفرده، وأن علاقتهما يجب ألا تتعدى أنه ضيف على هذه الباخرة وهي نادلة. عندما عادت إلى قاعة الطعام، فوجئت أن صديقته لم تكن شقراء وفارعة الطول كما كانت تتوقعها، بل امرأة ناضجة في 50 من عمرها، ذات مظهر أرستقراطي. التقت عيناه بها وابتسم، تظاهرت كأنها لم تره. عندما أخذت إبريق الشاي لهما لم تستطع النظر إلى وجهه. قال بنعومة وهي تضع الإبريق على الطاولة: لا أعتقد أنني أعرف اسمك. ماري ستيفنز يا سيدي. قال باهتمام: ماري ستيفنز، اسم غير عادي. نظرت إليه منزعجة أن تكون هدفا لتسليته، أما المرأة الجالسة إلى جانبه فكانت تحدق بها ببرودة. أمسكت السيدة بذراعه وهي تقول: عزيزي، دعي الفتاة وشأنها، أشك أنها تستطيع تحمل مزاحك. نظرت إليها نظرة غير محببة، لقد كانت جذابة، ولا شك أنها في شبابها كانت رائعة الجمال. أجابت ماري: بالطبع أستطيع، فأنا أتقاضى راتبي من أجل الاهتمام بكل الأمور على الباخرة، بما فيها روح السخرية التي لا أجدها مسلية بالفعل. أجابت السيدة بصوت لا يخلو من العجرفة:
لا أهتم البتة بمعالجتك للأمور يا صغيرتي. وأحست ماري بأن عليها الاعتذار، فهذا ما تعلمته أيضا قبل البدء بالعمل، فالزبائن دائما على حق حتى عندما يخطئون. إنني آسفة حقا. أشارت السيدة بيدها بطريقة أن هذا الأمر لن يحدث ثانية، وتنهدت ماري براحة، فعملها مهم بالنسبة لها ولا تريد خسارته لأنها لم ترق لأحد الضيوف. نظرت السيدة إلى الرجل بجانبها وقالت: هولدن، هل تريد شيئا آخر؟ هولدن اسم غير عادي، كان جالسا على الكرسي باسترخاء ويداه متشابكتان، أصابع طويلة وذراعين قويتين يكسوهما شعر أسود يظهر على ساعته الذهبية. قال لها: في هذه الحالة عليهم التعامل معي إذا لم يعجبهم الأمر. لم يكن من النوع الذي يقبل الرفض لأوامره، علمت ذلك بسهولة ومن طريقة إصداره للأمر. ترددت ماري بعض الشيء ثم جلست. لا تقلقي، لن يحدث شيء إذا جلست وتحدثنا قليلا، ولكن أخبريني، هل أنت دائما بهذه العصبية؟ وهل أنت دائما بهذا التسلط؟ ضحك وقال: كل الوقت. في هذه الحالة أشعر بالأسى على الذين يعملون عندك. قال ببرود: إنه لأمر مريح أن مرافقتي ليست هنا، لأنها كانت ستستاء من هذا الكلام كثيرا. وأعتقد أنك تستمع إلى كل كلمة تقولها. قالت ماري ذلك وهي تشعر بالخوف، فإن لم تنتبه لكلامها فهذا يعني أنها ستخسر وظيفتها. ما علاقتي بهذا الرجل؟ تمتم قائلا وهو ينظر إليها. أحاول ذلك، هنالك قلة من الناس أصغي إليهم وهي واحدة منهم. أرادت ماري أن تسأله: هل هي من تدفع المصاريف؟ هل أنت حارسها؟ شعرت بالإشمئزاز ثم قالت عوضا عن ذلك: هكذا إذن. قال بنعومة: أنت تظنين أنني مرافقها وترين الفكرة مزعجة. لماذا؟ فالعالم مليء بالنساء اللواتي يعشن على كاهل أزواجهن بدون أي عمل يقومن به، وكل العالم يقبل بذلك، فلما يجب أن يكون الأمر مختلفا عندما تنقلب الأدوار؟ نظرت إلى عينيه الغريبتين المتوهجتين وشعرت وكأنها تغرق وقالت: الأمر مختلف. ما هذا المنطق الغريب؟ نهضت وهي تقول: أرى أنك تمضي النهار تناديني، ولكن لن أبقى هنا وأتحمل المزيد. أعلم أنك زبون على متن هذه الباخرة، ولكن هذا لا يعطيك الحق بإهانتي. اجلسي، لا أحد يهينك. كان يبدو سعيدا جدا بعصبيتها. قالت: علي الذهاب والمساعدة في أعمال المطبخ. قال وكأنه قد نفذ صبره: لن تعاقبي لأنك تتكلمين معي، ثقي بي. قالت بنعومة وهي تعاود الجلوس: ولا حتى من مرافقتك؟ قال بجدية: نعم، ربما منها، أعتقد ذلك، فوالدتي عديمة الشفقة بالنسبة إلى النساء اللواتي ترى أنهن غير مناسبات لي. والدتك؟ رفع حاجبيه وكأنه دهش من تفكيرها، ثم أجاب بنوع من السخرية: بالطبع والدتي، ومن كنت تعتقدينها؟ عفوا، لقد نسيت أنك اعتقدت أنني مرافقها. شعرت ماري بالاختناق، فهي مرتبكة وتشعر بأنها منقادة لهذا الرجل. لم أفكر بذلك مطلقا. والآن ماذا لديك من عمل هذا المساء؟ ماذا؟ أستميحك عذرا. الليلة أتوقع أنك ستساعدين في بعض الأعمال بعد العشاء، ولكن بعد ذلك ماذا ستفعلين؟ بعد ذلك لا شيء، سأراقب عرضا في قاعة الاحتفالات من المقاعد الخلفية، لأن هناك كوميدي مشهور الليلة، لنلتقي على ظهر السفينة. لا أعتقد أنني أستطيع. هذا الرجل ليس من طبقتها، كما أنه أخبرها أنها ليست من النوع الذي يرضي والدته، ومع كل هذا كانت تشعر باندفاع تجاهه. سألها بوضوح: ولما لا؟ حقيقة لا أستطيع، قد أخسر عملي إذا... إنني أتكلم عن التحدث قليلا على متن السفينة وليس أكثر من ذلك. أعلم ذلك، ولكن في الحقيقة لا أستطيع. نظر إليها بإمعان وقال: حسنا، إذا كنت تفضلين اعتبري ذلك أمرا من رئيسك.
رفعت نظرها باستغراب وقالت: ما الذي تتحدث عنه؟ أنا هو رئيسك، أنا هولدن غرايستون، وأملك هذه الباخرة. سألته: بالطبع لا، هل أنت حقا؟ ولكن إن كنت حقا لابد أن الجميع هنا يعرفك. لما عليهم معرفتي؟ إنها المرة الأولى التي يرونني فيها، ولقد طلبت من القبطان أن يبقي الأمر سرا، فأنا أريد أن أرى الأمور على حقيقتها بدون تكليف. اعترضت قائلة: هذا ليس منصفا. نظر إليها بإمعان وقال: عندما تتعلق الأمور بالأعمال كل شيء منصف، فالعمال من طبيعتهم أن يغيروا تصرفاتهم أمام رؤسائهم، ولذلك لا أريدك أن تخبري أحدا بما قلت لك. لقد وصلت مع والدتي الليلة الماضية بواسطة طوافة، وكما يعتقد المسؤولون أنني تأخرت عن الرحلة بسبب مرض أحد أفراد عائلتي، وهكذا أتأكد بنفسي من مهارة الطاقم. إذن لماذا تخبرني كل هذه الأمور؟ بسببي. صوته كان خفيفا وهامسا. أنك تعجبينني وأرغب بالتعرف إليك أكثر، وإذا أردت عليك الكف عن التصور أنك ستتعرضين للمشاكل كلما نظرت ناحيتك أو كلمتك. ولكن والدتك، أمي تعتقد أنها تستطيع التحكم بحياتي، ولكن في الحقيقة لا. كان يبتسم ونبرة صوته صارمة. إن من الصعب معارضته. كانت تقف على ظهر السفينة المهجورة، لأن الجميع كانوا يتابعون العرض المسلي، أما هي فما زالت تسبح في عالم خاص بها، وكانت تعلم أنها إن لم تكن يقظة ستجد نفسها تغرق بدون أي أمل بقارب النجاة. فهولدن غراي شاب رائع وذكي وكامل الثقة بنفسه. نظرت إليه خلسة تحت ستار الليل. كان وجهه ضائعا في المدى البعيد. في تلك اللحظة أدار بوجهه والتقت عيناهما. شعرت ماري بأن قلبها يترنح. ترى بماذا يفكر؟ ماذا يدور في رأسه؟ شعرت أنها لا تستطيع التوقف عن التحديق به. لا تتذكر بماذا تحدثا خلال الساعة الماضية، ولكن تعلم أنها تكلمت كثيرا، فلديه طريقة رائعة لحثها على الكلام تجعلها تشعر بالسعادة وبالقلق في ذات الوقت. كانت تسمع صوت الموج يضرب بقوة جوانب السفينة، وكان الهواء ناعما ومنعشا يتلاعب بشعرها، وكان يصعب عليها التفكير في أن هنالك أكثر من 200 شخص في هذه السفينة. فقد كانت تشعر أنها هي وهولدن هما الوحيدان في العالم أجمع. لم تكن تشعر بأن للحب كل هذه القوة في المشاعر. كانت سعيدة أن تكتشف هذه المشاعر للمرة الأولى، ومعه بالذات. قال وهو يبتسم: أنت جميلة، وبالتحديد لم أقابل أحدا مثلك في حياتي كلها. سار إلى داخل السفينة بصمت. كانت تشعر أنها على شفير اكتشاف شيء جديد، ربما ذاتها. قال لها: سترسل الباخرة غدا في غرينادا، سنخرج للغداء في أحد المطاعم وسنتحدث. ضحك وأضاف وهو يقول بنعومة: إنك تشبهين غزالا شاردا، ولا أريد أن أفقدك. تركها وغادر، أما هي فبقيت واقفة مكانها تتأمل النجوم، القمر والبحر الرائع. اعتادت ماري منذ وفاة والديها على نوع من الكوابيس أثناء نومها، وكأنها تقع من مكان عالي، وكانت تستيقظ دائما قبل الوصول إلى الأرض وهي ترتجف وتسعى جاهدة للسيطرة على هذا الكابوس ونسيانه. والآن برفقة هولدن فهي تعيش هذا الشعور، ولكن من غير أحلام. رصت الباخرة بغرينادا ليومين، وتوافد المسافرين على اعتمار قبعاتهم الكبيرة والاهتمام بالكريم الواقي من الشمس، وتوجهوا إلى الأسواق لتنشق الهواء الطبيعي البعيد عن الهواء المكيف في الباخرة. كان عملا أخرقا منها أن تتخلص من الذهاب مع جيسيكا إلى السوق لشراء بعض الهدايا للذكرى، ولكنها تدبرت أمر خروجها مع هولدن إلى أحد الشواطئ البعيدة. ها هي الآن في المطبخ تعمل وهي تبتسم عندما تعاودها الذكرى. كم تحدثا. تذكر نظراته وتأمله فيها عندما أخذت تمشي على الشاطئ وترسم بقدميها دوائر على الرمال. أخذ يراقبها وهو يضحك. النخيل والبحر أمر مألوف بالنسبة إليه، فلقد أخبرها أنه قدم إلى جزر الكاريبي مرات عديدة
بعكسها تماما، فهذه الأماكن الرائعة الجمال لم يكن بمقدور أهلها تأمين هذه الرفاهية لها، فالرحلات الوحيدة التي كانت تذهب إليها فقط استئجار كوخ ما في البراري في لايك ديستريكت. غرينادا كانت لها كالحلم، فهي ترغب بالسير على هذا الشاطئ. لم تصدق كيف كانت تتصرف كما يحلو لها بدون حسيب أو رقيب، فقد شعرت وكأنها عادت طفلة تلهو على الشاطئ. أعادتها جيسيكا إلى الأرض بسرعة وهي تقول: مهما كان نوع الكوكب الذي تحومين حوله، عليك العودة حالا إلى مركب جرايستون، وإلا هنري سيجعلك تخدمين مطولا بعد العشاء. لكن ما بك؟ أتحلمين بالنهار؟ لم أكن أحلم البتة. لا، وما هذا؟ إذن نوع من التخاطر تتعلمينه. ضحكت عاليا مما جعل ماري تضحك هي أيضا، وقالت بفرح: نعم، هو ما تقولينه، إنه لأمر مريح. لم يكن هولدن في قاعة الطعام، كان يتباحث بأمر ما مع القبطان. والدته كانت تجلس إلى طاولتها المعتادة. كانت ماري تلاحظها بقلق. لم يكن هناك ود بينهما منذ اللحظة الأولى. أمضت ساعتين من الوقت وهي تخدم بين الطاولات والمطبخ باهتمام، أما فكرها كان يجول باهتمام عما حدث معها في الأيام القليلة الماضية. كانت لا تزال تشعر بالمتعة بالعمل على ظهر السفينة. قدمت القهوة بعد الغداء، والاستعراض الفني في المسرح كان على وشك الابتداء، وهذا أمتع الأوقات لها، الوقت الذي تستطيع فيه أن تحلم براحتها. وبعد 10:30 تستطيع التوجه إلى متن السفينة. ابتسمت للفكرة لمجرد رؤية هولدن والذي وعدها بأن يلتقيا بعد ساعة، فنظرت حولها ولمحت عينا السيدة جرايستون. كانت السيدة ترتدي ثيابا تدل على أناقتها وثرائها. أجبرت ماري نفسها على الابتسام وقالت: مساء الخير، هل هناك شيء أستطيع تقديمه لك؟ قليلا من القهوة ربما. لقد أخذت حصتي من القهوة، وإذا تناولت أكثر سأعاني من مشاكل في النوم. نقدم نوعا من القهوة خالي من المنبهات. لا يا عزيزتي، لا أعتقد ذلك. أنا أمقت هذا النوع من القهوة فلا طعم له. وتابعت السيدة قائلة: أعتقد أنك تقابلين ابني، أليس كذلك؟ هذا هو الأمر، فمن غير المعقول أن السيدة جراي ستستدعيها من أجل أمر تافه كفنجان قهوة. أحيانا، قالت بصوت جاف. لا أعتقد ذلك، إنك تمضين وقتا كافيا معه، وبالتحديد كلما ترين فرصة مناسبة لذلك، ولا أرى ذلك أمرا مفيدا لك. ماذا تعنين بذلك؟ أنت تعلمين تماما ما أعني يا عزيزتي، وإذا كنت تعلمين فأنت وابني لستما من ذات المستوى، وكلنا يعلم أن الأمر على متن السفينة لا يبدو ذا قيمة، أما في الواقع وفي الحياة العملية لا أعتقد أن الأمر سيستمر على هذا النحو، وأنت تفهمين ذلك جيدا. نظرت ماري بعيدا، كانت ترغب في أن تقول أن هذا الأمر يقرره هولدن بنفسه، ولكن قد تسبب لنفسها المشاكل، فلذلك بقيت صامتة. تابعت السيدة: لا أستطيع أن أمنع ابني من مقابلتك، ولكن أحب أن تعتبر الأمر مجرد عطلة، وألا تأخذ الأمر بجدية أكثر مما يستحق. كانت تتكلم وكأنه تحذير واضح، فالسيدة تريد الأفضل لابنها، وهي لا تليق بأي شكل من الأشكال للصورة التي تريدها له. قالت ماري بتهذيب: الاستعراض على وشك البدء، هل حقا لا ترغبين بشيء شاي أو أي شيء آخر؟ نهضت السيدة وسارت بتثاقل، وكانت تبدو أكبر سنا وكأنها مريضة، ثم التفتت نحو ماري وقالت: أتمنى أن تفكري بما قلته جيدا يا عزيزتي، نحن لا نرغب أن نتصرف بحماقة، أليس كذلك؟ راقبتها ماري وهي تبتعد بعصبية ظاهرة وحزن مكتوم، فلقد كانت تشعر بالضيق لأنها أهينت بسبب مستواها المتواضع، أما حزنها فكان خوفا من أن تهرب منها السعادة التي عاشتها في الأيام القليلة الماضية. عندما حان موعد لقائها به، خرجت من غرفتها بعدما بدلت ثيابها. رائعة جدا. سمعت صوته قبل رؤيته، استدارت ناحيته بسرعة وابتسمت، فلقد كانت ليلة جميلة.
القمر ساطع كالبدر وألوانه الفضية تزين وجهه بألوان محيرة. نحن لا نرغب أن نتصرف بحماقة، أليس كذلك؟ دارت كلمات أمه برأسها، اقتربت منه وهي تقول: أشعر وكأنني أعيش في الأرياف، أقطع الحطب وأربي الماشية. ضحك وهو يراقبها وقال: ما هذه الفكرة؟ لا أستطيع أن أتصور أنك تفعلين ذلك، كما أنك لا تملكين صحة قوية لهذا العمل. لا أتصور أنك تعيش كحياة رعاة البقر أيضا. تمتم قائلا: لم أتعامل مع المشية، ولكن في الحقيقة لقد عملت بقطع الأخشاب لفترة. هل حقا فعلت؟ بالطبع، فقد تنقلت بكل دروب الحياة. لم أقل مرة العكس. ليس عليك القول، فكما أقول لك، وجهك يعبر عن كل ما تفكرين. قالت بغضب: لا أحب ذلك، إنه نوع من المدح. أخبرني، أين تعلمت قطع الخشب؟ لم تكن تريد أن تعلم أي نوع من النساء يفكر بها. هل النوع الذي ترضى عنه أمه؟ عادت بفكرها إلى تلك المحادثة القاسية، ولكن تخلت عنها بسرعة. كندا. أمضيت هناك فصلا من أبرد وأقصى فصول الشتاء في كوخ في إحدى بحيرات الشمال، فالجليد يغطي كل شيء، ولو لم أتعلم بسرعة قطع الأخشاب لكنت قضيت نحبي من البرد والصقيع. وماذا كنت تفعل هناك؟ أضع اللمسات الأخيرة للأطروحة التي كنت أعمل عليها. مغامر كبير. كانت فكرة جيدة في ذلك الوقت، فقد سئمت العيش في لندن وكنت أرغب بالرحيل، وكانت هذه الفكرة رائعة. فالكوخ كان لصديق يستعمله فقط في فصل الصيف، وظن أن ذلك يفرحني. قالت وكأنها تحلم: لابد أنها كانت مغامرة رائعة، وحدك في وسط المجهول، وليس من صديق لك سوى الطبيعة. والدببة القطبية كنت أدافع عن نفسي بيدي فقط. لا شك أنها تجربة مروعة مع الدببة، بدون شك. هل عدت إلى ذلك المكان ثانية؟ لم يتسنى لي الوقت، فقد شغلتني المباني الحجرية، وقبل أن أعي ذلك أصبحت في 33، وأصبحت تلك الأيام كالحلم. هي للأسف. أنت تشفقين علي، أليس كذلك؟ نوعا ما، فالمدن المكتظة تشبه السجون. ألا تشعر كأنك سجين؟ بالطبع لا، ولم أشعر هكذا. فما غاية التحرك إذا لم يكن إلى الأمام باستمرار؟ الطموح هو الدافع الذي يجعل العجلة تدور. بالطبع لا، فالمال ليس بهذه الأهمية. لا أعتقد أنه كذلك. أنت المرأة الوحيدة التي تقول مثل هذا الكلام. ضحكت وهي تفكر: هل هذا نوع من المدح؟ وقالت: وأنا أيضا لم أقابل إنسانا مثلك يا سيدي، ولكي أقول الحق، الجامعة ليست المكان المناسب لمقابلة الرجال الطموحين الشجعان. أصدقائي كانوا بعيدين عن هذا الإحساس، طموحهم أن ينجحوا في دراساتهم. صدقني، معظم الناس يعيشون حياة متواضعة وسعيدة ليؤمنوا بعض الرفاهية المطلوبة. قال بصوت بارد: لا اعتراض لي على هذا الحديث. كان صوته يوحي أنه يتكلم عن أمر يراه بعينيه، ولكن لا يشعر بصدقه. قالت بجدية: لا أعتقد أنك تعرف العيش مع الملايين من الناس في الجانب المظلم من الحياة. أجاب وهو يضحك من حزنها: لو كنت أعلم أنك هناك لقفزت باحثا عنك. ابتسمت متمتمة: يجب أن يكون لديك ساقان طويلتان، ولكن أشك أنك تستطيع أن تغطي المسافة بين العالمين. طبعا، نحن من عالمين مختلفين، ولكن هذا ما يجعلك منعشة كالنسيم. أيها الثري المسكين. تمتمت وهي تنظر إليه، كانت تشعر بحيوية لم تعهدها من قبل. كيف أمضت حياتها من دون هذا الإحساس؟ لم ينادني أحد هكذا، لم يجرؤ أحد على ذلك. وشعرت أنه محق بالطبع، فهولدن غرايستون ليس من النوع العادي، بل يرهب من حوله. قال بصوت أجش: أشعر وكأنني عديم الجدوى. قالت بصراحة: وأنا أيضا. اسمعي، لدي فكرة رائعة. بما أن الباخرة ملكي، ما رأيك أن تتوقفي عن العمل ليتسنى لنا قضاء أكبر وقت معا؟ قالت وهي تضحك: ستكون هذه أسوأ فكرة.
في هذه الحال غدا سترسو السفينة في مارتينيك، وأنا وأنت سنختفي النهار كله. هذا أمر، ومن أنا لأرفض؟ كان يسعدها أن تبقى معه تحت السماء الداكنة والقمر الساطع. لم تكن تفكر ماذا ستقول عمتها عن هذا التصرف الطائش، فالحب من الأحاديث المحظورة معها، لأن تجربتها في الحب كانت حزينة وقاسية، ولكن ليس هذا هو إحساسها. قال لها: الآن علي أن أدعك تذهبين إلى غرفتك، لقد وعدت أمي أن أقابلها في قاعة الاحتفالات قبل نهاية العرض. بالطبع، أجل، لا تتكلمي بهذه الطريقة، فأنت لا تدرين كم من الأعمال علي إنجازها هذه الليلة. تمتم مضيفا: سأنتظرك غدا عند 10:30. سارا معا إلى باب السفينة وانصرفا، هي إلى غرفتها وهو إلى قاعة المسرح. نامت مضطربة وقلقة، وسارعت بالنهوض باكرا لتراقب بزوغ الشمس من وراء الأفق عبر نافذتها الصغيرة. أسرعت بالذهاب إلى المطبخ لتحضير الفطور. معظم الذين تعمل معهم يعلمون بعلاقتها بهولدن، ولكن معرفتها السطحية بهم تمنعهم من التدخل بشؤونها، خاصة أنها لا تهمل عملها. ولكن هذا لم يمنعهم من تحذيرها بطريقة مبطنة بأن عليها ألا تتورط مع المسافرين بطريقة جدية. جيسيكا الوحيدة التي كلمتها بوضوح، طالبة منها أن تعي تماما ماذا تفعل، فالأمور الطائشة لا تجلب سوى الحزن والعذاب. لم يكن الصباح زاخرا بالأحداث، وأخذ المسافرين يتكلمون باللغة الفرنسية من خلال القواميس التي كانت بين أيديهم، وأخذت تضحك من الجمل التي يتعلموها وهي تقدم لهم الفطائر الفرنسية والتوست. أسرعت نحو غرفتها لتغيير ثيابها، ارتدت ثوبا قطنيا ناعما وحملت حقيبتها على كتفيها. اتفقا أن ينتظرها هولدن خارجا. وقفت على متن السفينة تحدق به. كان واقفا ويديه في جيبي بنطاله، ولون قميصه الأصفر الباهت يعكس على لونه البرونزي جمالا أخاذا وتناسقا كاملا. لا أحد بإمكانه أن يتوقع أن هذا الرجل صاحب ثروة تقدر بالملايين، كل شيء فيه ينم عن القوة والذكاء والموهبة. اقتربت من سلم الباخرة، لمحها والتقت عيناهما عبر الناس المحتشدة والتي تهم بالنزول من الباخرة. كان يوما حارا ممتعا، والسماء صافية زرقاء، والمسافرون يغمرهم الشوق للتجول في العاصمة وللتفرج على الذوق الفرنسي المميز. لقد عرضت أفلام السفينة لمدة يومين بترغيب وحماس كل من يرغب بمشاهدته، من أمطار الغابات إلى الغنى والترف إلى طبيعة المناخ، كما هناك الشواطئ وفن العمارة المختلف كليا عن أي مكان آخر. فكرت ماري أنها لو كانت في حالة عادية لكانت أسرعت للاستفادة من هذه المعلومات والمناظر، أما الآن فالظروف العادية لم تعد موجودة، وكل ما تستطيع فعله هو التوجه إلى هولدن وقضاء اليوم بكامله معه. هل تنتظر أحدا ما؟ قال بصوت رصين. لا أحد معين، ولكن الآن بما أنك هنا ربما بإمكانك مرافقتي. لا اعتراض لدي. كان هناك تجاذب خفي بينهما وشوق متبادل. تبعته إلى السيارة التي استأجرها ليوم واحد، بيجو زرقاء أنيقة وحديثة. سألته: إلى أين سنذهب؟ وجلست إلى جانبه وهي تبتسم. سنتجه جنوبا، لقد قمت بجولة صباحا، هناك شاطئ جميل سنذهب إليه. قمت بجولة؟ هل تعني أنك لم تأتي من قبل إلى جزر المارتينيك؟ إطلاقا. وتقول أنك جوال كبير. أمر مريب، أليس كذلك؟ مريب. أسندت ظهرها على المقعد وأخذت تمتع بصرها في المناظر البديعة من خلال النافذة، الألوان الأخاذة للمزروعات وزهور الفلورا. سألت بصوت ناعم: أين ستمضي أمك النهار؟ هذا السؤال الغريب، هل أزعجتك؟ قليلا. إنها تعتقد. أعلم ما تعتقد، صدقيني، فهي لديها تحفظ من جهتك، وتعاني كرها شديدا من أي امرأة تقترب مني، ظنا منها أنها تفعل هذا من أجل مالي. هل تلقين اللوم عليها؟ فأنا غني جدا، والرجل الغني هو دائما فرصة جيدة لمن تبحث عن الثراء.
كان يتكلم ببرودة وقسوة جعلتها ترتجف. للمال سيطرة قوية على ما أعتقد. قالت ذلك ببساطة. نظر إليها متجهما وقال: بالطبع، ولكنني لا أهتم بالباحثة عن الذهب، وكل من تظنني جواز سفر سريع للحياة السهلة ستقع في شر أعمالها، ولكن أنت لست منهن، أليس كذلك يا عزيزتي؟ كان سؤالا يحمل في طياته تحذيرا. نظرت إليه محدقة وقالت: بالطبع لا. هذا جيد. ابتسم وتابع: أكره كثيرا أن أخدع. ركز عينيه على الطريق أمامه، وعندما تكلمت حاولت أن يكون صوتها خفيضا، مع أن ما قاله هزها بقوة. سألت عن والدتك لأنني أشعر بالذنب إذا أبعدتك عنها. نظر إليها قائلا: في الحقيقة لقد أمضيت وقتا مع أمي أكثر مما كانت تتوقع. كنت أنوي المرور فقط للتأكد من حسن العمل والمغادرة فورا. ولما بقيت هنا إلى الآن؟ قال بصوت مثير: ولما ترتجفين؟ فشعرت بالارتباك. وصلا إلى الشاطئ وكان جميلا كما قال لها. في ذلك اليوم المشمس الرائع لم يكن هناك أحد غيرهما في كل ذلك الهدوء. ترجلت من السيارة تتنفس الهواء المشبع حاملة حقيبتها على كتفيها. تبعها بعد قليل وسارا حتى وصلا إلى ظل شجرة جوز الهند. قالت: ما رأيك في الجلوس قليلا؟ كما تريدين. جلسا عند ظل الشجرة فقالت: المكان رائع، أليس كذلك؟ تمتم وهو يرمقها: الرائع أنها المرة الأولى التي نكون فيها بمفردنا، ليس هناك من ينظر إلينا. أجل، هنالك من ينظر باستفهام في الباخرة، ومنهم من أعمل معهم. هل يزعجك الأمر؟ ربما لو أن علاقتنا تجعلني أتساهل في عملي. رمقها بنظرة غريبة فتابعت: أعلم أنك لا تفهم هذا الأمر. بالطبع أفهم. أي نوع من مديري الأعمال أكون إذا لم أقدر قيمة العمل الجيد؟ ولكن أن أجعل رأي الناس يقيدني، فهذا النوع من الحديث لا وجود له في حياتي. أي مدير متفهم وحنون أنت! هل تعلمين أن لديك مكانا خاصا في نفسي يجعلك تتكلمين بهذه الطريقة؟ ضحكت وهي تقول: ما عليك إلا أن تلوم حرارة الشمس. قال بهدوء: لا أستطيع تحليل كل ما يجري معنا، ولكن مهما كان فإنه رائع، والتحدث عن المستقبل الآن سيزيل جمال هذه اللحظات. فكرت أن هذا الإحساس الجميل عليها أن تعيشه لا أن تناقشه، فهي مغرمة به وتعلم أن الأمر سينجح في النهاية. ابتسمت له بسعادة متعجبة من هذا الواقع الغريب. كيف استطاع السيطرة على إحساسها وجعلها تشعر بنفسها كامرأة ناضجة؟ لم تفكر في المستقبل، فهي تعلم أن كل هذه العقبات التي تدور في رأسها ممكن القضاء عليها. هما حقا مختلفان كما أخبرتها أمه، ولكن الصعاب هي جزء من الحب. وجدت ماري نفسها تسير على رؤوس أصابعها، فهي تعمل على هذه السفينة. تشعر الآن وكأنها دخيلة عليها، فهي تزحف بهدوء في الممر، والساعة تشير نحو 11. وبالطبع الجميع في قاعة الاحتفالات، حيث هناك عملها لتقديم الضيافة أو التحدث مع المسافرين. يوم بكامله من دون رؤية هولدن كدهر بالنسبة لها، فمنذ 10 وهي تعاني من شوق له، فهي تريد رؤيته، التحدث إليه. عندما رأته يجلس مع أمه في المقاعد الخلفية ينظر بكسل إلى العرض وأمه تحدثه، قررت اللحاق به عندما يغادر ومفاجأته. وهذا خرق واضح لتعليمات القبطان، لكن لن تتأخر أكثر من 10 دقائق. كان يلاحقها بنظراته طوال السهرة، ولم يتسنى لها الوقت للاقتراب من طاولته. كانت تستطيع الوصول إليه، ولكن وجود والدته وإعلانها الصريح عن رفضها لها منعها من ذلك. فلما عليها الدخول في خصومة معها طالما تستطيع رؤية ابنها لاحقا؟ لمعت الحيرة في عينيها في ممر الغرف،
فهي لم تدخل هذا القسم من قبل، فهو قسم الدرجة الأولى، ويقيم هولدن في جناح بنت هاول. ومنذ أيام سألته عنه وأخبرها بالتفصيل عن المفروشات والديكور، وكان يضحك من استغرابها. يبدو وكأنه قصر، من يستطيع العيش طوال عمره في كل هذا الترف؟ قال وهو يضحك. قد تفاجئين، ولكن هناك غنى أكثر مما قد تتخيلين. سألته: أمن أجل هذا أمك خائفة على ثروتك؟ هل تريد التأكد من صلاحية من ستصرف كل هذه المدخرات؟ كانت ملامح وجهه جادة عندما أجاب: ترغب في حمايتي، أليس كذلك؟ فأنا أعلم أن العالم مليء بالمتطفلات، وهي أيضا. اقتربت من نهاية الممر وهي خائفة. هذا هو جناحه، والباب يبدو وكأنه غير مغلق. نظرت حولها لتتأكد من خلو الممر، وهمت أن تمسك بمقبض الباب وتفتحه جيدا لتدخل، ولكنها أشفلت عن ذلك. كانت تسمع أصواتا، إنه يتكلم مع أمه، فهي تعلم ذلك الصوت المتعالي جدا. ولأول مرة في حياتها تتنصت على الأبواب. لم تتخيل نفسها أنها تستطيع فعل ذلك، ولكن خيل إليها أنها تسمع اسمها. كانت متوترة وتعاني من أمرين: إما الذهاب فورا أو البقاء حيث هي. وقبل أن تصل إلى قرار ما، سمعت أمه تقول: أنت أحمق، الفتاة تستغلك، إنه أمر واضح يا هولدن، ألا ترى ذلك؟ صوتها كان حادا وكأنها تسأله، ولكن ماري لم تسمع ردا من هولدن فتابعت: لقد رأيتها الليلة كيف تنظر إليك، وكانت تبعد نظرها عنك عندما أنظر إليها، ولكنني لست حمقاء. أماه، أنت تبالغين. كان صوته كسولا وكأنه يرغب في إنهاء الحديث. أنا لا أبالغ، الفتاة مجرد عاملة في طاقم السفينة، ألا ترى ذلك؟ وماذا تقترحين أن أفعل؟ علي الرحيل، قالت ماري لنفسها، ولكن خانتها قدماها وكأنهما سمرتا في مكانهما. أنت تعلم ما أقترح عليك يا هولدن؟ سألها ببرودة. حقا أعلم، لما لا تقولينه لي؟ سأفعل، هذه الفتاة ليست نوعك المفضل. أنت لا تدرين أي نوع من الفتيات يعجبني. إنها مجرد باحثة عن الثراء، فهي تعلم من أنت، وتعلم أنك كنز حقيقي، فهي ترغب في الحصول عليك. حقا، ألا ترين أن ليس لي أي قيمة أو جاذبية لاجتذاب النساء إلا بواسطة أموالي؟ إنني لا أمزح يا هولدن، تذكر والدك. قال بحدة: لا أرغب بذلك إطلاقا. حسنا، ولكن ما أقوله أنها ليست أكثر من تسلية في رحلة على متن السفينة. قال وكأنه نفذ صبره: أنا لم أتقدم لخطبتها يا أماه، أرجوك. حسنا، طالما أن الأمر لم يصل إلى هنا لن أتدخل في حياتك الخاصة، ولكن كان صوته أقرب الآن: أماه، أنا لا أبدي أي اهتمام. كان قد وصل إلى الباب، فأسرعت ماري بالهروب. كانت تشعر وكأنها تحترق. وصلت إلى نهاية الممر عندما أغلق هولدن الباب، فتنفست بحرية. ماذا كان يرغب أن يقول؟ أجابها عقلها بالجواب المذل المخزي: أنا لا أبدي أي اهتمام بالزواج منها، إنها مجرد علاقة عابرة قصيرة الأجل مع نادلة تعمل عنده. أسرعت بالعودة إلى غرفتها، الأفكار السوداء تجول في خاطرها. ما كان عليها التصنت إلى كلامهما، ولكن أليس معرفة الحقيقة أفضل من العيش في وهم كاذب؟ هولدن وجدها جذابة، ولكنه لم يفكر لحظة أن يعتبرها شريكة حياته. كانت ترتجف وتشعر وكأنها مريضة وذليلة. كل شيء كان رائعا، كانت علاقتهما مميزة على الأقل بالنسبة لها، ولكن ليس بالنسبة له، فهي مجرد عاملة في طاقم السفينة. فهو يفكر تماما كوالدته ولو أنكر ذلك: أنا لا أبدي أي اهتمام. أعادت هذه الكلمات إلى خاطرها حتى شعرت وكأنه سينفجر. كان لديها ثقة كبيرة بحبها، والآن تشعر باليأس والمرض، فلقد استغلت تلك الثقة. فهولدن غرايستون رجل ذو خبرة، ولقد مارس هذه الخبرة عليها. فمنذ اللحظة الأولى التي رآها بها قرر التقرب منها،
ولم يكن عليه بذل مجهود كبير ليفعل، فلا شك أنها واحدة من أسهل الفتيات اللواتي استطاعت التأثير عليهن. وكلما ازداد تفكيرها بالأمر ازداد ضيقها، وشعرت بالاحتقار لنفسها. عليها أن تضع حدا لهذه العلاقة. ارتمت على سريرها وخبأت رأسها تحت الوسادة. الحياة لم تعلمها الكثير، فقد توفيت أمها قبل أن تلقنها حكمة الحياة، وعمتها كانت تصاب بالرعب كلما ذكر اسم رجل أمامها. فكرت بامتعاض، لقد عاشت حياة بريئة وكانت ضحية سهلة لشخص كهولدن. في صباح اليوم التالي كانت عيناها تؤلمانها. نهضت باكرا في 5:30، نظرت إلى الخارج ورأت أن النور بدأ يبزغ. كانت السماء زرقاء. ارتدت ثيابها بسرعة ووضعت قليلا من المساحيق على وجهها لتخفي أثار أرقها قليلا. كان عليها أن تبتسم حتى لو ضايقها الأمر. عندما وصلت إلى المطبخ لم تشعر بالإحراج، فالكل منهمك بعمله بتحضير الفطور، ورئيس الطهاة يصرخ بسبب الفوضى والتشوش في العمل الذي يريده في غاية الإبداع، والذي كان يقابله ضحك ساخرا في العمل. لم تكن تتوقع وجود هولدن في القاعة، فلقد اتفقا أن يتقابلا في مكان آخر بعد الفطور. وفكرت كم كانت سعيدة بانتظار ذلك اللقاء، فقد كان سهلا الوقوع في الحب، فهي بريئة وسهلة لشخص ناضج مثله. حاولت إقناع نفسها بأن علاقتهما ستقضي على كل الفوارق بينهما، مع العلم أنه لم يتحدث بذلك مطلقا. كانت ترغب قدومه وهي متوترة، وعندما قرع الباب ارتاحت عندما رأت جيسيكا. كانت تحمل الشاي وعلى وجهها تجهم واضح. لقد بدوت منزعجة هذا الصباح، فلذلك أتيت للمساعدة، قالت ماري وهي تبتسم بفتور. الحقيقة لا شيء مهم. إنه ذلك الرجل، أليس كذلك؟ أومأت ماري برأسها بالإيجاب. فما الفائدة من الإنكار؟ تابعت جيسيكا. كان علي معرفة ذلك، فلقد أحسست بالخطر منذ اللحظة الأولى التي رأيته فيها، من طريقة كلامه، من حركاته. كان علي تنبيهك للأمر. نحن حقا بذات العمر، ولكن تشعرينني وكأنني أكبر منك. تمتمت ماري بمرارة. كان علي أن أستعمل عقلي، ولكن لحسن الحظ أنه الآن جاهز للعمل. ولكن من هو بكل حال؟ وتابعت. إذا فكرنا بالأمر مليا فلا بد أن نعرف أنه إنسان، ولهذا لم يكن هناك مجرد تلميح عما يجري، قالت ماري بفتور. إنسان مهم. هيا افرحي، فالرجل يعني ورطة كبيرة. كان علي معرفة ذلك. لقد وقعت بذات الخطأ منذ عدة أشهر، وهذا ما يجعلني أشعر بالراحة كوني هنا. ابتسمت بندم وتابعت. رجلي المهم كان رئيسي في العمل، وكان متزوجا، كما أن زوجته لم تعرف أنه معتاد على السفر الدائم، وهذا ما لم أفهمه وأوقعني في ورطة. ابتسمت وأمسكت بيد ماري وتابعت. هيا واجهي الأمر، البحر مليء بالسمك دائما. أنت على حق، قالت جيسيكا بصوت آمر عميق. وبعض السمك غني جدا، وهذه السفينة لوحدها تثبت نظرتي. ضحكت ماري ضحكة جوفاء وقالت: هل تحققت من لائحة المسافرين؟ أجابت جيسيكا: تحقيق روتيني. وكانت تشعر بالراحة أنها على الأقل أقنعت ماري بالكلام وتابعت. أقترح عليك البحث حولك عن شخص مناسب أكثر. أحست ماري بقلبها ينقبض، ولكن ابتسمت بفتور وقالت: لديك اقتراحات؟ وتابعت: سأبقي عيناي مفتوحتين أنا. وبعدها سمعت صوتا مألوفا خلفها: هل حقا ستفعلين؟ كان صوته باردا كنظرة عينيه وهو يقف أمام الباب الذي كان مفتوحا على مصراعيه. غادر اللون وجه جيسيكا، فقد بدت كسمكة أخرجت من الماء. توجهت نحو الباب منحنية الرأس ومتجمدة الأطراف. نظرت ماري إليه بتحدي. فماذا إذا سمع نهاية حديث يبدو وكأنه تآمر المشين؟ إنهما الآن متساويان، أليس كذلك؟ دخل إلى الغرفة وأغلق الباب وراءه، وحدق بها بعينين باردتين كالثلج.
لم أكن أعلم أنني سأقاطع حديثا بهذه الأهمية. لهجته جعلتها ترتجف. بهدوء كانت تفكر بمرارة، وحاولت ألا تدع لقوة شخصيته أن تؤثر عليها ليتلاعب بها مجددا. نظرت إليه بكل جرأة وقالت: ما كان عليك التنصت وراء الأبواب، ولكن الإنسان يكتشف أمورا مهمة بهذه الطريقة. اقترب منها أكثر فتنهدت بمرارة وقالت: نعم، معك حق. كانت تشعر بالخوف والارتباك، فهي حتى الآن لم ترى منه إلا الوجه الباسم الدافئ، الوجه الذي اتخذه أقرب وسيلة للوصول إليها. رغم العذاب المدمر الذي تشعر به، كانت تعلم أنه ما زال يستطيع السيطرة عليها. سألها: أمر طائش التحدث عن فرص البحث عن الثراء، والباب مفتوح، أليس كذلك؟ كان صوته لاذعا ومسيطرا. كانت قد كررت ماذا ستقول له مرات عدة لقطع العلاقة بينهما، ولكن الآن بما أنه هنا ولقد وصل إلى هذه الاستنتاجات الخاطئة، فقد أدركت أن ليس عليها القيام بالمزيد، وعليها أن تتركه ببساطة لتفكيره، لأنها كانت تسعى وراء ماله، فهذا أمر يسهل عليه قبوله، فالشك طبيعة ثانية لشخص مثله. قال بحدة: أجيبي عندما أتكلم معك. همست بيأس: قد يسمعك أحد ما. لا أعير أي اهتمام لذلك، فأنا مالك هذه السفينة. كانت يداه في جيبي بنطاله. هل يفكر في ضربها؟ كان يبدو عليه أنه سيخنقها، ولكنه لن يفعل، فهو ليس من النوع الذي يتصرف بعنف، وقد أخبرها ذلك مرة. لم يكن عليها الخوف منه، ولكنها ترتعب خوفا من تلك النظرة الحادة الباردة. ماذا تريدني أن أقول؟ أتريد أن أقول أنني كنت ألاحقك من أجل مالك؟ حسنا، إنه كذلك. رضيت الآن؟ كان يبدو وكأنه سينفجر من الغضب. سار باتجاه الباب، ولكنه عاد إلى مواجهتها. والآن أخبريني، منذ متى تتآمرين علي؟ ولا شك أنك اعتقدت أنك حظيت بالدجاجة التي تبيض ذهبا عندما أبديت اهتماما بك. فكر فيما يحلو لك. متى قررت أن تعتبرينني وسيلة؟ قالت وعيناها تلمعان بالغضب: لا أعتقد أنك ستصدق إن أخبرتك أن كل أموالك لا تعني لي شيئا. هل تفعل بعد كل ما سمعته؟ قال بإصرار: لا شك أنك تعتبرينني مغفلا. لقد فات الأوان. لم يعد باستطاعتك تغيير الأمر، ولكن فقط أريد أن أعلم متى بدأت بتلك الخطة، لأنني أريد الابتعاد عن كل النساء اللواتي هن مثلك في حياتي. ألمها كلامه، ولكن لم تظهر ذلك. قالت لنفسها لن تهتم له، لما عليها الاهتمام بشخص لم تكن غايته إلا استغلالها ورميها جانبا كثوب رديء عندما يمل منها. شعرت بالمرارة المؤلمة تنهكها من جديد. اقترب منها وبطريقة لا شعورية ابتعدت إلى الوراء، مع أنه لم يكن هناك فرصة للهرب منه، وقالت: ارحل ارحل ودعني وشأني. ليس بعد يا عزيزتي، لم يوجد بعد من يعتبرني أحمق. قالت بأسى: كم كنت أتمنى لو لم أتعرف عليك قط. كان عليك البقاء مع نساء من نوعك، نساء ترضى عليهن أمك، وبذلك لم تتعرف على فتاة مثلي، فتاة غير معروفة من مكان غير معروف، لتدخل إلى عالمك المحظوظ. كان وجهه قاسيا، والأسوأ من كل ذلك كان ينظر إليها كأنه يراها للمرة الأولى. الغضب المدمر المؤلم اندفع كلاما كالسيل على لسانها: لما لا تواجه الحقيقة؟ المرأة في حياتك مجرد لعبة تتسلى بها وترميها جانبا عندما تريد، فالمال أعطاك الحق لتتصرف هكذا. فإذا كنت تريد التفكير أنني أكلمك من أجل مالك، فهذا يعنيك لوحدك، ولكن إذا لم تفكر بذلك، أخبرني، إلى متى كنت ستستمر بهذه العلاقة؟ حتى أتوقف عن تسليتك؟ حتى سذاجتي وبراءتي لن تفرحك. عندها ماذا ستفعل؟ سترحل من دون التفكير بأن عملك هذا كان نوعا من الاستغلال الحقير. أغمض عينيه قليلا وقال وكأنه يضحك: ماري ستيفنز الصغيرة، هل كنت تحلمين بأمر أكبر؟ الزواج ربما. هل كانت صدمة لك أنني لم أخبرك قصص الغرام والحياة السعيدة طوال العمر؟ أنكرت ذلك وقالت: لا. هل حقا كانت تتوقع الزواج منه؟
ربما، ولكن لم تفكر بالأمر بعد، فهي بدأت بعاطفة جديدة غمرتها. قالت: ما كنت أرغب بالزواج منك ولو أنك الرجل الوحيد في هذه الدنيا. أنا أعلم أنه يسهل عليك الاقتناع بقدرتك على السيطرة على النساء، ولكن أعتقد أنك مجنون إن اعتقدت أنني أرغب بالزواج منك. هل تقولين أنني لو تقدمت لك لرفضتني، وأن فتاة وضيعة مثلك ستكتفي ببعض الهدايا التافهة؟ وضحك ببرودة وقساوة. قالت بامتعاض: لم أفكر لحظة بمالك، كما وأنك آخر من أفكر بالزواج منه. لقد أمضينا معا وقتا ممتعا، كما أنك أزديت لي خدمة بطريقة ما، لأنني قبل أن أتعرف عليك كنت مجرد طفلة ساذجة، وكنت أرغب في إنهاء هذه العلاقة على كل حال، وكان لابد من ذلك يوما ما. سألها بصوت مليء بالازدراء: أزديت لك خدمة؟ أبقت ماري نظرها على الحائط وراءه. كانت ترى السماء صافية وزرقاء. كيف تمر بكل هذه الصعاب في يوم ممتع كهذا؟ فهي لم تشعر في حياتها أنها كانت بائسة كما اليوم. عندما كانت في 14 كانت تتخيل أنها لن تعاني المرارة كما عانتها بفقدانها والديها، والآن بعد 7 سنوات علمت أن هناك نوع آخر من الألم، وكل الآلام موجعة وصعبة. لا شك أنك ضجرت. لم تكن تهتم لما تقول، فالأمر لن يسوء أكثر مما هو عليه. فتابعت: وإذا كنت أسعى وراء مالك أم لا، فعليك أن تفكر أنني ضجرت أيضا. قال بهدوء تام: هل هذا حقيقة؟ ولكن طالما تقولين أننا كنا نستغل بعضنا، فلما نتوقف الآن؟ ابتعد عنها وهو يحدق بها بكره واضح. كانت تشعر بالأذى في أن تجعله يشعر بالعذاب والألم، لأنه حول حياتها إلى دمار. قالت: لا شك أنني كنت مجنونة عندما رضيت أن أتعرف عليك، ولكن لما كنت فعلت ذلك إطلاقا لولا جيسيكا. عن ماذا تتكلمين؟ كان قد ابتعد ولم تجرؤ على النظر في عينيه. كانت ترغب بالهروب من هذا الوضع. لقد اتفقنا على ذلك. أجل، لقد اتفقنا. إن كنت الآن أرى الحقيقة تظهر لوحدها. اسمع ما كان علينا. قطعها بصوت هادئ: أرجوك لا تبدأي بالشرح. لقد وصفت القصة بكل تفاصيلها. كيف قررتما الاتفاق؟ هل لعبتما بقطعة نقدية لها جانب ولك جانب آخر؟ لقد رأيتك أولا، ولكن أتعتقدين أنه كان لها نفس الفرصة معي لو ربحت هي الشرط؟ لا. وهل وجدتني على قدر الشرط يا عزيزتي؟ هل كنت على مقدار توقعاتك؟ إنك تثيرين اشمئزازي. حدقت ماري به من غير أن تدري بما تجيب. كانت تعلم أنها لا تهتم بما تقوله، لأنه بعد اليوم لن يبقى له وجود في حياتها. لقد اتهمها بالسعي وراء ماله، ولم ترغب برؤية شيء جائز في الحب والحرب، أليس كذلك؟ كان ينظر إليها بإمعان ثم قال بتهذيب: لا أعتقد أن هناك شيئا ممكن أن يضاف. قالت بصعوبة: لا. التقت عيناه بعينيها وشعرت بالدوار، وقال: لا أعتقد ذلك. كان علي طردك أنت وصديقتك حالا، ولكن بصراحة عندما أخرج من هذه الغرفة لا أرغب بذكر اسمك مرة ثانية في حياتي. وهكذا سترتاحين أكثر. إنك تستطيعين تكرار شرطك مع من ترغبين. لم تصدق أنها لن تعود إلى رؤيته ثانية، فعندما تمادت في المناقشة لم تكن تعلم إلى أين ستصل، ولكن النتيجة واحدة: لقد انتهت علاقتهما. هكذا أفضل. فهي لم ترغب بالعيش بالحزن والألم. لقد ذاقت منهما ما يكفيها. عندما توفي والديها ترك الحزن بصماته على حياتها، وتركها وحيدة وخائفة. والآن عاد الألم يواجهها مجددا، وهي وحيدة وضعيفة. كانت دائما تبحث عن حبها، عن مغامرة رائعة. لقد ذاقت حلاوة الحب، ولكنها ذاقت أيضا مرارة الندم. لقد نظر إليها نظرة ساخرة ورحل. جلست في سريرها مشوشة الأفكار، وكأنها تعرضت إلى صدمة كبرى، وذكرتها حالها الآن بذلك اليوم الذي علمت فيه بوفاة والديها. منذ 10 دقائق كان رأسها يضج بمئات الأفكار
أما الآن فهي مستلقية على سريرها تحدق بالفراغ. حين سمعت قرعا على بابها حبست أنفاسها راغبة في رحيل الطارق، ولحسن الحظ هذا ما حصل. استمرت تقول لنفسها مرددة أنه مؤلم الآن، ولكن بعد عدة أشهر الوقت كفيل بإزالته، فالألم على هذا النحو أمر مستحيل، فهي لن ترى هولدن غرايستون ثانية، وهذا هو المهم. كانت مؤسسة غرايستون بناية ضخمة في وسط لندن. وقفت ماري تحدق بها من الخارج، وقلبها يغوص بين أضلاعها. من الصعب عليها القيام بهذه الخطوة، ولكن لربما شعرت بشجاعة أكثر لو أن المبنى أقل ضخامة والموقع أقل أهمية. صعدت درج المبنى ببطء منحنية الرأس، واضعة يديها في جيبي فستانها، تاركة حقيبتها معلقة على كتفيها. لقد فكرت كثيرا بما ترتدي في الصباح. لم يكن لديها ثوب عمل، ولم تكن تملك المال للحصول عليه، فثوبها هذا بسيط التفصيل، كما أنها زينت وجهها ببعض المساحيق الخفيفة والتي أبدتها حساسة وعملية. قالت عمتها: تبدين كمعلمة مدرسة عملية وشجاعة. حسنا، تمني لي حظا جيدا. أجابتها وهي تبتسم: لن تحتاجي إليه، ستكونين بخير. عادت ماري بتفكيرها إلى حديث الصباح، فلو أخبرها أحد عندما كانت في 14 وتعيش في ذلك البيت في شمال لندن أن صاحبته ستصبح الساعد الأيمن لها، لم تكن ستصدق. لذا تبين لها أنها كانت مخطئة، فالناس تتغير، أليس كذلك؟ فهي تغيرت، لقد أصبحت ناضجة بعد معرفتها بهولدن غرايستون. أمر لا يصدق، إنها كانت بكل تلك السذاجة والحماقة. ولكن 3 سنوات فترة طويلة. دخلت غرفة زجاجية لترى نفسها في قاعة استقبال ضخمة. نظرت ماري حولها وتنهدت بعمق، لم تشعر بالارتياح أبدا. بالطبع ربما كان في اجتماع عمل أو خارج البلاد. كانت موظفة الاستقبال صغيرة السن، ذات عينين بنيتين واسعتين وشعر بني قصير. فكرت ماري وهي تقترب منها: العقبة الأولى. سألت وهي تبتسم عن السيد غرايستون إذا كان موجودا. ابتسمت موظفة الاستقبال لها، ولكن لم تسألها أي سؤال. نظرت إلى الدفتر أمامها وقالت: إنه هنا طوال النهار، ولكن لا أعلم مواعيده. هل لديك موعد معه؟ في الحقيقة لا، لقد وجدت نفسي في هذه المنطقة اليوم، وفكرت أنني أستطيع مقابلته. أنا صديقة قديمة. مر ببالها أنه ربما نسيها، مع أنه بالنسبة إليها الرجل الوحيد الذي لن تنساه أبدا. نظرت الموظفة إليها بتردد، فأسرعت ماري بالقول: لم أقابله منذ 3 سنوات، وأتمنى أن أراه من كل قلبي إذا استطعت. 3 سنوات؟ هل كنت خارج البلاد؟ إنني آسفة، فهذا أمر لا يعنيني. أجابت ببطء: خارج البلاد لا، فقط كنت مشغولة. الوقت يمر بسرعة، وعندما نظرت إلى مفكرتي تبين لي أنه مر 3 سنوات. مكتبه في الطابق 10، وأعتقد أن السيدة هافن لن تمانع إن سعدت. السيدة هافن مساعدته الشخصية، وهي التي يمكنها إخبارك إن كنت تستطيعين مقابلته أم لا. ابتسمت ماري براحة، فلقد تخلصت من العقبة الأولى، وتساءلت ماذا سيحدث لاحقا. لم يكن هناك أحد في المصعد عندما فتح الباب. وجدت نفسها أمام ممر مغطى بسجادة زرقاء، ويتفرع منه عدة أبواب. لا شك أنه طابق رؤساء الأقسام. أمام كل قسم غرفة زجاجية للسكرتيرات الخصوصيات، وداخله غرف المسؤولين. كان مكتبه في آخر الممر. تذكرت ما قالته عمتها صباحا: لا تخافي، إنه مجرد إنسان ولن يلتهمك. نظرت السيدة هافن إليها عندما دخلت المكتب. كانت سيدة متوسطة العمر، ممتلئة الجسم، ذات شعر أسود. هل لديك موعد يا آنسة؟ اقتربت ماري من مكتبها وهي تبتسم بحذر، وحاولت أن تبدو طبيعية وهي تجيب: في الحقيقة لا، قالت السيدة وهي تنظر إليها بإمعان.
السيد غرايستون هنا، ولديه موعد بعد دقائق في قاعة الاجتماعات، ولكن ربما يستطيع أن يراك إذا أعطيتني اسمك. ابتسمت بحرارة وقالت: هل أستطيع أن أفاجئه؟ نجح الأمر، ووجدت نفسها تقف أمام باب مكتبه. أغمضت عينيها لتستعيد قوتها وطرقت على الباب بخفة كالأصدقاء القدامى، لكنها بالطبع لم تكن منهم. نعم، الصوت نفسه، الصوت العميق الذي أطال النوم من عينيها لشهور عدة بعد مغادرتها السفينة. حسنا، حاولت السيطرة على نفسها. فتحت الباب. كان يتكلم بالهاتف ولم ينظر إليها عندما دخلت. كان يعتقد أنها السيدة هافن بالطبع. أخذت فرصة لمراقبته لتعلم أنه ما زال كما عهدته. في كل الفترة التي عرفته لم تره يوما يرتدي بدلة رسمية. كان يرتدي قميصا أزرقا فاتح وربطة عنق كحلية وبدلة رمادية اللون. تصورت الحاضر والماضي معا عندما رفع رأسه إليها. بدا وكأنه مس بتيار كهربائي لم تتوقع أن يتغير في خلال 3 سنوات. ذات الوجه القاسي المتكبر يحدق بها بعينين تتخللهما الدهشة أو الصدمة. كان يتحدث في موضوع ما، قال بعض الكلمات لينهي الحديث بسرعة، ووضع السماعة وجلس على مقعده ويداه ممدودتان أمامه. كانت الصدمة قد فارقت وجهه، يبدو أنه غير سعيد إطلاقا بلقائها. حسنا، انظروا ماذا جلبت لنا الأيام. ماذا تفعلين هنا؟ وكيف تجاوزت سكرتيرتي؟ كان الكلام يخرج من فمه كالرصاص. أخيرا استعادت شجاعتها لتقول: قلت لها أنني صديقة قديمة، وحدث أنني مررت بالمنطقة. نظر إليها مباشرة ولاحظت كم تغير. كان هناك قسوة واضحة في ملامحه، قساوة صارمة وقلب لا يعرف الرحمة. اجلسي. اقتربت من الكرسي أمامه، جلست دون أن تبعد نظرها عنه، وكانت تقارن بين الوجه الذي تراه وبين ذلك الشاب الذي أغرمت به منذ 3 سنوات. سمعت طرقا خفيفا على الباب، ثم دخلت السيدة هافن وهي تنقل نظرها بينهما. السيد باندل من قسم التخطيط قد وصل، وهو ينتظرك في قاعة الاجتماعات. هل أخبره أنك قادم بعد لحظات؟ ألغي الموعد. ولكن الحقيقة، لقد سمعتني، ألغي الموعد. خرجت السيدة وهي تشعر بالاضطراب، فعاد اهتمامه لماري. ابتسمت وقالت بمرح: لم تتغيري البتة. أخبرني، كيف حالك؟ لماذا أتيت إلى هنا؟ وقف وكأنه لم يعد يحتمل الجلوس على الكرسي. تحرك باتجاه النافذة محدقا بالخارج. قال صارخا: سألتك لماذا لا تجيبين؟ قالت بحرارة: إنك تثير أعصابي. تقف بعيدا وتنظر إلي كأنني مجرمة قاتلة. وكيف ترغبين أن أنظر إليك؟ تستطيع ببعض اللياقة الاجتماعية المعروفة. لا أعتقد أنني من دعاك إلى مكتبي، كما لا أعتقد أنني رغبت في إقامة أي اتصال بك منذ 3 سنوات. فلماذا تريدينني أن أعاملك بلياقة؟ كان يتكلم بغضب، وتحرك باتجاهها جالسا أمامها. سألها بازدراء: هل أتيت إلى هنا من أجل شرط جديد، أم أنك وصديقتك ترغبان بالقهقهة مجددا على حسابي؟ إذا كان الأمر كذلك فإنني أحذرك، ستكون غلطة ستعيشين طوال عمرك تندمين عليها. لقد نسيت كيف يبدو عندما يغضب، فانكمشت على نفسها مرتعبة وقالت: لا تحاول تهديدي، فأنا لست هنا من أجل شرط ما. ثم تابعت بهدوء: اسمع، لقد مضى 3 سنوات، وأعلم أننا لسنا متفقين أو بالكاد صديقين، ولكن لما لا نحاول أن ندع الماضي وراءنا؟ رن الهاتف بجانبه فالتقطته. أخذ يتكلم وهو يحدق بها. الكره واضح في نظرة عينيه. لقد خدعت إحساسه، وهذا ما لن يسامحها عليه. أعاد سماعة الهاتف بتصرف لائق. نظر إليها بابتسامة الفائز. إذن تريدين أن نتصرف كراشدين، أليس كذلك؟ لما لا؟ فبعد كل الذي حدث فنحن صديقان قديمان. ربما لم نكن صديقين، ولكن كنا على علاقة. هذا ما يجمعنا في ميزة ما. هذا ما تفكرين به؟
تقدم نحو كرسيه رافعا سترته ووضعها على كتفه بهدوء وقال: تفضلي. نظرت إليه باستغراب. إلى أين؟ هناك مقهى قريب في آخر الشارع، مكان جميل نستطيع أن نتناول الغداء أو نشرب معا شرابا ما. ابتسم بعذوبة وتابع: المكتب ليس المكان المناسب للتحدث بين الأصدقاء القدامى، ألست محقا؟ نهضت على مضض: فالمكتب هو المكان المناسب للذي ترغب بالتحدث فيه، فهي هنا من أجل هدف معين، ولا تريد أن تتخلى عن ذلك الهدف في جو حميم. فمن الصعب عليها مواجهته هنا، فكيف في صالة مترفة والموسيقى تنساب من زواياها؟ فتح الباب وسارت تتقدمه وهي مرتبكة. نظرت السيدة هارفين لهما باضطراب ملفت. سألت: متى ستعود يا سيد جراي؟ قال بلا مبالاة: لا أدري، عليك أن تلغي كل مواعيدي لليوم. نظر إلى ماري وتابع: لدي الكثير للتحدث عنه مع صديقتي القديمة. تلقي كل مخابراتي من فضلك، كما أن هناك رسائل على مكتبي، عليك بطباعتها والتأكد من إيصالها إلى السيد جيفري، فالأمر مهم. كانت السيدة هارفين تنظر إليه باحترام كلي، مع أن تصرفه كان يبدو خاليا من المنطق، ولكنها أحنت رأسها بالموافقة وبقيت تنظر إليهما حتى غادرا. لم يكن هناك حاجة لترك عملك من أجلي. أعتقد بأن علي ذلك، أليس كذلك؟ أنت هنا لأجل سبب معين، ومهما كان هذا السبب عليك أن تأخذي كل الوقت لإخباري به، ألست محقا؟ وعندما لم تجبه تابع ببرودة: أعترف بأنني صدمت عندما رأيتك للوهلة الأولى، ولكنني الآن على أتم ما يرام لمتابعة خطتك بالتصرف كبالغين لديهما بعض اللياقة الاجتماعية حتى تقرري سبب زيارتك المفاجئة. مع العلم يمكنك القول أنني أعرف تماما ما هو السبب. شعرت بقلبها يخفق بعنف، فمن غير المعقول أن يعلم سبب زيارتها، وقالت: تستطيع أن تعرف السبب؟ فتح باب المصعد ودخلا. نظر إليها بتفهم ظاهر، فقد شعر بما يجول في خاطرها، وهذا ما أنذرها بالخطر، فهي تفضل عداوته على التفاهم والصداقة الغير مطلوبة منه. وقف المصعد في الطابق الأرضي، وبدأت تتكلم معه بسرعة، تسأله عن الشركة، محاولة قدر الإمكان إبقاء مسافة بينهما. بدأ بالسير على رصيف المكتظ بالناس، فالوقت قارب الظهر. كان بعض النساء يرمقن هولدن بإعجاب، وفجأة لمح ببالها خاطر، فربما كان قد تزوج. لم يكن يضع خاتم الزواج في إصبعه، ولكن معظم الرجال المتزوجين لا يفعلون. لقد وصلنا، قال مقاطعا حبل أفكارها. نظرت لترى أنها تقف أمام أجمل المقاهي ذات الطراز البريطاني القديم. كان المقهى مليء بالزبائن، ولكنهما تمكنا من الحصول على طاولة بسرعة. نظرت إلى لائحة الطعام وعلمت لماذا استطاعا الحصول على مكان، فالأسعار باهظة، ولا شك أن الموظف سيفكر كثيرا قبل الدخول إلى هنا. سألها بعدما جلست: ماذا ترغبين من شراب؟ قهوة أم شيء بارد؟ وإذا ما زلت أتذكر فأنت لم تحبي العصير قط، ولكن ربما تغيرت. كوبا من المياه المعدنية وشكرا. دعا خادم المقهى ليأخذ الطلب. أترغبين بشيء للأكل؟ قال ذلك وكأنه يتمنى أن توافق، فنظرت إلى لائحة الطعام وطلبت ساندويش من القريدس والسلطة، مع أنها كانت تشعر أنها لا تستطيع أن تأكل شيئا. كيف حالك؟ أرى أن أمورك تسير بشكل جيد. نظر إليها ببرودة وقال: هل هناك نهاية لإضاعة الوقت والبحث بالأمور الجدية؟ ماري، إذا كان هذا ما تريدين فإنني أستطيع توفير الوقت بإعطائك خلاصة عن حياتي في 3 سنوات ماضية، وأنقذك من الانزعاج بأسئلة سخيفة منمقة. اتقدت حرارة من غضبه فقالت: إذا لم تكن ترغب بالمجيء أو لا ترغب برؤيتي، ما كان عليك إلا أن تطلب مني الرحيل. نظر إليها بالزراء. ولكن ما كنت رحلتي، أليس كذلك؟ لما تتصرف وكأن الذي حدث بيننا حدث البارحة، عوضا عن 3 سنوات مرت؟ كنت أعتقد. قاطعها قائلا: لأنني لم أنسى، فالأمر بالنسبة لي كان كأنه حدث البارحة.
تراجعت ماري إلى الوراء وقلبها يخفق بقوة. بالطبع أنت لا تعني ذلك، قال وقد بدا الكره في عينيه. بالتأكيد أعني ذلك، لقد استغليتني وجعلت مني أحمقا. لن أنسى ذلك قط ولا كلمة منه، فأنا لم أخدع بحياتي كلها بوجه جميل هكذا. فمثل كل الأخطاء تعيش معك حتى تصيبك بالجنون. عندما غادرت غرفتك كنت أفكر بقتلك، والآن لا أدري ما الذي أعادك، ولكن شعوري هو ذاته. فأنت تبدين بريئة، ولكنني بت أعرفك بشكل أفضل. هجومه أرعبها، فهي بالطبع لم تكن تتوقع أن يفرح بلقائها، ولكن كل هذا العداء. قالت بصوت خفيض: لماذا إذا نحن هنا؟ لماذا لم تطردني خارجا من مكتبك؟ لأنني أعرف تماما لماذا أتيت هنا، وأريد أن أشبع غروري بسماعك تترجين ما تطلبين. اقترب الخادم منهما واضعا الطلبات على الطاولة، وشعرت بأنها تتنهد بارتياح لحضوره. حرك فمه بسخرية وقال: ألا يعجبك ما أقوله يا ماري؟ إذن لماذا لا تنهضين وتخرجين حالا؟ الباب أمامك، فأنا لا أمسك بك. للحظة هذا ما قررت أن تفعله. قالت بصعوبة: لا أصدق أنك تحمل كل هذا الكره طوال هذا الوقت. ضرب بقبضته الطاولة بقوة، فرأت الناس يلتفون إليهما وكأنهم ينتظرون أحداثا أقوى ستحدث. قال صارخا: لا تصدقين، الحياة تستمر بالدوران. وفري علي ملاحظاتك. تابع وهو يجلس براحة. هيا أخبريني، لماذا أنت هنا؟ دعيني أسمع ما ستقولينه. رمت الكرة إليه ثانية. لماذا لا تخبرني أنت، طالما تقول أنك تعرف السبب؟ قال ببرودة: المال، وماذا يكون السبب غير ذلك؟ لا تقولي أنك اكتشفت أمرا جديدا لمصلحتي، أو أنك كنت تمرين بالمنطقة. هذه قصة مضحكة خولتك الوصول إلى مكتبي بسرعة قصوى. اتسعت عيناها من الدهشة، وبدا هذا الاندهاش متفقا مع استنتاجه. إذن أنا على حق، أليس كذلك؟ لقد وقعت في ديون، وفجأة تذكرت هولدن غرايستون الثري الذي تعرفت عليه مرة. الفرصة الذهبية التي اضطررت للتخلي عنها بسبب أنك كنت حمقاء، وبحثت بمخططاتك لصديقتك نسية باب غرفتك مفتوحا. أنهى شرابه وأخذ الساندويش وبدأ يلتهمه، وتذكرت أنها لم تذق شيئا منذ جلست إلى الطاولة. ما هي مخططاتك للحصول على بعض أموالي يا عزيزتي؟ ألم يجدر بك أن ترتدي شيئا أفضل للمناسبة، أم أنك اعتقدت أن أي مبالغة في المظهر قد تقلل من نتيجة خطتك؟ استمرت تحدق به بدون أي كلمة، وابتسم لها ببرودة وقال: ولكن رغم هذا تبدين جميلة جدا بهذا الثوب الرخيص. على كل حال أريد برهانا عن مقاصدك قبل أن أوافق على أي شيء. كانت الطاولة التي تفصلهما ضيقة، وقبل أن تعترض اقترب منها ممسكا شعرها بأصابعه الطويلة، شدها إليه ولامس خدها. حاولت الابتعاد، فالعاطفة كالصاعقة بالنسبة إليها، قد تقضي عليها إن استسلمت لها. عندما ابتعد عنها شعرت بالدوار، وكأنها أحست بتيار كهربائي. نظر إليها ببرودة وقال: لا بأس كبداية، والآن ما هي حالتك وكم تطلبين؟ كما أنني أريد أن أعلم لما تريدين المال بالطبع. أخيرا قالت: كيف تجرؤ؟ ضحك وقال: كيف أجرؤ؟ خطوة مسبقة أم ماذا؟ المانع على كل حال، لقد قيمنا لماذا أنت هنا، فلماذا نستمر بهذه الألاعيب؟ قالت بتأثر: نحن لم نقيم شيئا من هذا القبيل، فكل ما قلته هو من نسج أفكارك، ولكن يمكن أن تكون دائما على حق يا هولدن. قالت بهدوء: لست هنا من أجل مالك. نظر إليها بسخرية وأجاب: حقا، إذن لماذا لا تخبرينني لما أنت هنا؟ لم أعد أستطيع الانتظار، ولكن عليك أن تعلمي أنني أعرفك جيدا. قالت بصوت بالكاد يسمع مما جعله يقترب: لديك طفل يا هولدن، إنها ابنة.
وللمرة الأولى رأت نظرات الرعب في عينيه، وقبل أن تتحول الصدمة إلى أي شيء آخر تابعت بصوت خفيف ولكن بسرعة: وهي مصابة بمرض اللوكيميا وتحتاج إلى عملية نقل أنسجة عظمية، وأنت أملها الوحيد. هذا هو سبب مجيئي إليك. طالت فترة الصمت بينهما، ولم تشعر ماري بالقدرة لرفع نظرها لرؤية وجهه مجددا. سأل بهدوء: نوع جديد من المزاح؟ قالت بذات الصوت الهامس: لا مزاح إطلاقا، فبعدما غادرت السفينة بعد ذلك الخلاف استمريت بالعمل لمدة شهرين، ثم بدأت أشعر بالدوار والتعب. أخذت رشفة من كوبها وتابعت: اعتقدت بادئ الأمر أنه ربما دوار البحر، ثم بعد ذلك ذهبت إلى طبيبة الباخرة وقالت لي أنه ربما تغير الأجواء بين لندن وجزر الكاريبي، أو ربما بسبب الإرهاق في العمل، كما أنه قد يكون تصرفا خاطئا. نظرت إليه من تحت رموشها لترى أن الصدمة لم تفارقه. كان يبدو وكأنه ضرب بشيء قوي جدا وغير متوقع، وهذا ما جعلها ترتبك أكثر. تلاشت مع الوقت فكرة إخباره عن فترة الحمل التي مرت بها. كانت تفكر في تلك الفترة أنها لو أخبرته لاعتبر أنه نوع من الاستغلال للحصول على أمواله، وبالأسوأ سيحاول أن يأخذ الطفل منها، فهي شابة ولا عمل لديها، فبكل المال الذي يملكه سيقنع المحاكم أن بقاء الطفل معه سيكون أفضل حل. ولكن فكرة إبقاء ابنتها عنه سرا كانت دائما مقلقة لها، وطالما حاولت إقناع نفسها أنه خيارها الوحيد، لذا عاشت تحت رحمة عمتها وحاولت الاستمرار بالحياة على قدر ما تستطيع. وقالت: كنت أعلم أن هذا الخبر سيصيبك بنوع من الصدمة. نظرت إليه ثم أشاحت بوجهها عندما شاهدت الغضب المدمر على وجهه. صرخ قائلا بحدة: نوع من الصدمة؟ لا، لما عليها أن تكون نوعا من الصدمة؟ لا تدخل كل يوم إلى مكتبك امرأة وتخبرك أن لديك ولد. نهض من مكانه وراقبته بقلق. كان هناك رعب في صوتها. إلى أين أنت ذاهب؟ ماذا تنوي أن تفعل؟ لن يرحل الآن. هل سيفعل ذلك؟ ليس بعد أن علم كل الوضع، ليس بعد أن علم أن حياة ابنته بخطر وهي بحاجة إلى مساعدته. قال متوترا: لا أستطيع الكلام هنا، لدي شقة في شارع نايت بريدج. حاولت الاعتراض، ولكن أسرعت بالنهوض والجري وراءه، وضع المال على الطاولة قبل خروجه. وعندما جلسا في السيارة نظرت إليه بقلق وقالت: إنني آسفة. اعتذارها قابله جواب سريع مليء بالغضب: أسفك واعتذاراتك بعيدة عن الموضوع الآن. سألته وهي تتقد غضبا: ماذا تريدني أن أفعل غير ذلك؟ كان وجهه كئيبا، مرر أصابعه خلال شعره وقال: لنتوقف عن تبادل الصراخ، أخبريني عنها. اسمها هاريت وندعوها هاتي، عينها زرقاوان وشعرها أسود كيف تستطيع أن تختصر 3 سنوات بجملة واحدة؟ فكرت بألم مفاجئ كم فاته من الأمور وتابعت: وهي ذكية جدا. لمحته بسرعة. إذا كان قد كرهها منذ 3 سنوات بعد ذلك النقاش المخيف والذي قضى على أحلامها، الآن سيكرهها أكثر بعد أن أبقت ابنته بعيدة عنه. نظر إليها بقساوة: كيف استطعت إبقاء الأمر سرا عني؟ هل كنت أخبرتني يوما أن لدي طفلة لو لم تكوني بحاجة إلي؟ وتابع: مما تشكو؟ أصبح صوته هادئا ولكنه بعيد عن اللطف واللياقة. هل هي؟ أجابت ماري وهي ترتجف: إنها ليست بصحة جيدة، وهي بحاجة لعملية نقل أنسجة، ونحن نأمل أنك ستكون مناسبا لهذه العملية. كان هناك يأس كامل في صوتها، فكيف تشرح له أنها تعيش هذا الكابوس بينما هو لم يشاركها به إلا الآن؟ متى أستطيع مقابلة الطبيب المختص؟ في أسرع وقت ممكن. أنا آسفة. إذا اعتذرت مرة ثانية سأخنقك. تراجع إلى الوراء وأغمض عينيه. أعلم أنني أقلقت حياتك، حتى أنني لم أسألك إن كنت متزوجا أو لديك عائلة الآن. قال وهو ينظر إليها:
فكان الأمر سيتغير البتة، ولكنني لست متزوجا ولا أرغب بذلك، لكنها ابنتي. هل تعتقدين أن وجود زوجة وأولاد سيجعلون الأمر مختلفا عما إذا كنت سأوافق على العملية أم لا؟ صححت له: ابنتنا. رماها بنظرة وحشية وقال: أين تعيشين الآن؟ وماذا تفعلين في الحياة؟ بعد عودتي إلى لندن التحقت بالعمل في شركة عامة، قسم الحسابات. لم تكن هذه رغبتي، ولكن كنت بحاجة إلى العمل بشهادتي الجامعية، ولم يكن لدي الخيار، فقد كنت بحاجة ماسة إلى المال، كما أنهم عاملوني برفق خاصة بعد ولادة هاتي، فأنا لم أكن مؤهلة للحصول على إجازة أمومة. كنت محظوظة بذلك. محظوظة؟ كان عليك القدوم إلي، أنا هو المسؤول عن رفاهية ابنتي، وليس أحد الشركات العامة. سألته بقلق: حسنا، ما هو سبب الخلاف الآن؟ كانت تشعر بأنها ضائعة. توقفت السيارة أمام مبنى ضخم أمامه حراس، وتقدمت لتصعد إلى شقته في الطابق الثالث. فتح الباب ودخل، تبعته وأغلقت الباب. نظرة واحدة إلى شقته أعلمتها أنه غير متزوج، فكل ما فيها ينم عن ذوق رجل أعزب. الأثاث أسود وضخم، والتصميم غير منسق. قال وهو يخلع جاكيته ويرميها جانبا: لما لا تخبريني أين تسكنين؟ لم أخبرك لأنني لا أستطيع مواجهة محاضرات جديدة عن كيف كان يجب أن أهرع إليك عندما علمت أنني حامل. اجلسي. توقف عن إعطاء الأوامر. اجلسي، انهضي، تعالي إلى هنا. قلت: اجلسي. صوته كان قاسيا وعاليا، فجلست على إحدى المقاعد الجلدية وحدقت به. إلى متى سيستمر بهذه العداوة الضارية؟ سألت نفسها. تحرك ليجلس قبالتها، تنهد بتعب واضح، ثم قال: أخبريني الآن، أين تسكنين؟ أسكن مع عمتي. قال ببطء: أذكر أنك كنت تذكرين عمتك. سألته بلطف: تتذكر؟ لم أعتقد أنك تفعل. أغمض عينيه وقال: لقد أخبرتك أنني أتذكر كل شيء عنك. ولماذا تعيشين مع عمتك مع أنك لم تكوني على وفاق معها البتة؟ أجابت على مضض: لم نكن على وفاق. كانت تعلم أنه يرغب بمعرفة المزيد عنها وعن ظروفها. قال وقد نفذ صبره: اسمعي، أنا لا أرغب في التدخل بحياتك الخاصة، ولكن أريد أن أعرف أي نوع من الحياة تعيشه ابنتي. ابنتنا. ظهرت العصبية على وجهه ثانية، لكنها تابعت بتردد: كنت خائفة عندما رجعت إلى لندن. لم يكن لدي فكرة عما ستقوله عمتي، ولكن لم يكن لدي الخيار. كان يجب أن تعلم، فليس لدي مكان آخر أذهب إليه، وحياتي مدمرة. أظلمت عيناه. كانت تعلم بما يفكر. حياتها مدمرة وهي حامل، وليس هناك مكان تلجأ إليه. أي مكان وأي شخص أفضل من الإنسان الذي كان سببا في تدمير حياتها. الآن هي لا تعيش حياة مدمرة، لديها عملها وثقتها بنفسها وعائلتها الصغيرة، ولم تعد يائسة ووحيدة ومنهارة. قالت: كنت متوقعة أن ترمي بي خارجا، ولكنها لم تفعل ولم تغضب من الأمر. كانت سعيدة أن يكون لدينا طفل، حتى كل تصرفاتها تغيرت، وما كنت استطعت الاستمرار لولا معاملتها واهتمامها. وعندما حصلت على وظيفة بعد 3 أسابيع من عودتي إلى لندن، كانت ترعاني كما ترعى الأم أطفالها. لا شك أن الأمر كان عليك صعبا بكل الأحوال. أريد أن أقول لك أنه كان عليك الاتصال بي. كنت خففت من معظم المشاكل التي تثقل على كاهلك. المال ليس كل الشيء، ولكنه يساعد. التقت عيناهما، وشعرت ثانية بالإنذار الخطر، فهي لم تستطع التخلص من شعورها نحوه نهائيا، فتجاهله أمر صعب. كانت تعلم ذلك عندما قررت الاتصال به ثانية، ولكنها لم تتوقع أن تشعر بكل هذا الشوق، مع أنه لا يبدي لها إلا الكراهية. قالت لتدافع عن نفسها: لقد سارت الأمور بطريقة جيدة، ولكن بالحقيقة لم يكن هناك مالا كافيا للإنفاق. كانت لهجته أكثر لطفا وأقل عداوة الآن.
إذن كيف، أو بالأحرى لماذا تغيرت عمتك التنين؟ العمة التنين إنها تذكر أنها استعملت ذلك التعبير يوما ما وهي تصف له عمتها بسخرية. قالت وكأنها تتخيل الماضي. في البداية لم أستدرك الأمر، ولكن بعد فترة توضحت الأمور، فعمتي تزوجت قبل فترة قصيرة من ولادتي وزواجها لم يدم. كانت عاقر ولم يتقبل زوجها الوضع فرحل. كنت في سن المراهقة وهذا ما كان يذكرها بنفسها. أما الطفل في بيتها كان أمرا جديدا، وكأنها أعطيت فرصة للحب والعطاء من جديد، وهذا ما جعلنا صديقتين. سألته السؤال الذي كان يجول في خاطرها منذ وضعت قدميها في مكتبه: والدتك كيف حالها؟ أجاب باقتضاب: لقد أصيبت بمرض الفالج منذ حوالي 2 ولم تشفى تماما إلى الآن، وبالكاد تستطيع الكلام. يؤسفني حالها، قال وهو ينهض. أعتقد أن علينا الرحيل حالا. نظرت إليه برعب مفاجئ. علينا؟ سار أمامها فركضت وراءه ووقفت أمام باب غرفته متوترة وقالت: ماذا تعني بعلينا؟ سألته بصوت غريب: أن تعود معي إلى البيت، أليس كذلك؟ أدار وجهه إليها غاضبا: بالطبع سأعود معك، وماذا كنت تتوقعين؟ قالت وهي تتلعثم: كنت أفكر أن الطبيب المختص سيتصل بك. قال بشراسة: أريد أن أتعرف إلى ابنتي، رغبت بذلك أم لا؟ وعليك أن تفهمي أنك لن تستطيعي إزالتي من حياتك عندما تنتهي حاجتك إلي. لم أفكر بحاجتي لك، لم أفكر بذلك البتة. سألها ببرود: إذن بماذا تفكرين؟ هل أخبرت هاريت عني؟ قالت: ليس تماما. بدا كأنه سينفجر وقال: ماذا؟ لقد رغبت بذلك، ولكن لم أجد الوقت المناسب، إنها لا تزال طفلة. أخبرها بصوت أجش: حسنا، عليك أن تطوري خطتك قليلا، وفي هذه الحالة ستدخلينني فيها. الخطوة الأولى أعود معك إلى البيت، الخطوة الثانية أقابل عمتك، أما الخطوة الثالثة فهي أنني سأقابل ابنتي كوالدها بالطبع. ليس هناك من حاجة لقدومك، فنحن نعيش في ذات المدينة. أرجوك، إنني قادم معك، وعليك أن تتقبلي الفكرة تماما، كما أنني أرغب في إمضاء الليل هناك، وهكذا سنقرر ما سنفعل معا. قالت معترضة: هل يمكنك فعل ذلك؟ إذن راقبيني. ثم لماذا تقفين عند الباب هكذا؟ لا تنسي أننا كنا على علاقة. نظرت إليه بغضب، فوجدته ينظر إليها ضاحكا، فشعرت بالارتباك والخجل. لا يوجد غرفة للضيوف في بيت عمتي، ليس هناك غير 3 غرف نوم، واحدة لها والثانية لي والثالثة لهاتي. أين تعتقد أنك ستنام؟ إنه لمن الغباء أن نزعج عمتي لأمر غير مهم. ابنتي، أمر مهم كفاية. بالطبع ستراها، فأنا لا أنوي أن أبعدها عنك كما فعلت طوال الفترة الماضية. إنه أمر رائع أن يكون لديك هذا القلب الحنون الآن. ماري، الحقيقة أنني لا أثق بك، ولا أثق بما ستقولينه لها عني، وما الذي يضمن أنك لن تخبريها بأن تنقلب ضدي؟ قالت بصوت أجش: ثق بي، أثق بك. لا تجعليني أضحك، لقد جعلت مني أحمقا مرة، ثم أبقيت ابنتي سرا، وتريدينني أن أثق بك. ضحك بمرارة وتابع: لم أعد أثق بالنساء، من الأفضل أن أثق بنفسي فقط. رمى ببعض الملابس في حقيبة جلدية، وكانت تراقبه بحيرة، راغبة أن تجد وسيلة ما لإقناعه بعدم الحضور إلى بيتها، ففكرة البقاء ترعبها. هل حقا كانت تتخيل أنها تستطيع تحديد علاقتهما بزيارة لابنته؟ مر من أمامها عائدا إلى غرفة الجلوس، متوقعا منها أن تلحق به، وهذا ما فعلته، وقالت: ماذا بشأن عملك؟ فأنا لدي عمل يجب أن أذهب إليه. هذا أفضل، فذلك سيمنحني الوقت الكافي لأتعرف إلى ابنتي قبل إجراء العملية. شدت على أسنانها بإحباط كلي. أليس هذا هو؟ كانت تفكر. لا شك أنها فقدت عقلها إن كانت نسيت كم هو مسيطر ومتسلط. قال: هل أنت قادمة؟
توجهت نحوه وكأنها العاصفة. قال بهدوء مثير: إذا غضبت أكثر أنا متأكد من أنك ستنفجرين، وبكل فرح ستعم الفوضى، كل هذه المفروشات الباهظة الثمن. ومرت من أمامه متخطية الباب الرئيسي للشقة. ضحك بجفاف: عندما يظهر عليك هذا الطبع تعودين إلى تلك الفتاة المرحة التي تعرفت إليها. الفتاة المرحة تلك اختفت عندما وجدت نفسي مرمية في القعر المظلم من الحياة. قالت ذلك وهي تسبقه باتجاه المصعد وقد سئمت من اللحاق به. إذا كنت ترغبين بلعب دور الشهيد فهذا كان خيارك. وضع إصبعه على لوح المصعد والتفت متابعا: كنت مددت لك يد المساعدة، لم أرغب قط بمساعدتك. إذن لا تتذمري من وجودك في القعر المظلم من الحياة. قالت وهي تصرخ: لا تكلمني بهذه اللهجة. وصل المصعد إلى الطابق الأرضي وسارا معا بصمت. كانت تجول في خاطرها أفكار متشابكة. ما الذي ستقوله عمتها؟ ماذا ستخبر هاتي؟ عزيزتي، هذا هو والدك، كان عليه أن يعطيها الوقت الكافي. فالأيام التي مرت بها كانت صعبة للغاية. كانت تعمل بجهد وتهتم بطفلتها ولا تتذمر أبدا عندما لا تجد المال الكافي للأمور الضرورية. سيارتي في الموقف تحت المبنى. سيارته الفيراري السوداء. فتحت أبوابها من خلال ضغط على مفتاح السيارة في يده، وبسرعة جلست على مقعد وأغلقت الباب. كانت متوترة عندما جلس بجانبها ووضع المفتاح في المحرك. أدار بوجهه وقال بصوت قاسي وثابت: اسمعي، واسمعي جيدا، لأنني لا أرغب في إعادة ما أقوله. إنك تتصرفين وكأنك طفلة. أدارت رأسها بغضب: أنا أتصرف كطفلة؟ لقد أتيت إليك أطلب خدمة. قال باقتضاب: وهي أن أكون متفهما وتحت الطلب. ردت بإذعان: حسنا، مهما يكن، لم أكن أتوقع أن أغير مجرى حياتي. قال بشراسة: لا تجعليني أضحك، حياتي هي التي انقلبت رأسا على عقب. أجابت بسخرية لاذعة: أعتذر للمرة الألف، ولكن عما تتكلم عن حياتك العملية أم عن حياتك الخاصة؟ كانت فعلا تتصرف كالطفلة، ولكنها لم تستطع أن تكبح نفسها ولا أن تسيطر على الغضب الذي اعتراها عندما فكرت أنه ربما يقابل امرأة أخرى. تمتم قائلا: الاثنان معا. أدار المحرك وانطلق بسرعة مجنونة. سألت بعذوبة: وكيف هي؟ مخلوقة متفاهمة على ما أعتقد، متفاهمة لدرجة أنها ستفهم أن لديك طفلة. أهي من النوع الذي يرضي أمك؟ نظر إليها وقال ببساطة: أمي لم تقابلها قط، وكونها متفهمة حسنا، أعتقد أنها ستفاجأ قليلا، لنقل بسبب تغير الوضع العادي. كانت سيارته تسير ببطء، فهذا هو أسوأ أمر بلندن، الازدحام. وكانت قد قررت هي وعمتها الانتقال للعيش في مكان أفضل، حيث الهواء النقي والبراري الخضراء تنتشر في كل مكان، عوضا عن متنزهات مكتظة بالناس. كل هذا قبل مرض هاريت واضطرارهم للبقاء هنا قريبا من المستشفى. لم تكن متأكدة كيف ستصل إلى بيت عمتها من هنا، ولكن بعد وصولهما إلى مفترق الطرق سألها عن العنوان وقام بمناورة في السيارة، فشعرت وكأنه قدم إلى بيتها مئات المرات. قال: لقد قضيت معظم أيام عمري في لندن. قالت بتعجب: وأنا أيضا. قال بمرح وهو ينظر إليها: ليس لديك عمر كبير يا ماري. أجابت وكأنها تعترف: ولكنني أشعر وكأن عمري 100 سنة. ابتسم بفرح، وفجأة تذكرت بقلق تلك الابتسامات التي كانت كلها لها، والجو بينهما مليء بالعاطفة والشوق، وقال: لا شك وجود طفل بحياتك جعلك تشعرين بالكبر. وتابع قائلا: هل كان ذلك يشعرك بالاستياء؟ قالت بصدق: إطلاقا، مع أنني كنت أعيش بقلق دائم منذ مرض هاتي. أتعلم، لا أحد يصدق أن ولده بحالة سيئة، فقط هذا يحدث للأولاد الذين نقرأ عنهم في الجرائد أو نسمع عنهم بالأخبار.
كانت الأرصفة مكتظة بالناس، أخذت تراقبهم من النافذة وتفكر إلى أين يتجه كل منهم، وترى إلى أين كان هولدن سيذهب لو لم تقتحم حياته. سيخرج مع فتاته. نظرت إليه محاولة أن تتخيل تلك المرأة، هل علاقته بها جدية؟ تفضل الموت على أن تسأله، لأنها لا تريده أن يعتقد أنها تهتم لأمره. في النهاية كان عليها دفع كل الذكريات بعيدا، وخاصة بعد ولادة هاتي. لقد اعتقدت أنها تخلصت من الإحساس به. البيت أصبح قريبا، ستكون هاتي في البيت مع عمتها تتناول الشاي، ولا شك أنهما تمرحان وتتحدثان، وتحاول عمتها بكل الطرق لتطعمها المزيد. لقد كانت عمتها حنونة ومتفاهمة، ولكنها تريد أبا لابنتها. هذه الأفكار لم تكن واضحة لديها، بل تمر كالخيال، ولكن ها هي الآن تجلس بجانبه وتعلم كم هو رائع وجوده. أقلقها إحساسها بهذه الطريقة، لقد انتهت منه، أليس كذلك؟ قال مقاطعا عليها أفكارها: أي بيت؟ وأشارت إلى بيتها ذا الباب الأبيض، وأمامه حديقة صغيرة بجانبها باب بحاجة إلى دهان. لم يستطع أن يجد مكانا لسيارته أمام البيت، فتقدم قليلا ثم أوقف سيارته ونظر إليها، وقالت: أعلم بماذا تفكر وماذا يدور في رأسك. هل أصبحت قارئة الأفكار الآن؟ أعلم من طريقة نظرك إلى الشارع ومن تفكيرك أنه ليس بالمكان المناسب، فأنا لست غبية. لقد كانت متوترة من مجرد التفكير بمقابلته لابنتهما وعمتها، وقال: حسنا، لديك قدرة جيدة بقراءة الأفكار. نظرت إليه متوقعة أن تراه غاضبا، ولكن وجهه كان هادئا، وهذا ما جعلها تزداد غضبا. لا أريدك أن تختال في بيت عمتي، كما لا تفكر في إبداء ازدرائك. كلامها جعله يتقد غضبا، وهذا ما أراحها. كانت تفكر: فعندما يكون غاضبا تستطيع السيطرة على نفسها أكثر، لأن كلامه وابتساماته ونظراته تضعف مقاومتها، وتجعل 3 سنوات من العذاب قابلة للنسيان. سأل بصوت أجش: أي نوع من الناس تعتقدينني؟ أنت ابن أمك. وما معنى هذا الجواب؟ لا شيء، قال ببرودة. خذلتك. يسعدني أن ترى الأمر كله تسلية أو كأنه نكتة. قال بشراسة: الأمر ليس تسلية ولا مجرد نكتة. والتقت عيناهما بصمت. تابع بصوت قاسي: أعلم أنك متوترة، ولكن ألا تعتقدين أنني متوتر أيضا؟ غير أن الشجار معي لن يجعل الأمر أفضل. قالت على مضض: أعتقد أنك محق. كانت تعلم أنها تتصرف كطفلة مشاكسة، ولكن ماذا تفعل؟ فحضوره يجعلها متوترة وعصبية. قالت وهي تتنهد: تعال وقابل ابنتك. فتحت الباب لتشعر بالارتياح والذي يؤمنه لها. هذا الوقت فترة تناول الشاي، فعمتها تحدث كل الأصوات الممكنة، مقلدة الطائر أو القطار أو أي شيء يجعل هاتي تفتح فمها لتتمكن من وضع كمية قليلة من الطعام فيه. إن مجرد إطعامها عمل بحد ذاته. ابتسمت وهي تقترب من ابنتها، عينان زرقاوان ووجه كاللعبة يحيط به شعر أسود قصير. نسيت للحظة وجود هولدن، ثم تماسكت ونظرت إليه. كان قد وضع حقيبة أمام الباب ووضع يديه في جيبيه. نظر إليها وقال: كنت أعتقد أنها في السرير، ألم تقولي أنها مريضة؟ أجابت بألم: إنها كذلك، ولكنها تتحمل الأمر بطريقة غريبة مثل كل الأطفال. كان باب المطبخ مفتوحا. دخلت ماري أولا وهي تضحك لابنتها التي وقفت لمواجهتها وهي تضحك. قالت عمتها بفرح: لقد أكلت نصف الطعام، ولكن ليس بدون كل الأساليب المعهودة. كان هناك حشرية واضحة في عينيها، فهي ترغب أن تعرف ماذا حصل معها، ولكن هاتي هنا، ولا بد لها أن تنتظر حتى تصبحا لوحدهما. قالت هاتي: لست جائعة يا أماه، هل أحضرت لي هدية؟ اقتربت منها وجذبت شيئا من وراء طاولة حمراء كانت ماري قد اشترته من فترة قريبة. قالت ماري: نوعا ما، ونظرت باتجاه عمتها التي رفعت رأسها لترى هولدن، فاعترت الدهشة وجهها.
تقدم هولدن ولم يظهر عليه التوتر، ولكن هناك تأثر واضح على ملامح وجهه. قالت عمتها: ماري، أنت لم... قاطعها هولدن بصوته العميق ونظراته الساحرة والتي سيطرت على ماري من النظرة الأولى. لم تكن تعرف يا سيدة بالين، أديت بالين. وقفت وهي تحدق به وتمتمت. سأحضر الشاي، أترغبان بذلك؟ سألت هاريت وهي تنقل نظرها بين هولدن وبين أمها. من هو هذا الرجل؟ قالت ماري وهي تتنهد. عزيزتي، إنه... قال هولدن: صديق، اسمي هولدن غرايستون. ومد يده ليسلم، فنظرت إليه بتردد وهي تقول: لا يسمح لي بالتحدث إلى الغرباء. نظر إليها باهتمام وهو يبتسم لذلك الوجه البريء. تصرف صحيح. أخذت آديت تشغل نفسها بالمطبخ، وحاولت ماري ألا تضحك، فتعابير الفضول على وجه عمتها ظاهرة. قالت لهاريت: لنذهب إلى غرفة الجلوس. واستدارت نحو عمتها وتابعت: تحتاجين لمساعدة يا عمتي آديت؟ قالت عمتها: لا. وهي تجهز صينية الشاي، ودخلوا معا إلى غرفة الجلوس. فكرت ماري: علينا أن نكون عائلة. أمسكت هاريت بأمها وبقيت تحدق بهولدن، أما هولدن فقد كانت تعابير وجهه غامضة. جلس على الكنبة ونظر حوله، ولكنه لم يشعر بالشجاعة للاقتراب من ابنته. شعرت ماري بذلك من كثرة تحديقه بهاريت، وكأنه يريد أن يتأكد من أنها ابنته. قالت هاريت: سأصبح في 3 بعد فترة، وستهديني أمي الحصان الصغير في ذكرى مولدي. هل لديك حصان صغير؟ ابتسم هولدن ونظر إليها بلطف. لا يوجد عندي. هل يجب؟ سؤاله جعلها تنظر إليه بدهشة وهي ممسكة بيد أمها. قالت ماري وهي تحملها لتضعها في حضنها: هولدن هنا لمساعدتك لأنك مريضة. قالت هاريت له: سيجرى لي عملية، وأمي تقول أنني بعد العملية سأصبح في صحة جيدة. قالت ماري لابنتها: عزيزتي، نتمنى أن هولدن سيساعدك على الشفاء. قالت هاريت وكأنها سئمت من التحدث عن صحتها: تصاب أمي بالجنون عندما أضع اللصق على لعبتي. دخلت آديت وهي تحمل الصينية وسكبت الشاي، وفكرت ماري كأنهم يلعبون دورا في مسرحية من غير أن يعرفوا النص جيدا. قالت آديت: هيا هاريت، حان وقت الاستحمام. أمسكت بيدها وتابعت: قولي وداعا للسيد غرايستون الآن. أريد أن تقرأ أمي لي قصة. قالت ماري وهي تضحك: سأفعل بعد الانتهاء من استحمامك. هذه كانت عادتهم، فترة الحمام التي تلعب بها هاريت مع لعب البلاستيك، وأخيرا قصة المساء في السرير، وكانت دائما إما الدجاجة الحمراء أو الدببة الثلاثة. نظرت إلى هولدن الذي وقف حالما. خرجت هاريت مع عمتها وبدأ يمشي بخطى واسعة في الغرفة. قالت بهدوء: أشكوك لأنك لم تخبر هاريت من أنت. سأشرح لها الأمر في مناسبة أخرى عندما أجد الوقت المناسب. لم يجب، فتابعت: هل لك أن تجلس؟ إنك تثير أعصابي. قال وهو يغلق باب غرفة الجلوس: حقا، هل أثير أعصابك؟ لم أرغب بذلك، أتعتقدين؟ مرر أصابعه بشعره وكانت عيناه تلمعان من الغضب. لا أدري لماذا أنت غاضب. اقترب منها واضعا يديه على جانبي كرسيها، فانكمشت على نفسها بتوتر. لديك معرفة تامة لما أنا غاضب، فأنا أشعر وكأنني دخيل هنا، غريب أمام ابنتي التي هي من لحمي ودمي. قالت بصوت ناعم: بالطبع ستشعر هكذا. تابعت: أنت لا تعرفها. قال ببرودة: هذا ما أتكلم عنه بالتحديد. تنهدت بصمت: لن تعود لذلك ثانية. ألم نناقش هذا الموضوع بما فيه الكفاية؟ قال بحدة: لا، فهذا الوضع كله شيء من الجنون. قالت غاضبة من اتهاماته: لم أطلب منك المجيء إلى هنا. أنت من رغب أن يكون ضيفا بدون دعوة. لم يعجبه الأمر، فأمسك بيدها، وهذا ما جعلها تضطرب، فالاقتراب منه يربكها. وقال: كم هو شعور رائع أن أكون ضيفا بجانب ابنتي. قالت بغضب:
ليس هناك من فائدة في إعادة الموضوع مرارا وتكرارا، لن أسمح لك. ماما! وصل صوت هارييت من الطابق العلوي وكأنه أمر، فنظرا معا نحو الباب بدهشة. قالت ماري: تريدني أن أقرأ لها قصة؟ فإذا سمحت دع يدي. ترك يدها ونظر إليها بتحدي وقال: سأصعد معك. هزت كتفيها بلا مبالاة، ولكنها كانت منزعجة من دخوله حياتها، ونوعا ما كانت متفهمة للأمر وليس أكثر. وقفت، ولكنه أمسكها من كتفيها فاستدارت لمواجهته وسألها: ماذا أخبرتها عني؟ عما تتحدث؟ لم تسنح لي الفرصة للتحدث معها منذ دخلنا. قال بانزعاج: لا تظهري ذكاءك الآن، أقصد ماذا أخبرتها عن والدها؟ إنها لم تسأل. في الحقيقة لم تزل صغيرة لتسأل لماذا هي بدون أب. هذه لم تكن الحقيقة، ولكن لم تستطع إخباره. فمؤخرا سألتها هارييت عن والدها لأن كل أصدقائها الصغار لديهم آباء، ولكن ماري تجاهلت الأمر وانتهت المناقشة. كم هو أمر مريح لك. توقف عن التصرف معي هكذا. أنت هنا الآن، رغبت بذلك أم لا؟ فلما لا نجعل الأمر أفضل لها؟ سمع كلمة ماما ثانية، ولكن هذه المرة وكأنها حالة طارئة تبعتها. هل أنت قادمة؟ فترك يدها بسرعة واتجهت ناحية السلم وهي مضطربة من كونه يسير وراءها. بيت عمتها كان حقيرا، وكل ركن منه محشو بالأثاث بشكل تام، وطالما حاولت تغيير ترتيبه لتجد أمكنة أوسع، وتذكرت شقة هولدن الفخمة الواسعة فشعرت بالضيق. قالت لعمتها وهي تحاول الابتسام: شكرا يا عمتي، سأتولى الأمر عنك من هنا. ابتسمت عمتها ومرت أمام هولدن، ثم خرجت وهي تغلق الباب وراءها. كما في المطبخ كذلك في غرفة هاتي، فلقد ملأ الغرفة بحضوره، وكانت هارييت تحدق إليه وهي مشتتة. قالت ماري وهي تجلس بجانبها على السرير: سنقرأ لك قصة معا. استدار هولدن وجلس على الطرف الآخر من السرير. ماذا ترغبين أن أخبرك؟ الدببة الثلاثة أم الدجاجة الحمراء؟ قال ببساطة: أعرف قصة أخرى. ومن خلال الضوء الباهت لمحت ابنتها تحدق به بإعجاب، فشعرت بألم غريب. سألته هارييت بصوت ناعم: حقا؟ أومأ برأسه وقال: الوالدان والخياط. صححت ماري بطريقة عفوية: والإسكافي. رفع حاجبيه ونظر إليها قائلا: إنها قصة مختلفة. بالطبع. بدأ بالقول: إنها قصة أخي الإسكافي. بعد 5 دقائق كانت هارييت سعيدة ومقتنعة، كانت تصغي باهتمام حتى نهاية القصة. بدأ النعاس يدب في أجفانها فنامت، بينما كانت ماري تشعر بعداء غريب نحو هولدن، والذي يتسلل كاللص في حياتها ويهتم بابنتها، ولكنها لم تنكر أن تعرفه إلى ابنته لم يكن مقلقا كما توقعته. قبلت ابنتها قبل أن تغادر الغرفة، وسمعته يتمتم: أنت مساء. قبل أن يلحق بها قال بصوت خفيض: إنها مذهلة. ابتسمت وقالت: هل أسمع ملاحظة من الفخر الأبوي؟ قال بصوت مقنع: بالطبع، فهي تشبهني تماما. بالطبع، كما أنها جميلة أيضا. إنها ابنتي. كانت آدات في المطبخ تغسل فناجين الشاي. نظرت إلى هولدن وهي تنشف يديها: هل ستبقى إلى العشاء يا سيدة غرايستون؟ نظر باتجاه ماري ثم قال: أجل، أعتقد، ولكن هل أستطيع أن أستحم إذا كان ذلك ممكنا؟ أومأت ماري بموافقة. عندما خرج من المطبخ نظرت عمتها صوبها، ولكن ماري قالت بمرارة: ماذا كنت أستطيع أن أفعل؟ فما إن أخبرته عن هاتي حتى جن جنونه. صدم. هذا ما توقعته. هل سيبقى هنا؟ رفعت ماري نظرها بخوف. بالطبع لا، لقد أصر على القدوم الليلة ليتعرف إلى ابنته، ولكن غدا سيرحل. سأزور الطبيب غدا وسيتصل به عندما يرى الوقت مناسبا. لا يبدو من النوع الذي يرحل بسهولة، خاصة إذا كان لا يرغب بذلك. قالت بصعوبة: بالطبع سيرحل، فلديه بيته الواسع ولن يبقى هنا إطلاقا. لديه شقة فخمة وشركة كبيرة.
كانت تحرك يديها بتوتر ظاهر، مما جعل عمتها تمسك بهما بعطف وتقول: عليك التفكير بهاتي. فتحت ماري فمها لتعترض، وقبل أن تتفوه بكلمة تابعت عمتها بصوت لطيف: إنك تدبرت الأمر جيدا في السنوات الماضية، لقد قمنا بذلك معا، ولكنه الآن هنا، ولن تستطيعي إزالته من حياتك عندما ترغبين بذلك، فلا شك أنه يريد أن يرى ابنته وله الحق في ذلك. قالت بعداوة ظاهرة: لماذا له الحق؟ لأنه والدها. قالت بحدة: هناك فرق واضح، فهو لم يرغب بي أبدا أكثر من علاقة عابرة، وأمه كانت ترى أنني غير مناسبة له، وهو أيضا لم يشك لحظة أنه مخطئ باتهامي أنني كنت معه من أجل ماله، فمن الذي يعطيه الحق إذن؟ قالت عمتها بمنطق: هذه هي الدنيا. وقفت عمتها وقالت بسرعة: ماذا سنطبخ؟ لدينا لحم، ولكن فقط شريحتين، ماذا تقترحين؟ أعتقد علينا طبخ اللحم الذي عندنا، وبإمكانه الأكل في أي مطعم يرغب به، كما أن لديه صديقة، فلماذا لا يخرج معها؟ نظرت عمتها إليها بإصرار: أنت تشعرين بالغيرة، أليس كذلك يا ماري؟ ضحكت ماري: الغيرة؟ ما هذه الفكرة التي... لما علي ذلك؟ تابعت بوضوح مرتبكة: الذي جرى هو من الماضي، وبالحقيقة إنه يشعرني كم كنت مخطئة. إذا كنت تريدين أن تعلمي. هل هذه هي الحقيقة يا ماري؟ قالت بتحدي: الحقيقة؟ بل إنها أكثر من الحقيقة. ما هي؟ صوته أشفلهما عندما ظهر عند الباب، وشعره ما زال رطبا، ويرتدي قميصا زرقاء باهتة اللون من الجينز. لم تره من قبل يرتدي جينزا، كان يبدو رشيقا وجذابا. قالت بتهذيب: لا يوجد لدينا سوى شريحتين من اللحم، وبمعنى آخر لا يوجد طعام كافي لإطعامنا نحن الثلاثة. قالت عمتها باندهاش: ماري! تابعت ماري: لقد ذكرت أن لديك صديقة، فلذلك أرجوك لا تشعر أنه يجب عليك البقاء هنا وتناول العشاء معنا. كانت تكره إحساسها بالرغبة في جرحه مجددا بعد كل ذلك الوقت، فما عليها سوى أن لا تشعر بأي فرق بحضوره، فما زال يشعر أنها أقل من مستواه، واتهاماته ما زالت تجول في خاطرها. تجهم وجهه، ولكنه لم يقل أي كلمة. بدأت عمتها بتجهيز الطاولة، واقترب منها ليساعدها. ليس هناك أفضل من الإحساس وكأنك في بيتك، أليس كذلك؟ فكرت بمرارة تصرفها، مما أدهش عمتها، ولكنها لم تقل شيئا أيضا، بل بكل سرور ناولته غطاء الطاولة ثم الصحون، وأخذا يتحدثان بينما جلست ماري صامتة. قال: لما لا نتناول طعاما جاهزا؟ فوافقت عمتها على الفور، وهذا ما أشعل غضبها. قالت عمتها: لدي قائمة بأسماء المطاعم في مكان ما، سأذهب لأبحث عنها، فأنا وماري لا نتناول طعاما جاهزا دائما. قالت ماري: لا نستطيع تأمين كل هذه الرفاهية. فتحت عمتها فمها لتتكلم، ثم غيرت رأيها وغادرت المطبخ لتبحث عن القائمة. سمعت ماري وقع خطواتها على السلم. لم تنظر ناحية هولدن، فقد كانت تتصرف بغباء بدلا من أن تتصرف كراشدة، ولكن وجوده هو سبب توترها وغضبها. سألها ببرودة: وماذا يعني كل هذا؟ هزت كتفيها بلا مبالاة وقالت بصوت هادئ: إنه لا يعني شيئا، فقط مجرد حقيقة واضحة. أنا وآديت ليس لدينا المال الكافي، وليس من المستحسن أن تجعل حضورك إلى هنا محببا بالنسبة لهاتي أو آديت بتبذيرك المال هنا وهناك. دار حول الطاولة بسرعة، أمسك بكتفيها وسمرها على حائط المطبخ. اندفع قائلا: والآن اسمعي جيدا، لا أنوي أبدا جعل حضوري هنا محببا. لم يكن هناك طعام كافي، فاقترحت بديلا لذلك. لدي اقتراح آخر، ويدعى المغادرة. تفتح الباب الأمامي وتخرج منه، وتغلق الباب خلفك، وتتناول عشاءك في المكان الذي تريده. قال بضيق: أنا هنا، ولن أجبر على الرحيل من أجلك. وانظري إلي عندما أتكلم معك. رفعت عينيها، وعلى وجهها تعابير من الغضب والتجهم. حسنا، لن أبدأ بحرب عالمية ثالثة هنا من أجل أن تأكل طعاما جاهزا أم لا.
كانت تأمل أن يخدع بهذه الحيلة ويتركها، ولكنه لم يفعل، بل بقي يحدق بها، وشعرت أنها لن تستطيع إبعاد نظرها عنه، وتغير الإحساس بينهما وهي لم تعرف كيف ولماذا. كان ينظر إليها بحدة، ولكنها شعرت بحرارة في داخلها مما جعلها تحاول التملص من قبضته، غير أنه دفعها بقوة أكبر نحو الحائط وسألها: هل كنت حقا تسعين وراء مالي؟ وشعرت أن عليها تجميع أفكارها لتفهم عما يتكلم. كانت تتظاهر أنها لا تفهم عما يتكلم، مما جعله يتابع بحدة. لا تخبريني أنني كنت مجرد رهان كنت ترغبين بالفوز به. لقد أمضيت وقتا طويلا جدا أفكر بذلك، ولم أصدق أنني ممكن أن أنخدع بك. أنا أعلم ماذا سمعت، وهذا الكلام بقي يدور في رأسي مرارا ومرارا، ولكنني لم أقتنع أنك من الفتيات اللواتي يقمن بهذه الألاعيب. دعني وشأني. ليس قبل أن تجيبي. لماذا؟ وما هي الغاية في ذلك؟ فالذي انتهينا عليه لن يغير واقع أن لدي طفلة منك، وأنها مريضة، وأنك هنا الآن. أجيبي. لما علي ذلك؟ أنت شعرت بشيء تجاهي بطريقة أو بأخرى عندما وجدت من السهل عليك أن تصل إلى كل استنتاجاتك الخاطئة عني. ماذا كنت تريدين أن أشعر تجاهك؟ سألها بقلق، ولكن لا، ليس هناك من طريقة لجعلها عرضة للسقوط ثانية، وقالت: لا شيء، لقد كان لقاء غير موفق، إنها غلطة. وانظري ماذا نتج عن تلك الغلطة. هذا ليس عدلا. ابنتي هي حياتي كلها، أحلامي وعالمي كله، وما أنت هنا إلا لأجلها. نظرت إليه بتحدي، ولكنها كانت تشعر بالارتباك، لأنها تشعر بحضوره بشكل غريب، وهذا ما لا يرغب به. قالت بضيق: هل اكتفيت؟ تمتم بصوت أجش: ليس بعد. وقبل أن تتحرك لتتجنبه كان قد هم بتقبيلها. قالت بصوت هادئ وقد غمرها الغضب وهي تبتعد عنه: لا أريدك أن تلمسني ثانية. لماذا؟ لأننا من عالمين مختلفين، أم لأنك لا تتحملين أن أكون بقربك؟ إنها الحقيقة. إذن عليك إخبار نفسك بذلك، لأنني مما رأيته فشعورك مختلف. ضحك ولم تستطع تمالك نفسها، ولكنها تنهدت بأسى وقالت: إنك تثير اشمئزازي. تقدم باتجاهها، وجهه قاسي، كل تعبير فيه ينم عن تهديد مخيف. قالت وهي تحاول التمسك بأي شيء لتمنعه من الاقتراب أكثر: لديك صديقة، أليس كذلك؟ وافق بنعومة وهو يقترب منها مجددا: نعم لدي، ولكن خلال 24 ساعة تغيرت كل حياتي، ولا أعتقد أن تلك العلاقة ستثمر في الوضع الراهن. فكرت ماري بتلك المرأة التي لا تعرف اسمها ولا وجهها، وشعرت بألم مفاجئ حيالها. هل كانت تعيش حلم أن هولدن غرايستون هو حبها الوحيد، وشعرت بالمرارة تخنقها؟ قال وكأنه قرأ أفكارها: لم يكن الأمر جدي بيننا، فلن تشعر بالأسى، ومن يعرف ربما تشعر بالراحة. ماذا تعني بذلك؟ علمت ريبيكا أنني قضية خاسرة، وهي ذكية جدا لتتمسك بقضية خاسرة، فهي تريد الزواج، وهذا ما لن تحصل عليه معي. إننا نتقابل منذ أسابيع، وعندما سأخبرها بالأمر. تردد ونظر إليها نظرة غريبة وتابع: سترحل مع قليل من الندم. فكرت بمرارة: ما زال يرفض الزواج، لن يتغير أبدا، أليس كذلك؟ سمع وقع خطوات تقترب، وملامح من الراحة ظهرت على وجهها، رأى ذلك بوضوح، وهذا ما أزعجه. تمتم قائلا: لم ننتهي من معالجة الأمر بعد. وشعرت من خلال صوته برعشة من الخوف. دخلت عمتها المطبخ وهي تحمل قائمة الطعام في يدها. قالت بفرح: وأخيرا وجدتها في صندوق اللعب، كانت هاتي تستعملها كلوح للرسم، ولكن أعتقد أننا نستطيع أن نتبين عدة أنواع من الطعام عليها. كانت ماري ما تزال ترتجف مما حدث معها، وحاولت قدر الإمكان الابتسام لعمتها، وشعرت بالراحة عندما نظرت عمتها نحو هولدن والذي اقترب منها ليقرأ القائمة. صوته كان عاديا ناعما عندما بدأ يقرأ أنواع الطعام ويتساءل عما سيأكلون،
وكم يبعد المكان، وما هي الطريقة الأسهل للوصول إليه. كل إحساس بالتوتر زال من الغرفة، مما جعلها تشعر وكأنها تتصور الأمور وتضخمها. ماذا كان يعني عندما قال أنه لم ينتهي من معالجة الأمر بعد؟ الأفكار كانت تضج في رأسها. غادر المكان ليحضر الطعام، فجلست براحة. سألتها عمتها باهتمام: مهما كان الأمر، ما بك؟ وحاولت ماري أن تضع يديها على وجهها لتخفف من توترها، وقالت: لا شيء مهم، إنه أمر مؤلم، أليس كذلك؟ لقد عاد إلى حياتك بعدما أقنعت نفسك أنك تخلصت من الإحساس به. أومأت ماري وتابعت عمتها: أعلم هذا، فعندما رحل توم ترك فراغا كبيرا في حياتي، ولم أكن أعلم كيف كنت تصرفت لو عاد بعد سنين. توقفت عن الكلام لتستعيد الماضي الحزين، لكنها عاودت الكلام بسرعة. أعتقد وجوده هنا يعني الموافقة على إجراء فحوص طبية له لمساعدة هاتي، ردت ماري بثبات. بالطبع، لم يكن هناك لحظة تردد على الاتصال بالدكتور هيلبورن غدا لتسوية الأمر. زال توترها شيئا فشيئا، وما إن عاد حاملا معه الطعام، حتى كانت قد أعادت السيطرة على نفسها تماما. فعودته هي الأمل الوحيد لهاتي، وبعد أن تشفى ابنتها سوف تتدبر أمر غيابها كلما أراد أن يزور ابنته، فهي تعلم أنه ليس عليها التعامل معه بأكثر من ذلك، فهي ستستمر بحياتها، وبالطبع ستقابل إنسانا متفهما لطيفا ومحبا، وستتزوجه واضعة كل خيالات الماضي وراءها. كانت ماري تعلم أن الطعام الصيني الشهي يجعلها تستفيق صباحا مع بعض الصداع. دار الحديث بين هولدن وآديت، وبالكاد كان ينظر إلى ماري، وعندما فعل كانت نظراته مبهمة. وقد علمت من خلال الحديث أن لديه باخرتان إضافيتان غير تلك التي عملت عليها، وهو مشروع استثماري ضخم، ولكنه أيضا يعتبره كهواية مفضلة لديه. وبمناسبة حديثه، فقد دعاهما مع هاتي إلى استعمال أي باخرة وفي أي وقت وإلى أي مكان يرغبان بالسفر إليه، وكل ذلك بالطبع على نفقته. اهتمت عمتها بالموضوع، ولكن ماري تمتمت ببرودة وتهذيب. لا نفكر بالأمر البتة، وهذا ما جعله ينظر إليها بضيق. قال وهو ينظر إليها: لم لا؟ فقد كنت مولعة تماما بالتجوال عبر البحار في الأيام الماضية. شعرت بكلامه المبطن حتى ولو قاله بطريقة ناعمة. ابتسمت وقالت: تلك الأيام قد انتهت، ولدي طفلة الآن، وذوقي تغير، وبصراحة لا نية لدي لإعادة الماضي. وبطريقة عاجلة غيرت الموضوع، وبدأت تتحدث عن خطتها لليوم المقبل، فهي ستتصل بالطبيب المختص، وتمنت أن يجري فحص الدم لهولدن بأسرع وقت ممكن. قالت: سأذهب معك. ووافق. كان يفهم حاجتها أن تكون في كل خطوة يقرر فيها مصير بنتها. تعاونوا على تنظيف الطاولة، ولأول مرة شعرت بالراحة معه وهي تتحدث عن هاتي، ودار الحديث عن مرضها وعن العملية. لقد شرح لها أطباء عدة مرض ابنتها، كما أنها لم تفوت أي فرصة للإطلاع عن مرضها. جلسوا في غرفة الجلوس يتناولون القهوة، بينما تولت هي الحديث، وكان هولدن وعمتها يستمعان إليها. ثم استأذنت عمتها تعتذر بأنها تريد القراءة قبل النوم في غرفتها. قالت: يجب أن تشفى تماما. ونظرت إلى وجهه المتجهم: لنأمل أن تشفى تماما. هل حقا تعتقد ذلك؟ بالطبع أعتقد ذلك. أنت خائفة، أعلم هذا، ولكن الأمور ستسير على أفضل ما يرام. نظرت إليه نظرة خائف من أمل كاذب، وشعرت براحة غريبة بأنها تتشارك معه بمشاكلها. فدم هاتي هو دمه أيضا، ولا أحد يستطيع أن يشعر بقلقها مثله. همست قائلة: الخوف أمر مريع، إنه يعيش معك ويأكل من أعصابك، حتى أنك ستبني حياتك عليه فيقودك إلى الجنون. صحة هاتي كانت دائما ضعيفة، ثم تطور الأمر إلى مرض، وأصبح فجأة مرضا خطيرا، لذا أخذتها إلى المستشفى. ونظرت إليه بأسى وحزن. قال بجدية: لا،
ليس عليك الخوف، فالأمل هو شعور قوي كالخوف تماما، وهذا ما يجب أن يقودنا الآن معا. كان قد انتصف الليل قبل أن يدخل كل منهما إلى غرفته، وقد اعترفت بأنه كان مستمعا رائعا. لطالما كانت بحاجة إلى شخص تفرغ له كل مآسي قلبها. لقد عاد إلى حياتها، وعمتها لم تكن مخطئة عندما قالت أن له كل الحق ليكون شخصا مفيدا لابنته، وحتى ولو كان غائبا مدة 3 سنوات، وهذا ما كان يخيفها تماما. كانت الأيام التالية امتحان عسير لضبط الأعصاب. فحوصات الدم أجريت، وبدأت عملية الانتظار للنتائج. وكانت ماري تعلم أن هذه هي أسوأ الأيام من خلال تجاربها السابقة. كانت تتأرجح بين الأمل واليأس. سألها هولدن بينما كانا يغادران المستشفى بعد إجراء الفحوصات: تشعرين بالرعب، أليس كذلك؟ نظرت إليه بغضب مدمر من التعب والخوف. ماذا تعتقد؟ لقد هجرتني كثيرا لأنني لم أخبرك بأنني حامل، ولكن الآن أنت تشارك في مرض هاتي. العلاج واليأس الواقع بنا، ولا تنسى أنني ألاحظ تراجع صحتها تحت ذلك الوجه الطفولي الرائع، كما أن إجراء الفحوصات وانتظار الوقت لنكتشف إن كان هناك أمل أم لا. بالطبع كل هذا يشعرني بالرعب. نظر إليها بشراسة لأنها تقلب الوقائع، ثم هز رأسه بقلق وقال: اسمعي، ليس هناك من حاجة إلى هذا التوتر، فهو ليس بالأمر الجيد بالنسبة إلى هاتي، أليس كذلك؟ ولا أن نبتهج متظاهرين بأن الأمور تسير على خير ما يرام، ثم لا تخبرني ما هو جيد بالنسبة لهاتي وما هو سيء لها، فلدي خبرة 3 سنوات أكثر منك. قال بغضب ظاهر: وهذا أمر لا يدعوك إلى الافتخار به. أمسك بمعصمها بقوة وتابع: اسمعي جيدا يا ماري، علي الرحيل لبضعة أيام، وبالتحديد حتى تظهر النتائج. عندها سيتصل بالطبيب، والآن تمتعي بحياتك كما تشائين، لأنني عندما أعود ستتغير الأمور. من الصعب عليها الاعتراف أنها كانت ملاحظة مفرحة في لحظة الوداع، ولكنها لم تتوقع الفرح من خلال علاقتهما، وبطريقة ما كانت تخاف من ذلك. لم تستطع إخباره أن التمتع بحياتها الآن أمر مستحيل. توقف الباص في زاوية الشارع، ونزلت بسرعة متجهمة وغارقة في أفكارها. فكل هذه السنوات كانت تدفع ذكراه إلى أعماقها، معتبرة أن ذلك أفضل حل لها. كانت ما تزال تفكر عندما رأت عمتها تلوح لها من بعيد، تلوح بجنون وتضحك أيضا. عندها بدأت ماري تركض. لا شك أن النتائج ظهرت. لم تتوقع اتصال الطبيب قبل المساء. فرحة عمتها جعلتها تشعر بالدوار وكأنها مريضة. فالأمل أمر خطير، هذا ما قالته لنفسها، لكنها لم تستطع إبعاده عن أفكارها. فالأمل قوي كالخوف، هذا ما قاله لها هولدن. قالت آديت: أخبار جيدة. يعني دم هولدن. اتصل الطبيب منذ ربع ساعة. هيا ادخلي، هاتي تلعب عند إيميلي، فبإمكاننا التحدث من دون أن تقاطعنا يا عزيزتي. دخلت ماري وهي تلاحظ يدي عمتها ترتجفان، ثم تابعت: لقد تحدث معي الدكتور هيلبورن بنفسه، وقال أن النتيجة ممتازة. إنه ليس بالحلم، أليس كذلك؟ لا يا عزيزتي، إنه ليس حلما. الطبيب لا يرغب أن نأمل كثيرا، ولكن قررت العملية نهار بعد غد، وفرص النجاح جيدة. هذه كانت كلماته بالتحديد، وأنت تعلمين أن كلمة جيدة واحدة تعني رائعة. قالت ماري: أريد الجلوس. قادتها عمتها إلى طاولة المطبخ، وسكبت لها فنجانا من الشاي، ونظرتا إلى بعضهما بصمت. همست ماري والدموع في عينيها: أشعر وكأنني لا أجرؤ على التصديق. لا شك أن هولدن عرف الآن، وكأنه حلم. قالت عمتها بصوت هش: لن تنهاري الآن، أليس كذلك؟ ومسحت دمعة عن خديها. ابتسمت ماري لها وقالت: سأحاول ألا أفعل. رن جرس الهاتف في غرفة الجلوس، ونهضت ماري لترد عليه، وأول ما فكرت به لابد أنه الطبيب يتصل ليخبرها أنه أخطأ، فلقد أعطاها نتائج فحوصات أخرى. ولكن لم يكن الطبيب بل هولدن.
صوته العميق جعلها ترتجف عاجزة عن الكلام للحظات، ثم سيطرت على نفسها وقالت بسرعة: هل أخبرت بالنتائج؟ أجل، اسمعي، لا أستطيع التكلم معك على الهاتف، إنني في البيت، تعالي. شعرت بالغضب من خلال صوته الآمر. سألت: لماذا؟ لا أستطيع القدوم. أنت تعرفين العنوان، أنتظر قدومك خلال ساعة. وسمعت إقفال الخط. عندها غضبت بجنون وهي تحدق بسماعة الهاتف. كيف يجرؤ على معاملتها هكذا؟ قالت لعمتها وهي تسير باتجاه المطبخ: إنه هولدن. وتابعت: يريدني أن ألقاه في بيته. قالت عمتها بهدوء: أعتقد أنه يريد أن يتحدث عن الأمر معك. هاتي، لن تعود إلى البيت قبل ساعتين، فهي ستشرب الشاي عند إيميلي. فكرت بأنها ستذهب وستحاول إخفاء عداوتها له فقط لبعد إجراء العملية. عندها إذا كان سيعتقد أنه يستطيع السيطرة على حياتها سيصاب بصدمة كبيرة. بدلت ثيابها بسرعة وخرجت. وصلت إلى بيته وهي تشتعل غضبا. رفع حاجبيه وقال: أنت أسرع مما تخيلت. تبعته وهي تشعر بالارتباك. اقترب من الطاولة وسكب لها كوبا من العصير وقدمه لها. قال وهو يبتسم ابتسامة خفيفة: أخبار جيدة، أليس كذلك؟ هل هذا سيبعد الخوف عنك في الوقت الحاضر؟ انتظريني لحظة، سأبدل ملابسي. سار باتجاه غرفته وجلست هي على حافة إحدى المقاعد ويديها على ركبتيها. قررت لن تمكث هنا أكثر من نصف ساعة لتعلم الأمور التي يرغب ببحثها معها، ثم عليها العودة إلى البيت، فهناك كثير من العمل. تحضير حقيبة هاتي، والأمر الأكثر أهمية هي أنها ستخبر ابنتها عن العملية بطريقة ما. عاد هولدن أنيقا جذابا كعادته، مرتديا بنطالا رمادي اللون وقميصا أبيض. كان يبدو مرتاحا، وفكرت لا شك أنه إنسان صعب جدا، فهو يستطيع أن يكون حاقدا ومؤذيا، ولكن عندما يريد يصبح ساحرا وحنونا وسندا قويا تستطيع الاعتماد عليه. قال وهو يجلس على الكنبة أمامها: هل تكلمت مع هاتي عن العملية؟ لا، ليس بعد. إنها عند صديقة لها الآن، وسأخبرها بذلك غدا صباحا. لقد أخذت يومين إجازة، لقد كانوا متعاونين ومتفهمين معي. كيف تتوقعين شعور هاتي للعملية؟ هل ستخاف؟ قالت ببطء: لا أعتقد، ربما ستتوتر قليلا، ولكنها تعرف مسبقا أنها ستتعرض لعملية جراحية، ولقد رأت فيديو عن المرض الذي أصابها. ابتسمت وتابعت: وتلك الصور شجعتها كثيرا. فكرت لو نأخذها إلى مكان ما قبل العملية. ماذا؟ لسبب ما الفكرة أرعبتها وتابعت: ولماذا؟ لماذا تعتقدين؟ لا أعتقد أنها فكرة جيدة. أريدها أن تعتاد علي، ولا أريد أن تستمر في الصراع معي كل الوقت. أنا لا أفعل ذلك. بالطبع أنت تريد أن تتعرف عليها أكثر، أنا أفهم ذلك. كانت قد أمضت أسبوعين وهي تحلل فكرة وجوده في حياة هاتي، وقد تدبرت الأمر بأن تكون علاقتهما رسمية جدا، لا تتعدى السلام. عندما يأتي ليأخذ ابنته عند الباب الخارجي، وجملة منمقة كقولي: هل أمضيتما وقتا سعيدا؟ عندما يعيدها، فمن الصعب عليها التفكير حتى بهذه اللياقة الاجتماعية. أعلم أنها جزء من حياتك الآن، ولا أدري إن كان عملا جيدا إبقاؤها سرا عنك طوال تلك الفترة. شعرت بوجهه يكفهر، ولكنها تابعت بسرعة: وفي الحقيقة أنا أعلم أنك تريد الاتصال بها بعد العملية الجراحية، وهذا أمر جيد ومعقول. قال باستهزاء: كم أنت رقيقة الشعور. حسنا، هذا ما أفكر به، ولكن ربما أفضل أن تدع الأمور لبعد إجراء العملية. عندها باستطاعتك أخذها إلى أي مكان تريده. لا، قالت وعيناها تنظران إليه بعداوة ظاهرة. ماذا تعني بلا؟ أعني أريد أن أراها قبل إجراء العملية. باستطاعتنا الذهاب إلى أي متنزه، نتمشى قليلا، ننظر إلى الأشجار، نطعم البط مثلا. أنت تطعم البط؟ ضحكت بصوت عالي. لا شك أنها كانت طارت بعيدا من الخوف.
نظر إليها وقال: شكرا على تعبيرك. في هذه الحال سأبقى بعيدا عنهم وأترك لك ولهاتي أمر إطعامهم. فأومأت إيجابا. بالطبع كانت هاتي متشوقة للأمر، وحاولت ماري أن تتظاهر أنها لا تلاحظ ردة فعل عمتها. همست في اليوم التالي: لقد أصر كثيرا على هذه النزهة. بينما كنا يقفن أمام الباب بانتظار سيارة أجرة، وبذلك يمكنك إزالة ملامح الشك هذه عن وجهك. ضحكت آديت وقالت: عزيزتي، لم أسألك عن أي تفسير. ليس عليك ذلك، فالأمر واضح على وجهك. حسنا، لم تستطع امرأة عجوز من التعجب كيف 3 سنوات من المرارة ستزول في نزهة بحديقة عامة، ولا أعتقد أن هذه فكرة جيدة. قالت ماري: لن أعود إليه. وتابعت بطريقة مبهمة لأن الأطفال يفهمون كل حديث حتى ولو بدوا أنهم لا يتابعونك. كل ما مضى هو جزء من الماضي. بالطبع هو كذلك. لن أعود إليه ثانية ولو كان والد ابنتي. بالطبع لن تعودي إليه. التفاهم معك أمر مستحيل. ونظرت تجاه ابنتها التي كانت تشدها بيدها باتجاه السيارة وهي تلوح لعمتها. كان هولدن ينتظرهما أمام المتنزه. نظرت إليه وتنهدت بعمق. كانت هاتي تتقدم وهي خجلة تحدق به بصمت وهي ممسكة بيد أمها. انحنى صوبها وقال وهو يبتسم: أتتذكرينني؟ أومأت برأسها بتحد وتابع: لقد أحضرت لك هدية. ونظر إلى ماري بتحد. اقتربت هاتي منه قليلا وسألت بخوف: هدية؟ وتطلعت إلى أمها بقلق. قالت ماري: هيا حبيبتي، لا تخافي. كانت تعلم أن ابنتها وضعت في حالة صعبة وحرجة. أخرج الهدية من وراء ظهره وقدمها لها. تحول الخجل إلى ابتسامة مشرقة. حصاني الصغير. حملته عاليا لتراه أمها، وفرشته أيضا. تركت يد ماري وقالت لهولدن الذي ما زال منحنيا: شكرا لك. وقف بجانب ماري بينما راحت هاتي تسير أمامهما وهي تمشط شعر الحصان الأزرق وتمتم: لا أريد محاضرة منك بذلك، أريد الحصول على اهتمامها. قالت بهدوء: لم أكن أرغب بالقيام بذلك. أخبرها وكأنه يدافع عن نفسه بينما كانوا يتنزهون: لدي 3 سنوات من العطاء لأتمكن من التعويض عليها، ولقد اضطررت أن أكبح نفسي كي لا أشتري لها كل الألعاب في المتجر، كما أنني لم أتوقع أن يكون هناك كل هذه الكمية من الألعاب. فقد لاحظت أكثر من 12 لعبة من كل نوع. كانت هاتي تسير باتجاه الحوض وهي تمسك بالحصان وقالت: سنطعم البط. نظرت إلى هولدن وتابعت: البارحة أخذتني أمي إلى مزرعة حيث هناك أطعمت الدجاج. سأل بلهجة مازحة: البارحة؟ ضحكت ماري وقالت: في الحقيقة منذ 3 أشهر، ولكن الأطفال لا يعنيهم البت أمر الوقت وتقسيم الزمن. تابعت هاتي بدون خجل: يأتي البيض من الدجاج، والصوف يأتي من الغنم، أما الريش فيأتي من الوسادة. ضحك هولدن: وهذا ما لم ترحب به هاتي أبدا. قال لماري: تعبير رائع، إنها رائعة. قالت بفرح: عالم الأطفال ليس أكثر. كان يوما جميلا جدا. فكرت بتكاسل لن تفسده بسبب المرارة التي تعانيها، وعلى كل حال لن تفسد فرح هاتي بسبب وجوده وبسبب ما تشعر به حياله. كانت قد أحضرت بعض الخبز معها وجلسوا في ظل الشجرة وانتظرت هاتي بصبر بينما كانت أمها تقطع الخبز إلى أجزاء صغيرة. أمسكت بيد الفتاة واتجهت إلى مسافة معينة ورمت الخبز في الماء، وأخذت تنظر إلى البط بفرح وهي تلتهم قطع الخبز. عندما عادت وضعت الحصان على الأرض وقالت باهتمام: إنه متعب ويريد أن ينام. قال هولدن بذات الاهتمام: بالطبع، فالتعب باد عليه بوضوح. قالت بقلق: وإذا أتى غريب ما لا شك سيأخذه. ضحكت ماري: سأراقبه كي لا يلمسه أحد. شعرت هاتي بالارتياح وعادت لتطعم البط. كان هولدن ينظر إلى ابنته بذهول، وشعرت ماري بخفقان قلبها. تمتمت قائلة: لا شك أنه إحساس غريب عليك. بالطبع إنه كذلك. لم أدخل إلى متنزه منذ سنوات.
فكيف مع طفلة تطعم البط؟ في الحقيقة لم أكن أعلم ماذا كنت أفتقد. نظرت ماري إليه بدهشة. قال بصوت منخفض: لن أسامحك أبدا، كان عليك إخباري عندما علمت أنك حامل. قالت غاضبة: لا تبدأ من جديد. قالت هاتي وهي تقترب منهما وتجلس أمام والدتها: هل قد تعبت؟ قالت ماري وهي تنظر باتجاه هولدن بنظرة قلقة: أعلم ذلك، لقد أخبرتني البط أنها شبعت تماما. وتابعت وهي تنظر إلى هولدن: وأنها تعيش في مزرعة الجد ماكدونالد، ولقد تناولت طعامها هناك. سألها باهتمام: وماذا أكلت؟ فكرت قليلا: بانكيك وحبوب مطبوخة. نهض برشاقة ومد يديه لها: ما رأيك بنزهة على كتفي باستطاعتك النظر إلى كل تلك الأشجار وأخبرك عن أسمائهم؟ نظرت هاتي برغبة إلى ذلك الاقتراح، وشجعتها ماري قليلا. تقدم ورفعها على كتفيه وكأنها ريشة، وابتعدا معا. وسمعت هولدن يقول: أعرف أغنية عن الشجر، هل أنشدها لك؟ راقبتهما ماري وإحساس من الخوف غمرها. لم تكن تريد هذا الشعور، لم تكن تريد أن تشعر ماذا خسرت في كل تلك الفترة. فالشعور بالراحة والأمان بوجود هذا الجو العائلي يخيفها. فهولدن حنون عندما يكون بجانب هاتي، ولكنه ما زال يكرهها. فلن تسقط أبدا دفاعها، ولن تنسى أبدا ماذا جرى بينهما، لأن الكلام الذي تفوه به بغضب أوجد كل ذلك الشك. عندما عادا نهضت وحاولت استعادة رباطة جأشها. نظرت إليه وهو ينزل هاتي عن كتفيه، وهي تنظر إليه بعاطفة، فشعرت بضيق في صدرها. عادوا بسيارته إلى البيت بصمت تام، بينما نامت هاتي على المقعد الخلفي. وعندما وصلوا فتحت آديت الباب. تقدمت ماري لتقول بتهذيب: شكرا لك على هذا النهار الممتع. حملت هاتي واتجهت نحو عمتها آديت. عندها أمسك يدها وقال: ليس بهذه السرعة. وابتسم لآديت وهو يلاعب شعر ابنته. تمتم قائلا: سنذهب معا في نزهة قصيرة، هنالك مسألة صغيرة أريد بحثها معك، ألا يمكن تأجيلها؟ هل تستطيعين الاستغناء عن ماري لمدة ساعتين؟ أحنت رأسها موافقة، وبعيدة عن عينيها أي إحساس بالفضول. سأل ماري عندما جلست داخل السيارة: إلى أين ترغبين أن نتناول الطعام؟ لكنني لست بجائعة. تجاهل جوابها: حيث نستطيع أن نتكلم ونتصرف كبالغين متحضرين بدلا من رمي الاتهامات على بعضنا. لم تجب. كان يظن أنها تصرفت كطفلة منذ اللحظة التي وقعت عيناها عليه في مكتبه، ولكن هذه ليست الحقيقة. كان المقهى في أحد ضواحي لندن، وكان هولدن معروفا تماما هناك. قال بعدما انتهيا من طلب الطعام: لقد مضى علي أسبوعان أفكر بالأمر، فأنا لم أجد نفسي مرة أقوم بدور الأب، ولا يمكنني القول أن الأمر غير قابل للتكيف معه. ولكن قاطعته ماري بسرعة: نعم بالطبع هاتي، إنني جاهزة للقيام باتفاق معك من أجل حقك بالزيارة كل أسبوعين نهار السبت. تلعثمت قليلا. لم تتوقع إجابة جيدة من خلال اقتراحها، ولكن من ناحية أخرى بعض الإجابات كانت مقبولة. وضع الخادم الطلبات على الطاولة وانتظرا حتى أصبحا بمفردهما مجددا، وقال ببرود: لا أعتقد أن هذا الوضع كافي. أخذ رشفة من شرابه وتابع التحديق بها. قالت ماري: أعتقد أنني منصفة تماما، فالأمر سيكون مقلقا أن تراها خلال الأسبوع، فأنا أرغب أن تنام باكرا، ولا أعلم لأي وقت تبقى أنت في مكتبك، ولا أرى أنه من المناسب لك القدوم لترى ابنتك مرتين في الأسبوع عند الساعة 4. نظر إليها وقال: لنجعل الأمر واضحا تماما، لا أنوي البتة القدوم نهار السبت لأخذ ابنتي لنزهة، في حين تبقين في البيت تنظرين إلى ساعتك حتى أعود. عندما قررت الاتصال بي لا شك أنك خدعت نفسك بالتفكير أنني قد أوافق على أي خطة تضعينها لي، ولكن إذا فعلت فستتخلين عن أهدافك. هذه الطفلة جزء من حياتي، وهي تحتاج إلى حضور أب دائم، وليس إلى أب تلمحه من فترة إلى فترة. رمته بنظرة مرتبكة وقالت:
ماذا تعني بذلك؟ أعني أن هاتي ستعيش معي. انحنت باتجاهه وهي ترتجف. إطلاقا، أن تأخذ ابنتي مني. أنت تعتقد أنك بالمال تستطيع شراء كل شيء، ولكن لا شك أنك فقدت عقلك إذا كنت تعتقد أن هذا يتضمن الناس أيضا. قال وقد فقد صبره. أنا لا أرغب البتة في إبعادها عنك. إنني أتحدث عن شيء يجمعنا معا بشكل دائم. لقد فكرت بالأمر كثيرا وانتهيت إلى نتيجة واحدة، وهي يجب أن نتزوج. حدقت به بدهشة من غير أن تتكلم، ثم أخيرا قالت: لا شك أنك أصبت بالجنون. لماذا؟ ألا ترين أن الأمر معقولا؟ ربما حبا بعمل طائش. كانت متوترة الأعصاب، فمنذ 3 سنوات كانت مستعدة للتخلي عن كل شيء لتسمع هذه الكلمات، ولكن ليس بهذه الطريقة. كان يتأرجح على شفير الانفجار، ولكن عندما تكلم قال باتزان كلي: تحتاج هاتي إلى العائلة. انظري كم تمتعت بخروجها معنا إلى المتنزه. كانت كاتي ستتمتع بالخروج إلى المتنزه ولو أخذتها مع مخلوقين من العالم الخارجي. صوته ما زال هادئا، أما نظراته فكانت متقدة. لما لا تكفين عن التفكير بنفسك وتفكري قليلا بابنتنا؟ كيف تجرؤ على هذا الكلام؟ منتبهة إلى الخادم الذي أحضر المقبلات، فانتظرا معا بصمت وأخذا يحدقان ببعضهما البعض. انفجرت به قائلة: هل قد أتيت الآن فقط وتريد تولي زمام الأمور؟ أنا لا أرغب بتولي أي شيء. لا. وأمسكت قطعة من القريدس وأكلتها. لم تشعر بطعمها، فلقد كانت منزعجة تماما وتابعت: لقد فاجأتني كيف تقدم عرضا للزواج على باحثة عن الذهب. وتابعت بمرارة: وهذا ما كان يجعلك تحتقرها كثيرا. ازداد توتره عند سماعه كلامها، وقال أخيرا: اسمعي، ليس هناك من حاجة إلى إعادة الماضي. الماضي جزء من الحاضر يا سيد. هاتي هي الحاضر، وهي تحتاج إلى عائلة خاصة بعد خروجها من المستشفى. وبماذا تعتقدين أن ابنتك ستشعر عندما تكبر وتعرف أنك رفضت أن تتزوجي أباها، وعندما تعلم أنك رفضت أن تعطيها الإحساس بالعائلة مع كل الإمكانيات التي كان سيوفرها لها المال، وكل ذلك بسبب كبريائك؟ الكبرياء ليس له أي دور هنا، ولكن ماذا عن الحب؟ وماذا ستقول أمك عن طلبك هذا؟ تراجع إلى الوراء محدقا بها وقال: ستتقبل أمي الوضع أن يكون لها الخيار. في الحقيقة إننا لا نتقابل كثيرا هذه الأيام، فعلاقتنا متوترة. وأدار وجهه بمرارة: فكري جيدا بالأمر. سأفعل. وفكري أيضا بهاتي. لم تقل شيئا، ولكن بقيت كلماته تدور في بالها، وانتهى لقاؤهما بارتباك وغضب مدفون. عادت إلى البيت بعد 3 ساعات، وبعدما نامت ابنتها بأمان أخبرت عمتها عن اقتراح هولدن للزواج. قالت ماري بيأس: إنه يحاول السيطرة علي، راغبا بالزواج من أجل مصلحة هاتي، وهو يعلم أنني لست في موقع منيع للرفض. قالت آديت بتعجب: وهذا ما يدهشني، لماذا يفعل ذلك؟ لا أعتقد أن حبه لابنته يجبره على الزواج منك. أنت لا تعرفينه، إنه يريد ابنته بجانبه، وإذا كانت هذه هي الطريقة المثلى فلتكن. إذن متى سيتم الزواج؟ عندما ننتهي من مشاكل العملية. لقد قال لي السرعة هي الأفضل، لأنه يعتقد أنني سأحاول الهرب إن كنت أقدر، فلذلك يريد أن يقطع علي كل أمل بالمحاولة. قالت عمتها ببطء: لا شك أن الأمور ستسير على ما يرام، وتحظى هاتي بوالديها معا للاعتناء بها. فكرت ماري: سيبدو الأمر وكأنني أنانية، ولكن أين أنا في كل هذا الوضع؟ فهولدن جرايستون لا يهتم البتة بأمرها، لم يفعل ذلك قط. لقد استغلها في الماضي، والآن يستغلها ثانية للدخول إلى حياة ابنته. تساءلت: هل فكرة التنزه معا ليثبت قناعته؟ هل كان يريد التأكد كم هو مريح لهاتي وجودهم معا، هم الثلاثة؟ إذا فعل ذلك فلقد نجح تماما، لأنه قبل أن ينتهي النهار كانت تعلم ماذا سيكون جوابها.
كان القلق قدرة كافية لإبعاد كل الأفكار الأخرى عنها، ففكرة الزواج من هولدن بقيت بعيدة عن مخيلتها. قال لها هولدن البارحة قبل أن تغادر عندما كان يوصلها إلى البيت: إنك مضطربة، إنه شعور لا جدوى منه عندما لا ينتج عنه أي نتيجة. سألته بانتقاد مبطن: هل هذا ما أشار به دماغك الإلكتروني في معالجتك لهذا الأمر؟ رد بضيق: لا يمكنك أن تتركي هاتي تشعر بقلقك، فهذا سينعكس على نفسيتها. إنها ما زالت طفلة، ولكنها تشعر تماما بك وستتصرف من خلال إحساسها. حملقت ماري به شاعرة بالكره نحوه، لأنه يتحدث عن أمر واضح وجلي، وهذا ما يجب أن تفكر فيه بنفسها. قالت بحدة: لا تعلمني كيف أدير حياتي. تجاهل قولها وقال: ولا تنسي أنني أتوقع إجابة لسؤالي غدا صباحا. نامت باكرا وبسرعة ولم تشعر إلا بالتعب. شعرت بالخوف صباحا عندما كانت تتوجه إلى المستشفى مع آديت وهاتي تجلس بينهما في السيارة. كان هولدن بانتظارهن. كان قد تحقق من كل الأمور ويبدو هادئا ومسيطرا. نظر إلى هاتي وانحنى صوبها ممسكا يديها بأصابعه الطويلة. هذا هو اليوم الكبير يا صغيرتي. نظرت إليه هاتي بفرح كما كانت تفعل البارحة، وهذا ما جعل ماري تشعر بفيض من العواطف. قالت الصغيرة بصوت طفولي: إنني لست بخائفة، أخاف فقط من الحشرات والعنكبوت. البارحة كان هناك عنكبوت في الحمام. تمتم هولدن بصوت ناعم: حسنا، لا يوجد هنا أبدا حشرات، وبذلك عليك ألا تخافي أبدا. التفت إلى ماري والتقت عيناهما بحنان غريب جعلها تبتعد عنه وتبعد نظرها عنه. أتت الممرضة وبدأت التحضيرات لتجهيز الأمور. دخلوا جميعا غرفة هاتي التي كانت مزينة بألعاب للأطفال، وعلى الجدران صور من كتب الأطفال. قالت الممرضة: هذه الأشياء تساعد، لأن الأطفال يصابون بالرعب من المستشفيات والثوب الأبيض، فكل هذا يجعلهم يشعرون بالراحة ولا يخافون مما سينتظرهم. كانت هاتي تنظر بضعف، فأمسكت ماري بيدها وضغطت عليها برفق. قالت الممرضة مبدية تفهمها للوضع: غرفة السيد جرايستون في نهاية الممر. بعد فترة قالت لها عمتها أن عليها الذهاب لرؤية هولدن، وكيف تسير الأمور معه. شعرت بخيبة أمل، كيف أن حياتها تغيرت بسبب وجوده. قالت عمتها: سأبقى مع هاتي، وعليك ألا تنسي أنه يجهز أيضا للعملية. أعلم أنك ترغبين في البقاء هنا، ولكن رضيت أم أبيت هو والد هاتي، وعما قريب سيصبح زوجك. قالت بهمس: زواج بالإكراه. وكانت ترغب في أن تضيف: ولمصلحته الشخصية فقط. أدركت ماري أن هولدن قد أعجب عمتها، ولم تنتقد مبادرته السريعة للزواج. قالت لها أنه أمر منطقي، التفكير هكذا، فليس الحب هو الشرط الأساسي لنجاح الزواج. تنقلت في غرفة هاتي رافضة الخروج، ممسكة بيد ابنتها، محاولة أن تبدو سعيدة عوضا عن أن تنهمر الدموع من عينيها. بينما الممرضات منهمكات بعملهن الروتيني من التأكد من الحرارة وضغط الدم، لمحت عمتها تنظر إليها بتأنيب، فقالت وهي تتنهد: حسنا حسنا، سأذهب لأطمئن عليه. قبلت ابنتها وخرجت من الغرفة لتذهب إليه. لم تجد أي صعوبة في إيجاد غرفته. كان يجلس متكاسلا على كرسي بجانب السرير مبتسما، بينما ممرضة جميلة حمراء الشعر تحيطه بعنايتها. وقفت الممرضة عندما دخلت ماري، وتحولت ضحكتها الخجولة إلى ابتسامة خفيفة، وهذا ما أثلج صدر هولدن. قالت ماري بعدما غادرت الممرضة الغرفة: لا شك أنك متوتر. اقتربت من السرير ونظرت إليه وهو يرتدي الروب الأبيض. قال وهو يسير باتجاه النافذة: كانت بيكي تحاول مساعدتي. قالت بهدوء: بالطبع كذلك، لقد لاحظت الأمر في الحقيقة. ولم يعجبك ذلك؟ لماذا أتغارين؟ قالت بسخرية: طبعا يريحك الأمر. ولكن فكرت كالمصدومة:
نعم، لقد كانت تغار، فما إن رأته مع تلك الممرضة حتى أصيبت بغيرة عمياء، وهذه الحقيقة أزعجتها كثيرا. كيف هاتي؟ سأذهب لرؤيتها ولو لدقيقة واحدة قبل إعطائها حقنة مخدر. إنها تبدو بخير. وسمعا طرقا خفيفا على الباب. دخلت الممرضة وهي تبتسم. تمتم هولدن وهو يبتسم لها. لقد عدت ثانية. وقدم يده لتقيس له الضغط. تابع بصوته العميق: عليك القدوم إلي كل ربع ساعة، أتعلمين؟ قالت بلهجة اسكتلندية: ولماذا يا سيد جرايستون؟ كانت تدير ظهرها لماري، ولكنها شعرت بابتسامتها فعقدت يديها ولعقت شفتيها. لرفع معنوياتي بالطبع، فأنا مجرد مريض مسكين يرتعد من مجرد التفكير أنه بعد قليل سيكون تحت مشرط الجراح. ليس هناك من داع للخوف، فالطبيب كرياكي متمرن جدا بهذه العمليات. ستكون عند أفضل جراح. تمتم. هذا ما أشعر به الآن. ضحكت وهي تبتعد عنه لتسجل النتيجة على دفتر الملاحظات في آخر السرير. قالت ماري حالما خرجت الممرضة: إنك مجرد مريض مسكين، أليس كذلك؟ ترتعد من التفكير أنك ستكون تحت مشرط الجراح. أجاب وكأنه يرد على سؤالها: إنها جميلة، ألا ترين ذلك؟ كل ذلك الشعر الأحمر والوجه المنمش. لقد كانت لدي صديقة تشبهها عندما كنت في الجامعة. قالت: أمر رائع. أدركت أنه ذا مزاج مثير. ربما هذه طريقته في معالجته للأمور، فلكل شخص ردة فعل معينة بالنسبة إلى الأمور التي يتعرض لها. ضحك وقال: اعتقدت أنك ستقولين هذا. واقترب منها فشعرت بالتوتر. لما لديه كل هذا التأثير عليها؟ فما إن أن يقترب منها حتى تشعر بموجة من الشوق والعاطفة تغمرانها. همس بها صوت من داخلها بسبب أنك ما زلت تحبينه، فغادر الدم وجهها ونظرت إليه بخوف. ما زالت تحبه كل تلك السنوات. حاولت إقناع نفسها أنها تأثرت به وانجذبت إليه، ولكن الآن تعلم بوضوح أنها لم تتوقف أبدا عن حبه. الحقيقة أرعبتها، فهو لم يحبها أبدا ولن يفعل، وها هي الآن عادت إلى نقطة البداية. شعوره المختلف عنها سيكون كالسيف مسلطا عليها حتى يقضي عليها، والأسوأ من ذلك أنها لا تستطيع الهرب الآن كما فعلت في المرة الماضية بسبب تورط ابنتها بالأمر من غير أن تفكر بالأمور القادمة كالزواج. قال وهو يقف أمامها مباشرة: هكذا لما لا نتابع حديثنا الماضي؟ هل تقبلين بالزواج مني؟ لم أكن بحالة أستطيع التفكير بها بشيء. قطب حاجبيه بغضب، وكانت تود لو تستمر على هذه الفكرة، ولكنها فكرت بهاتي والسعادة التي ستخص بها بين والدين يحبانها كثيرا، وتابعت بتردد: قررت أن أقبل عرضك. ونظرت إليه بعناد: لم تعطني أي مجال للرفض، أليس كذلك؟ قال بثقة: لو أعطيتك ما ترغبين لكنت خرجت من حياتي لحظة ما تنتهي هذه العملية وأخذت معك ابنتي. وهل تلومني على ذلك؟ بالطبع، فتوقعك من الزواج من أغنى العازبين في المنطقة لم تكن فكرة متوقعة. وتابع بسخرية: وأنا ما زلت أتذكر رهانك على البحث عن أحد ما. لقد نجحت في ربح الشرط مع أن انتصارك تأخر قليلا. قالت باندفاع: إنني أكرهك. الكره عاطفة جياشة أيضا. ابتعد باتجاه النافذة وبقيت مكانها ترتجف غير قادرة على الحركة. قالت بضيق: أنت لا تفهم ما يجري. دار ببطء لمواجهتها وعيناه شبه مغمضتين. ما الذي لا أفهمه؟ أنت غني، أجل، مؤهل ومناسب، أجل، ولكنك حطمت كل حياتي في مخيلتك المحمومة، ويبدو أنك نسيت تماما أن حياتي أيضا قلبت رأسا على عقب. قالت وكأنها تتمسك بآخر خيط من الأمل لديها: إذن لما كل هذا؟ نستطيع الوصول إلى حل سلمي من غير أن نقوم بأي عمل متطرف. هز رأسه رافضا: لا،
لا حقوق للزيارة ولا نزهات سريعة في نهاية الأسبوع. كما لن أسمح لرجل ما أن يأخذ مكاني في حياة ابنتي. كانت ترغب بالصراخ، لكنها قالت بهدوء كاتمة غضبها: في هذه الحالة لدي أنا شروط أيضا. أولا، ألا تتمادى كما كنت تفعل منذ لحظات. عما تتكلمين؟ أتكلم عنك وعن مزاحك مع الممرضة. طبعا أنا لا أهتم لك، ولكن إذا كنا سنعيش معا وأنت تتصرف على هواك بينما لا تنفك تحدثني عن حياتي السعيدة، كيف تعتقد سأشعر حيال ذلك؟ لقد كنت سعيدة حتى دخلت حياتي. صوته كان لامعا كالبرق. أنا لم أدخل حياتك، أنت من وقف على باب مكتبي وبيديك قنبلة جاهزة للتفجير. لا شك أنك كنت مجنونة إذا كنت اعتقدت أنني سأرضى بكل ما تفكرين به، وسأجعل مصيري بين يديك لتقرري متى وكيف وأين سأرى ابنتي من غير أن تنزعج حياتك. طبعا افتحي عينيك يا ماري وفكري بمنطق. سمع طرقا خفيفا على الباب. قال بصوت قاس وسريع: قبليني. ماذا؟ شدها باتجاهه وشعرت بأن قلبها يخفق بصدرها كعصفور سجين في القفص. قبليني، أنت الآن خطيبتي وعليك إظهار ذلك للجميع. كنت أعتقد أنك لا تهتم بما يفكر به الناس. فتح الباب ورفع رأسه ونظر من فوق كتفيه وقال وهو يضحك: إنني أقول لخطيبتي ألا تقلق، لن يحدث لي مكروه من خلال العملية وسأعود إليها أفضل من الآن. قال الصوت اسكتلندي من ورائها: طبعا أنسة ستيفنز، الأمور ستسير على ما يرام، ولكن يجب أن تغادري. علينا أن نجهز المريض للعملية. قال بصوت أجش: تمني لي التوفيق يا عزيزتي. نظرت إليه فرأت الصدق في عينيه. أخفضت عينيها وقالت: حظا موفقا. تمتم وهو يمسك بيدها. كم هو أمر رائع أن يحظى المرء بخطيبة تهتم به لهذه الدرجة. نظرت إليه بحدة وتمتمت: ألا ترى ذلك؟ قال كمن يقول أمرا واقعا: ستكونين هنا عندما أستفيق. ولكن كان في لهجته تمني أيضا، ولأول مرة شعرت أنه متوتر فعلا ولو أنه يحاول أن يبدو مرتاحا. قالت وهي تبتسم له: سأفعل، وحظا موفقا يا هولدن، كل أعماق قلبي. قالت الممرضة بلطف: علي أن أسألك الرحيل الآن يا آنسة ستيفنز. وقفت ماري وهمت بالمغادرة. كان قلبها يخفق بقوة في صدرها. كانت تعلم أن هذا هو شعورها بقربه، خاصة عندما تسقط تحفظاتها. كانت عيناه الزرقاوان تتبعانها. شعرت بذلك وهي تخرج من الغرفة وتغلق الباب وراءها. قررت مسبقا أنها ستبقى بالمستشفى خلال إجراء العملية، على الرغم من تأكيد الأطباء أنه أفضل لها لو تذهب إلى التسوق أو احتساء فنجان قهوة في مكان ما. ذهبت هي وعمتها إلى مقهى المستشفى مع إمكانية مساندة بعضهما البعض. سألت آدات لتضيع الوقت: هل حددتما موعد الزفاف؟ استجمعت ماري أفكارها لتعلم عما تتحدث عمتها. قالت وهي تحدق بعيدا: لا، ليس بعد، فلم يقل لي شيئا بهذا الشأن، ونظرا لطبعه سيخبرني عندما لا أتوقع ذلك. سأفتقدك كثيرا عندما تذهبين، وبالطبع هاتي عندما تخرج من المستشفى. والآن أتى دور عمتها لتحدق بعيدا، ونوعا من الضباب الكثيف ظهر في عينيها، وقالت: لم أقل هذا ولا مرة، ولكن كنت كصمام الأمان في حياتي. لقد عشت حياة مرة، وأنت من أنهى تلك الحياة. قالت بصوت مؤثر: سنأتي لزيارتك عندما تطلبين ذلك. قالت آدات: ستكونين معه بخير، إنه إنسان جيد، إنه مختلف تماما عما أخبرتني به. أتعلمين إنه لطيف. إنك تتكلمين عن شخص آخر يا عمتي آدات. ضحكت آدات وبدا كأنها ستضيف شيئا على حديثها، ولكنها أثرت تغيير الموضوع. كان من الصعب عليها أن تصدق أن الوقت يمر بهذا البطء. عندما وصل الجراح إلى الممر شعرت بالإغماء وبعدم قدرتها على الكلام. أخذت تنظر إليه لتتبين الوضع من ملامحه هو ومساعده، واكتشفت أنها لم تفهم شيئا عن الوضع.
آنسة ستيفنز. بينما كان مساعده ينتظره بوقار، سألت آديت: كيف جرت الأمور؟ حدقت ماري به بيأس، غير قادرة على النطق. استمرت تحدق به لتقرأ تعابير وجهه. هل لديه أخبار جيدة أم سيئة؟ لقد أكد لها أن الأمور ستسير على أحسن ما يرام، ولكن ليس هناك نتيجة مسبقة. قال بصوته الهادئ المقنع: إنني راض جدا عما جرى. قالت ماري بصوت خفيض أجش: هل ستشفى ابنتي تماما؟ ابتسم وقال: الاثنان معا. كانت عملية ناجحة جدا، لم أواجه أي مشكلة على الإطلاق. متى نستطيع أن نراهما؟ نظر إلى ساعته وأخبرها أنه سيمر ثانية بعد ساعتين، عندها تستطيع أن تسأله بكل ما ترغب. لقد حملت ماري مرض ابنتها لمدة طويلة، وشعرت أنه لمن المستحيل أن يزول كليا مع كل تأكيدات الطبيب. دخلت إلى غرفة هاتي التي تبدو ضعيفة وهشة، أمسكت بيدها محاولة أن تزيل كل قلقها، وبالتدريج شعرت أن قلقها يزول وأن ابنتها ستصبح بخير. فالأطباء لا يذكرون كلمة نجاح إلا إذا كانوا متأكدين من الأمر. أخبرت عمتها: سأذهب لرؤية هولدن. وعلمت أنها مع كل القلق التي كانت تعانيه لهاتي، كان هناك قلق واهتمام خاص بهولدن نفسه. فتحت باب غرفته وشعرت بصدمة من رؤيته ممددا على السرير، مغمض العينين ووجهه بلا لون. اقتربت من سريره وأمسكت بيده وهمست بعد فترة: شكرا لك، أعلم أنك لا تستطيع أن تسمعني، ولكن قال الطبيب أن الأمور تسير على أحسن ما يرام. توقفت وتمتمت بضعف، متأكدة أن لا مجال له ليسمعها. تبدو مخيفا، لا لون فيك البتة. فتح عينيه وحدق بها، وعلى شفتيه ابتسامة وقال: شكرا لك. احمرت خجلا: أنت يجب أن تكون نائما الآن. ابتسم بضعف وقال: لقد كنت كذلك حتى دخلت الغرفة. كنت أرغب في الكلام، ولكنني لم أستطع مقاومة اهتمامك وشفقتك علي. إنه أمر غير عادي. حاولت أن تسحب يدها، ولكنه أمسك بها، وفي النهاية تخلت عن المحاولة، فحرارة يده تجعلها تشعر بالقلق وعدم الثبات. قال لها: كيف حال هاتي؟ نائمة، تبدو ضعيفة وهشة، ولكن ستصبح بألف خير. أومأ برأسه وسألته بارتباك: وأنت كيف تشعر؟ تماما كما أبدو. وأغمض عينيه بنعاس وتابع: في هذه الحالة أعتقد أنك ستقولين أنني أبدو رائعا. أنت تبدو رائعا. تمتم وهو يضحك: أيتها الكاذبة الصغيرة. كان هناك دفء في صوته جعلها تتذكر الأيام الماضية، عندما كانت حمقاء لدرجة أنها صدقت أنه يهتم بها فعلا. قالت بسرعة: حسنا، إذا تبدو شاحبا بشكل مروع، ولا أعتقد أن الممرضة الأسكتلندية ستعجب بك الآن. تمتم بضعف: لا أدري، فكثيرة من النساء يجدن الرجل المريض شخصا لا يقاوم. إنني متأكدة من أنك تستطيع إخباري بكل هذه الأمور، ولكن أنت فعلا بحاجة للراحة. سيندهش الطبيب عندما يعلم أنك صاحي وتتكلم. شكرا لاهتمامك، ولكن في الحقيقة هذه العملية سهلة جدا بالنسبة إلي، والأهم بالنسبة لهاتي، ففي خلال أيام سأعود إلى حالتي الطبيعية. وهل هذا أمر جيد؟ عندما تنسين كم تكرهين، تعودين كتلك الفتاة التي أعرفها، ولهذا لا أعتقد أن زواجنا سيفشل كما تقولين، فكل ما عليك هو إسقاط تحفظاتك من ناحيتي. تساءلت: وأعود لأصاب بالأذى منك من جديد؟ أطبقت فمها بضيق وسمعته يتنهد بصبر. تذمر قائلا: أنت الآن تغلقين على نفسك كالجدار. أنا من عليه أن يبقى في حالة من العداوة، ألا تفكرين بذلك؟ ولا أشعر أنني أستطيع أن أشن حربا في حالتي الحاضرة. وبارتباك شعرت أن ما يقوله صحيح، ولكن لم تكن ترغب بالاعتراف بذلك. لم تسمح بإسقاط تحفظاتها، لن تدعه يرى كم هي ما زالت تهتم له. وخفق قلبها بسرعة، فهي الآن تعترف أنها لن تستعيد قدرتها لمقاومته. وافقته: لا.
وتابعت: ولكن لا يبدو عليك أنك حققت نصرا ما بذلك. نظر إليها وقال: آمل، ألا يعني ذلك أنك ترغبين بالاستفادة من وضع الراهن؟ سألته من غير عداوة: إنك لا تتخلى عن الصراع أبدا، أليس كذلك؟ أجاب على نحو غامض: ليس عندما تتعلق الأمور بأشياء معينة. ابتسم ولمعت عيناه وتابع: على كل حال، باستطاعتك الاستفادة مني في وضع الراهن. هل أستطيع؟ وتجاهلت كلامه الواضح وقالت: ولكنني لا أجد ما أستطيع الاستفادة به منك. هل تعنين ذلك؟ بالطبع أعني ذلك. كان يحدق بها بقوة، فوقفت بسرعة متنبهة أن عليها المغادرة فورا. سحبت يدها بسرعة وقالت: إنك بحاجة إلى الراحة الآن. تقصدين أنك بذلك تتمكنين من الهرب؟ قالت بحدة: لا. ثم تابعت بلطف وهدوء: لقد انتهيت من العملية الآن، وليس هناك من داع أن تضايق نفسك بأمور لا قيمة لها. سارت باتجاه الباب فقال لها: سأنتظر زيارتك غدا. هل سأفعل؟ إذا كان يريحك الأمر. تعنين إذا كان يريحك أنت. لم تجب، بل أسرعت بالمغادرة قبل أن تضعف مقاومتها نهائيا وتجد نفسها تتصرف تصرفا أحمقا. غادرت المستشفى هي وعمتها بعد فترة، فلقد تحدثت مع الطبيب عن كل ما يشغل بالها حول صحة ابنتها، فلقد كانت نشيطة، وأول ما طلبت بوظة على كل الأنواع. ما إن وصلت إلى البيت حتى شعرت بالإرهاق. أعدت هي وعمتها العشاء سريعا، وتناولتا الطعام من غير كلام يذكر، ثم دخلت إلى غرفتها لتنام سريعا. استمرت في اليومين التاليين هي وعمتها على نفس الوتيرة، والذهاب والإياب إلى المستشفى، وكم كانت تكره أن تعترف أن رؤيته كانت دائما تشغل بالها. زاره معظم العاملين لديه والكثير من أصدقائه، وكانت الغرفة مليئة بالزهور والفواكه، ولكن لم يكن هناك أي اتصال أو زيارة من أمه. وعندما سألته أجاب بانزعاج أنه لم يخبرها عن العملية. قالت برعب: تعني أنها لا تعرف شيئا عنا؟ أي شيء؟ هز كتفيه بارتباك من غير أن ينظر إليها، وقالت: هل علي أن أتصل بها هاتفيا وأخبرها؟ قال بخشونة: لننهي ما عزمنا عليه قبل أن تفعل شيئا من هذا القبيل. كان يرتدي روبا حريريا ويجلس بجانب النافذة، والنور المشع يضفي على وجهه ملامح من القوة والجمال المسيطر المربك، وهذا ما كانت تخاف أن تشعر به. قال لها: سأغادر المستشفى غدا. نعم، لقد أخبرتني الممرضة بذلك، بينما هاتي ستبقى لمدة أطول. عليهم إجراء فحوصات دائمة لها، مع أنها تتقدم باستمرار. ابتسمت وتابعت: لا أقدر أن أصدق أن كل شيء انتهى، فأنا دائما أفكر أن علي أن أقلق، وأن ثمة أمور مؤلمة ستحدث بعد. هذا لأنك أمضيت فترة طويلة من الخوف، وكان القلق شريكك الدائم. توقف عن الكلام وأبعد نظراته عنها وتابع: أعتقد أنك ترغبين في مرافقتي إلى بيتي. كان هناك نوع من البطء في كلامه جعله يبدو مرهقا. قالت متأملة: أعتقد علي ذلك، كما أعتقد أن علي أن أحضر لك وجبة غداء كتعبير عن كلمة شكر. طبعا. ونظر إليها نظرته المتعجرفة المعهودة: ولكنني لست خبيرة في إعداد الطعام. أجاب بسرعة: إنني مولع بالسجق والبطاطا المهروسة والحبوب بالشوربة. وهل أنت فعلا كذلك؟ قال بصوت يعبر فيه عن الشك. يا لها من مفاجأة! كان هناك شيء يحدث بينهما، وهذا ما لم تعترف به حتى ولا لنفسها، فهو ما زال يشعر بالمرارة حيالها، وترى ذلك بوضوح في وجهه. فليس هناك من مجال لتخدع نفسها، فوجود هاتي كان كالجسر بينهما، ولكن أي تفاهم حقيقي بينهما يجب أن يتم من خلالهما، وهذا ما لم يحدث. فكل ما يحدث بينهما الآن ليس إلا هدنة مؤقتة. راقبها وهي تخرج وتغلق الباب، ولكن بالحقيقة لم تغادر، بل أسندت نفسها إلى الباب وهي تفكر بالمستقبل، وقررت أنها لن تسمح له أن يستغلها ويعذبها من جديد.
كان هولدن بانتظارها في اليوم التالي، فبعد أن زارت هاتي طرقت على بابه وفتحته لتجده متكئا على عتبة النافذة، وبالحال شعرت أنها تريد أن تغلق الباب وتهرب عبر الممر لتعود إلى بيت عمتها بأمان. كل القلق الذي تعانيه في الأيام الماضية كان يبعد عنها بمجرد أن تفكر بما سيحدث لها في المستقبل. أما الآن وجها لوجه معه جاهزا لمغادرة المستشفى، فبدأت تشعر أن الأمر حقيقة وكل شيء يدعوها إلى الخشية والخوف. عضت شفتها بعصبية وتمنت لو أنها لم تكن واقفة هناك تحدق به بتأني محاولة أن تحث نفسها على التصرف بعدائية. لم يشرح الأمر بعد لهاتي، ولكن هولدن كان يزور ابنته كل يوم ليبني بينهما جسورا من الصداقة والمحبة من أجل تقبل الوضع عندما تعرف الحقيقة بطريقة فرحة ومريحة. قالت وهي تقف عند الباب: ها أنا هنا الآن، كيف تشعر اليوم؟ لم أشعر بأنني أفضل من اليوم. أليس عليك أن تقابل الطبيب أو الممرضات قبل ذهابك؟ أمسك بحقيبته ووقف ينظر إليها بعينين جامدتين وقال: لقد تم التحقق من كل شيء حتى الأمور المالية. اقترب منها غاضبا ونظر إليها بدقة: تبدين كأرنب مذعور، لماذا؟ هل تكرهينني إلى هذه الدرجة؟ وهل تلومني إن فعلت؟ شعر بالضيق وفكرت ماري بيأس. إن الأمور دائما تعود إلى حقيقتها، فهي لن تتخلى عن شعورها بالغدر كما هو لن يتخلى عن إحساسه بعدم الثقة. قال ببرودة: تبدين كمثال للفضيلة، ولكن على الأقل لن أكون عرضة للشروط. فتحت فمها لتنفي ذلك، ولكنها عادت عن فكرتها. إذن لماذا تتصرفين وكأنك ستدخلين عرين الأسد؟ كيف تريدني أن أتصرف؟ فالوضع ليس طبيعيا، أليس كذلك؟ قال بسرعة وبصوت بارد: سنتزوج قريبا، كيف تريدين أن يصبح الأمر طبيعيا أكثر؟ هل تظنين أن التنقل ذهابا وإيابا لرؤية هاتي أمر عادي أكثر؟ لم تجب. لم يكن يفكر إطلاقا بوجهة نظرها، فكل الذي يطلبه هو رؤية ابنته دائما، وإذا كان الزواج هو الوسيلة الأفضل لذلك فليكن كذلك، فهو لا يؤمن بوجود الحب، فكيف سيظن أن هناك حبا فعلا؟ أمسك بذراعها فأشفلت، فهي لن تستطيع أبدا التغلب على إحساسها به. ها أنت مذعورة ثانية، أحيانا أشعر بالرغبة في ضربك. قالت بعصبية: أمر رائع، أي عرض مثير هذا، وأنا مقبلة على العيش فيه مع رجل لديه رغبة بضربي. قال وهو يمرر أصابعه بشعره: كفي عن الجدال. قال ليغير الموضوع: ماذا تحملين في هذه الحقائب؟ الحقيقة إنها حاجيات، تلك الوجبة التي وعدتك بها سابقا. إنني جائع منذ الآن، فالطعام هنا ليس بشهي. دفعها برفق أمامه لتخرج إلى الممر، حيث مكتب الاستعلامات يعج بالممرضات. بقي ممسكا بها حتى وصلا إلى المصعد، عندها أنزل يده وبقي صامتا. سار باتجاه موقف السيارة وبهدوء جلست في المقعد السائق وأغلقت الباب وراءها. أشار لها عن وجهة السير لتصل إلى البيت، وتبعت ملاحظاته بصمت كلي. لقد كانت تفضل البقاء صامتة على فكرة جدال جديدة معه. عندما أوقفت السيارة أمام المبنى التفت باتجاهها وقال: اسمعي، هل نستطيع أن نوقع هدنة؟ لن نجني شيئا من جدالنا القاسي مع بعضنا البعض، أليس كذلك؟ قالت وهي تتنهد: أعتقد ذلك. لنتصافح. مدت يدها لتصافحه وشعرت بالدوار، كان هناك تيار كهربائي. نظرت إلى عينيه وقالت: لا تفعل. سألها بلطف: لا أفعل ماذا يا ماري؟ شعرت بجفاف حلقها وقالت: فقط لا تفعل. ولم لا؟ لأنني لا أستطيع تحمل الأمر. كان يرغب بتقبيلها، فالرغبة كانت موجودة في عينيه، وكانت تعلم أنها لن تتحمل أن يلمسها، فالأمر يرعبها لأنها تعلم ماذا سينتج عنه: حب وعاطفة وشوق، وكل هذه الأمور تريد أن تبقيها لنفسها. أسرار تعذبها، وتعلم أنها لا تستطيع المشاركة بها، وإلا ستخسر كبرياءها وكرامتها بالمحاولة. ترك يدها وابتعد، ثم قال غاضبا:
حسنا، ولكن عندما نتزوج لن تصبحي زوجتي بالاسم فقط. نظر إليها بقسوة. سنعيش معا ككل المتزوجين. سألته: هل هذا أمر يا هولدن؟ أغلق باب السيارة ونظر إليها بغضب. إنه وعد بأمور لابد أن تحدث. سارا معا باتجاه مدخل المبنى ولمحته بنظرة سريعة. كان لا يبدو عليه إطلاقا أنه عاد لتوه من المستشفى. كان يبدو قويا ومليئا بالحيوية كما هو دائما، وشعرت بقلبها يخفق بقوة من أن هذا الرجل سيصبح زوجها. فتح الباب الزجاجي ومرت من أمامه. أتمنى أن لا تتوقع الكثير من الطعام الشهي في هذا الغداء. تابعت مع عدم رده: لا أجيد الطهي في بيوت الآخرين. قال متجاهلا كلامها ومحدقا في عينيها عندما وصلا إلى باب المصعد: أعلم أنك تريدينني. فتح الباب ودخلت بسرعة. لم تنظر إليه بل راحت تتلهى بلائحة المصعد. شدها صوبه لتنظر إليه وقال: ردي علي. أبعدت نظرها عنه وقالت بيأس: لا أريد التحدث عن هذا الموضوع. لم لا؟ لأنه لا جدوى من هذا الحديث. فتح الباب، باب المصعد، خرج وهو يقول بغضب: لن أسمح لك بممارسة هذه المشاكسات العنيفة علي بعد الزواج. فتح باب الشقة وأغلقه بغضب بعدما دخلا. قالت بحزن: كل ما نفعله هو الخصام. ما الغاية من هذا الزواج إذا لا نفعل شيئا عندما نتقابل سوى الصراخ بوجه بعضنا البعض؟ تمتم: أنا دائما مسيطر على كل ما حولي، ولكن في اللحظة التي أقترب منك. قاطعته بخشونة: ليس عليك أن تكمل، لقد فهمت الأمر جيدا. تقدمت نحو الطاولة ووضعت الأكياس عليها. قالت بهدوء: لا نستطيع الخصام طوال الوقت، سيكون الأمر كالكارثة بالنسبة لهاتي. قال ببرودة: طبعا. واتجه ناحية المطبخ فلحقت به. كان المطبخ مناسب مع كل الشقة، يلمع وذا مزيج من اللون الأسود مع كل الألمنيوم، ومليء بكل الأدوات الحديثة. حدقت به بانذهال وقالت: يبدو كأنه لم يلمس. هل استعملته يوما؟ بالطبع استعملته، خادمي ماهر جدا في فن الطبخ. قالت بدهشة: خادمك؟ لديك من يطبخ لك؟ كما أنه يقوم بتنظيف الشقة ويتأكد من كل ما أحتاجه. هاتي ستحبه كثيرا، فلديه 10 أحفاد، وهو مولع بتسلية واختراع ألعاب للأطفال. وهل هو مسؤول عن هذا العصير الطازج؟ أو ماء هولدن؟ يأتي كل يوم ليتأكد من أن كل شيء جاهز لحين عودتي. أمر بالغ الأهمية. إنه يقبض جيدا لكل ذلك. أعتقد أنه كان يرغب في أن يعد لك غداء شهيا اليوم أيضا. أعتقد أنه يفعل، ولكنني لم أقاوم فكرة تناول طعام تحضرينه بيديك الماهرتين، على الرغم من أنه طاه متمرن. ولكن في الحقيقة أسأله أن يحضر الطعام لي عندما أدعو زبائن أو ضيوف إلى البيت. أما إذا كنت أريد شيئا أسهل، إما أحضره بنفسي أو أتناول طعاما جاهزا. سار باتجاهها وقال بذات اللهجة: أفضل. ماذا تعني بذلك؟ جال بعينيه عليها بسرعة ثم حدق بعينيها. حديث مؤدب لا جدال ولا لمسات. احمرت خجلا للحال وتلعثمت وهي تقول: الجدال ليس بأمر جيد. والآن أرغب بالاستحمام، فإذا كنت ترغبين بالطهو فكل شيء أمامك واضح وجلي. نظرت حولها بقلق وقالت: هل أنت متأكد؟ أشعر وكأنني بحاجة إلى دراسة لأتمرن على استعمال كل هذا. ضحك بسخرية ونظر إليها بسعادة جعلتها تشعر بالدوار. نهضت عن كرسيها، حدقت بالفرن والمشواة، كل شيء يلمع وكأنه وصل للتو من المخزن. قالت وهي تدير وجهها لتراه يحدق بها: أعتقد أنني أستطيع تدبر الأمر إذا لم أحرق كل شيء. ضحك وقال: أحب كثيرا النقانق المحروقة. وخرج من المطبخ. دخلت إلى غرفة الجلوس لتحضر الأكياس. رتبت طاولة المطبخ التي كانت سوداء اللون، ثم بدأت تبحث بالخزانة، وأخيرا وجدت الصحون والأكواب وأدوات الطبخ. الكل غال جدا ونفيس بعكس الأدوات التي اعتادت عليها في مطبخ عمتها. بدأت بالطبخ ووضعت النقانق على المشواة، قشرت البطاطا ووضعتها على النار لتنضج،
وجهزت الفاصوليا لتضعها في صلصة غنية بالتوابل. وجدت نفسها سعيدة بالعمل، لم يكن هناك أي قلق بسبب هاتي، والآن لا ترغب بالتفكير بهولدن أو بالزواج ومشاكله التي ستنتج عنه. بدأت تحضر الحساء وهي ترنم، ولم تشعر بدخول هولدن إلى المطبخ حتى تكلم من فوق كتفيها: رائحته شهية. لم يكن عليك أن ترى ما أعمل، هذا سيلغي المفاجأة. إنها ليست بمفاجأة. جلس أمامها إلى الطاولة ليتمكن من رؤيتها. سأل بحشرية: هل ما زلت على اتصال بأحد من أفراد طاقم الباخرة؟ نظرت إليه بدهشة. ما الذي دعاك إلى هذا السؤال؟ هز كتفيه وانتقل إلى مكان آخر في المطبخ، وهذا ما جعلها تشعر بالارتياح لأنها بذلك لا تراه دائما أمامها. قال ببطء: أعتقد لأنك تغيرت كثيرا عما كنت عليه. أحيانا ألمح ومضات عن تلك الفتاة التي كنت أعرفها، ولكنك مختلفة بطريقة ما، لديك ثقة بنفسك أكثر. قالت بمرح: أنت تعني أنني أبدو أكبر بعشرات سنوات من عمري. وانحنت لتقطع البصل والبندورة للصلصة. أنت تعلمين أن ليس هذا ما أقصد. حسنا، إجابة على سؤالك، لا، لم أعد أتصل بهم أبدا. أحيانا تتصل جيسيكا بالمناسبات، ولكنني أفضل. قاطعها وأكمل: أن تبقي هذه الفترة من حياتك منسية، وأن تتظاهري وكأنها ليست موجودة. وافقته: تقريبا شيء من هذا القبيل. مسحت يديها بالمئزر وأضافت المواد إلى الحساء. لم تكن تنظر إليه ولم ترى تأثير كلامها على وجهه. لم يقل شيئا، وشعرت بالراحة عندما بدأت تسكب الطعام وتضعه على الطاولة، لأن هذا كان يلهيها عن سؤاله. جلسا، وشعرت بالارتباك عندما أبدى استحسانه للطعام، وراقبته بفرح مكتوم عندما أضاف المزيد. تحدثا لفترة عن هاتي، فيجب أن تبقى في المستشفى لمدة أطول بعد، بسبب أنهم يريدون التأكد من أنها لن تتعرض لأي سوء وهي تتماثل للشفاء، كما أنهم يريدون أن يتابعوا مدى تجاوبها للأنسجة الجديدة والتي زرعت لها، وهذا يعني إجراء فحوصات دائمة. قال هولدن بتكاسل: وهكذا باستطاعتك التوقف عن الخوف، فهذا أمر طبيعي بعد عملية جراحية من هذا النوع. سمعت نفسها تسأل: لماذا لم تتزوج حتى اليوم يا هولدن؟ كان يبدو سؤالا منطقيا، ونظرت إليه منتظرة الجواب، ولكن كان يبدو وكأنه يفكر، حتى أنها للحظة فكرت أنه لن يجيب. وبدلا من أن تتراجع عما قالته، رفعت نظرها إليه بتحدي. قال بتأني: تريدين سماع قصة حياتي؟ أومأت بالإيجاب فتابع: بهذه الحالة علينا الانتقال إلى غرفة الجلوس، فهي مريحة أكثر للتحدث عن قصص الحياة فيها. نهض ودخل غرفة الجلوس. جلست بجانبه بينما كانت الشمس ترسل أشعتها من ورائهما وتملأ الغرفة بالنور والحرارة، مما جعل المفروشات تبدو متناسقة وأقل ضخامة. تمتمت: أخبرني قصة حياتك من فضلك. أسندت ظهرها إلى الوراء وأخذت تحدق به من تحت رموشها. نظر إليها بفرح وأجاب: حسنا، الجواب المختصر لسؤالك أنني لم أشعر مرة بالرغبة في الزواج، فوالدي مطلقان، والطلاق أمر كريه تقع نتيجته عليك، ولا أعتقد أن الأولاد يكونون بحالة من الدفاع المنيع لمواجهته. توقف عن الكلام ونظر إليها. كانت تضع يديها تحت رأسها وتصغي باهتمام. تابع: لم أتكلم عن حياتي الماضية مع أحد. أنت كتوم جدا، أعلم ذلك. ضحك وقال: تعجبينني كثيرا عندما تكونين هكذا. إنك تحاول تغيير الموضوع. حسنا، ما رأيك بهذا كبداية؟ لم أحترم والدي يوما. توقف وكأنه يتردد في الكلام، لكنه تابع: كان إنسانا ضعيفا، ولم يكن يستطيع مقاومة أي وجه جميل، وكان مبذرا، ولقد فهمت ذلك جيدا منذ طفولتي، وما زلت أتذكر أمي كم كانت تمدح صفاته أمامي، وأنها كانت مغرمة به، وكانت تقول أنه رائع ومرن، ولكن هذه الصفات لم تدم طويلا، فقد كان يبدد المال كالماء، ولقد تركنا قبل أن أبلغ 10 من عمري،
وقبل أن نعي الصدمة التي شعرنا بها بفقده أنا وأمي، اكتشفنا سبب خيانته. لقد خسر كل مال العائلة وأعمالنا لم تسر على ما يرام، ذلك لأننا لم نجد من يديرها بطريقة مثلى، ولذلك اضطررت إلى أن ألتحق بمدارس حكومية، وهذا الأمر لم يزعجني ولكنه أزعج أمي كثيرا. قالت بصوت رزين: بالطبع أزعجها الأمر، فخسارة الوضع ليس بالأمر السهل، أستطيع تخيل الأمر. أصبح وجهه أقسى وتابع: اشتغلت ليلا ونهارا حتى وصلت إلى الجامعة، وبدأت أبني الإمبراطورية التي هدمها والدي حجرا بعد حجر، بينما أصدقائي كانوا يتزوجون وينشئون عائلاتهم متخليين عن طموحاتهم من أجل حياة عائلية هانئة والتي لم أكن أؤمن بها. كنت أعتبر الزواج حالا مؤقت أو سريع الزوال، والذي يدوم هو التمسك بالعمل والمال، فبإمكانك الاعتماد على عملك أكثر بكثير من الاعتماد على أي شخص في هذا الوجود. نظرت ماري إليه بتفهم، فالذي قاله لها يتضمن الكثير من شخصيته، فحاضر الإنسان هو نتيجة أكيدة لماضيه، فهولدن تعلم القوة والسخرية منذ طفولته، والماضي هو الذي جعله ما هو عليه اليوم، قاسي مصمم ولا يرحم. علمت أنه يريد التأكد من أنها لا تشعر بالشفقة نحوه. قال بخشونة: أتمنى ألا أكون أثرت فيك البكاء. هزت رأسها نافية وتمتمت: بالطبع لا. وقف فجأة وأخبرها أنه يريد أن يعيد تنظيف المطبخ إلى ما كان عليه، وتابع: يوجد آلة لتنظيف الصحون في المطبخ، ولكنني لا أعلم كيف أستعملها. سأساعدك. وبدأ العمل معا بتنظيف الطاولة، وكانت تفكر هل يندم على فقدانه الثقة بما حوله. ارتدت المئزر وبدأت بالتنظيف وبإعادة كل شيء إلى مكانه. قالت براحة حينما انتهت وهي تضع الإسفنجة مكانها: أنا أفضل بكثير من آلة تنظيف الصحون. ورفعت نظرها إليه لتجد أنه لا يبتسم لها، بل ينظر إليها بهدوء وتمتم: تبدين رائعة للغاية. بعد قليل بينما كانا يشربان القهوة في غرفة الجلوس قال: هل مضى 3 سنوات على تعارفنا يا ماري؟ قبل اليوم كنت أعتقد أنها منذ زمن طويل جدا، أما الآن فتبدو كأنها البارحة. شعرت بالخجل والحرج، فالعاطفة والشوق اللتين تعاني منهما لم يشعر بهما أبدا. همست وبصوت كله انكسار: إنه أمر مريع، لا أستطيع الزواج منك يا هولدن. أفعل كل شيء من أجل هاتي، كل شيء إلا هذا. كان صوته قاسيا حينما سألها: عما تتكلمين؟ قالت بضعف: أعلم أن هاتي سوف تستفيد من كل ما يقدمه جو العائلة لها، ولكن لا أستطيع الزواج منك. إنني منجذبة إليك، لن أنكر الأمر، ولكن زواجنا سيكون فارغا، وكلما حاولنا أن نصلحه سينتهي بنا الأمر إلى الجدال وكره بعضنا البعض. نظر إليها وعيناه تلمعان بحدة: أنت لا تعلمين عما تتكلمين. لا أستطيع مواجهة الأمر يا هولدن. ردد ما قاله وكانت عيناه تتقدان غضبا: أنت لا تعلمين عما تتحدثين. نظرت إليه وهمست: كيف تستطيع الزواج من امرأة تكرهها؟ أجاب بسرعة: أنا لا أكرهك. حسنا، أعترف أنني كرهتك، ولكن ما الذي تتوقعينه؟ لقد سمعتك تتكلمين عن الرجال الأغنياء كفرصة تحاولين الحصول عليها، ولقد أخبرتني أنك خرجت معي من أجل رهان ما. ماذا تتوقعين مني؟ حدق بها وشعرت كأن نظرات عينيه تحرقانها، وتابع: أمضيت 3 سنوات غاضبا منك، وعندما دخلت مكتبي طالبة التكلم معي لم أكن في حالة من التسامح، ولكن لم أكرهك، فإحساسي بك منذ اللحظة الأولى كان صحيحا. استعملي عقلك يا ماري، لو أنك باحثة عن الثراء لكنت أسرعت إلي لحظة علمت أنك حامل، وبذلك حصلت على الزواج الثري. بقدر ما أكره أنك لم تخبريني عن هاتي، بقدر ما أتأكد أنك لست كما حاولت أن تقنعيني به. حسنا، إنك لا تكرهني إذن. وسألت نفسها بمرارة: ولكنك لا تحبني أيضا، أليس كذلك؟ وتابعت: لقد كنت مخطئا بشأن ما سمعته. لقد كنت أتحدث مع جيسيكا وكانت تتكلم عن الرجال الأغنياء، ولكننا كنا نمرح،
ونمزح فقط، وبالكاد كنت أسمعها، فلا واحدة منا كانت تعرف أحدا من أولئك الرجال في الباخرة. كما تخيلت الأمر، فكل طاقم السفينة كان يؤلف القصص عن المسافرين، وكل ذلك لتمضية الوقت فقط، للمرح والمسح فقط. لم أهتم بك أبدا من أجل مالك، وما كنت علمت أبدا لو لم تخبرني بنفسك أنك غني. كان هناك جو من التفاهم المنتظر يسود الغرفة، ولكنه لم يشعر به وقال: إذن أين المشكلة؟ انضجي يا ماري، أنا لست برجل معتاد أن يتحدث عن عواطفه، ولكنني فعلت، وأنت اعترفت بنفسك أنك تريدينني، وأنا أيضا أريدك، فأين هي المشكلة؟ أدارت وجهها وقالت: لن أستطيع الزواج منك. قال بسرعة: ولا من أجل هاتي. هزت رأسها بيأس. سيكون الأمر عقيما. حسنا، هكذا إذن. كانت تعرف في قرارة أعماقها أنها من دون حبه لن يكون هناك غاية من زواجهما، مع كل الشوق الذي تعانيه له. قال بضعف: لن ينجح زواجنا. نظر إليها ببرودة وقال: كفى، لقد تكلمت ما فيه كفاية، إنني راحل. سيتصل بك محامي ليحدد لي موعدا لزيارة هاتي. خرج من البيت وأغلق الباب وراءه بقوة، فارتمت على المقعد تبكي للمرة الأولى منذ لقائهما الثاني. كانت هاتي تجلس في سريرها وترسم صورة للعائلة هي وماري وعمتها. جلست ماري تراقبها وتبتسم للأشكال التي ترسمها من خيوط طويلة ودوائر وأشكال غريبة. كانت قد رسمت عدة رسومات ووضعتها في مكان ما بجانبها، طالبة من أمها أن تأخذها معها إلى البيت. قالت وهي تركز على ما ترسم: لقد رسمت واحدة للممرضة جيني، وهي ترغب أن تعلقها في غرفتها. نظرت ماري إلى طفلتها الصغيرة بشعور غامض من الحب والحزن معا على الجو العائلي الذي كانت ستنعم به والذي تبخر الآن. قالت هاتي وهي تنظر إليها: مامي، أحتاج إلى لصاق جديد على ذراعي، انظري. وأشارت إلى نمشة صغيرة على يدها. قالت بهدوء: تبدو بخير بالنسبة لي. كانتا تجلسان هكذا منذ نصف ساعة، تتسامران، بينما كانت ماري تعيد في مخيلتها كل ما جرى معها في لقائهما الأخير مع هولدن. كانت تعلم أن إعادة الأمر لن يجعلها تشعر بالراحة، ولكنها لم تستطع تغيير الأمر. لقد ظنت أن عذاب 3 سنوات كافية لتدافع عن نفسها، ولكنها علمت كم كانت مخطئة. والأسوأ من هذا كله الحب القوي السابق الذي أصبح الآن أقوى، وذلك بسبب نشوء صداقة عميقة بينهما من خلال تعاملهما الحالي. انتقلت هاتي من الاهتمام بذراعها الآن إلى الاهتمام بحصانها الصغير، والذي كانت ترغب في وضع لصقة له لأنه وقع على الأرض. ولقد أخبرتها الممرضة جيني أنه لا بد تعرض لبعض الجروح. رفعت الحصان لتعاينه ماري وقالت: حسنا، سأجلب له لصقا معي في المرة القادمة. ضحكت ماري وعادت هاتي لترسم صورة أخرى، منظرا لمجموعة من الحيوانات، أشكالا غير معروفة، والتي كانت تسميهم بقرة وكلب ودجاجة. كانت ماري توافق على شكل فورا، وبالكاد سمعت الباب يفتح من ورائها. لم تنظر ظنا منها أنها إحدى الممرضات، ولكن لم يكن الأمر كذلك. صوت هولدن هزها بقوة، وببطء استدارت لتراه. رمت هاتي القلم من يدها ونظرت إليه بعينين واسعتين من الفرح. راقبت ماري من تحت رموشها. كان يحمل علبة معه قدمها لهاتي. كانت تركيب صور لحيوانات في المزرعة مؤلفة من عدة قطع كبيرة. أبدت هاتي اهتمامها بها بفرح، وهذا ما زاد من شعور الألم لدى ماري، مع أن هولدن لم يلتفت نحوها، بل كان يركز كل اهتمامه على ابنته. قال لها: أنت ترسمين، هل أستطيع أن ألقي نظرة؟ أعطته هاتي كومة الورق، وأخذ ينظر إليهم باهتمام وكأنه يفهمهم جميعا. سألته هاتي: هل عرفت كل الحيوانات؟ قالت ماري لتساعده: أراهن أنك عرفت كل من البقرة والكلب والدجاجة. ولأول مرة نظر باتجاهها، وكانت ملامح وجهه غير مفهومة. قال وهو ينظر نحو هاتي: بالطبع عرفتهم كلهم. وبدت هاتي فخورة ومعتزة بنفسها.
أراحت رأسها على الوسادة وأغمضت عينيها. لم تكن بحالة تستطيع فيها أن تقفز وتلعب بحيوية بعد، ولكن الطبيب أخبر ماري أنها تتقدم باستمرار وأنها ستغادر المستشفى بسرعة أكثر مما كانوا يتوقعون. سألت هولدن والذي كان ينظر إليها بعاطفة: هل تخبرني تلك القصة؟ لدي قصة أخرى، إنها قصة ولد صغير عاش حياته في قصر كبير، هل أخبرك بها؟ أومأت هاتي بالإيجاب، وبدأ يخبر قصته عن بيت كبير أمامه حوض واسع وطفل صغير عاش فيه، وكان لديه بطة يرعاها. استمر في الحديث حتى أصبح تنفس هاتي خفيفا ومنتظما. استمر هولدن في الكلام من غير أن ينظر إلى ماري. صوته كان عميقا وبطيئا. قال لابنته التي أصبحت في سبات عميق: وفي أحد الأيام ذلك الطفل الصغير أصبح رجلا الآن، تأكد أنه لا يعلم كيف يحب. نظرت ماري إليه بحدة وقالت بصوت حاولت قدر الإمكان بقاءه هادئا: لا أعتقد أنها تستطيع سماعك. أرغب في إكمال القصة بكل أحوال. أعتقد أنك ستهتمين للأمر حتى ولو لم تفعلي. نظر إليها بإصرار وتابع: يوجد مقهى في الطابق الأول من المستشفى. سارت معه إلى المقهى وهي غاضبة. فما هي القصة التي يرغب في إكمالها؟ ولما عليها أن تهتم بها؟ لقد نجح في تدمير حياتها مرتين على التوالي، فما الذي يرغب به بعد؟ سألته حين جلسا: حسنا، عما تريد أن تحدثني؟ ارتشف هولدن رشفة من فنجانه وقال بهدوء: هناك قصة علي إكمالها، قصة رجل كان يعتقد أنه يعرف كل شيء، وذلك الرجل هو أنت، ومن سيكون غيري؟ لا أرغب في سماعي. قال برصانة متجاهلا كلامها: عندما التقينا للمرة الأولى شعرت وكأنني أصبت بشيء كبير جدا، فقد كنت مختلفة عن كل النساء اللواتي كنت أعرفهن. أخذت ماري رشفة قهوة وقلبها يخفق بقوة. تابع قائلا: في البداية شعرت أن ذلك ممتع جدا. شعرت كمن أمضى حياته على نوع واحد من الطعام المترف الغني، ليجد أنه يرى للمرة الأولى شيئا أبسط وأجمل، ويجد أن رغبته في ذلك الأمر أقوى بكثير من كل ذلك الطعام المترف والذي كان يقدم له. هل تفهمين ما أعني؟ أومأت بالإيجاب. تركت شقتي الآن لأنه كان علي التفكير. ونظر إليها بحيرة وتمتم: اقتربي قليلا واسمعيني جيدا. اقتربت ماري وهي تفكر أنها لا تفعل ذلك إلا لتتمكن من سماعه بدلا من التشويش في أذنيها. قال وكأنه يتهمها: كنت أفكر بك ليلا ونهارا، وأجلت رحيلي من الباخرة مع أنه كان هناك الكثير من العمل بانتظاري هنا في لندن. لاحظت أمي الأمر وبدأت تقدم لي محاضرات عن الفتاة التي يجب أن أختارها، وعنك أنت بالذات، بأنك غير مناسبة لي. أومأت ماري وهي تستعيد تلك الفترة: نعم، لقد سمعت هذه الأمور، كان عليك إخباري بذلك. إطلاقا، كنت أعتقد أنني أستطيع تدبر الأمر، ما عدا أن السيدة غرايستون حاربتها بما لا تستطيع الدفاع به عن نفسها، واحتقرتها بسبب أصلها الوضيع، ومنذ تلك اللحظة وهي تتألم. قبل أن أتعرف إليك كنت أجد تدخل أمي مثيرا أحيانا، وأحيانا مسليا. كنت أعلم أنها تفعل ذلك بسبب طبعها المتحفظ، وبعد ذلك رأيتك، أغرمت بك من اللحظة الأولى. هل تعلمين ذلك؟ لقد أصبحت كالهواء لي، وفي هذه المرة عندما قررت أمي التدخل لم أجد الأمر مسليا أو مثيرا، كنت غاضبا جدا، ولكنها استمرت في المحاولة مرارا ومرارا وتكرارا. أومأت ماري. كانت أعصابها مشدودة بعنف، ولكنها لم تكن تبالي. تابع مضيفا: لقد أخبرتها أن ليس لدي أي نية في أن أبدي أدنى موافقة لأي شيء تقوله عنك. قالت بحدة: ماذا تقول؟ وتذكرت نفسها في الباخرة وهي تقف وراء ذلك الباب المفتوح، وهي تستمع لذلك النقاش الذي أصابها باليأس والمرض. قال بتأثر: ماذا حصل لك؟ واقترب منها موسكا بذراعيها. تمتمت: لقد كنت حمقاء. وغطت عينيها براحتيها. لقد ظننت. والذي ظننته؟ لا أستطيع فهم ما تقولين. سألته بضعف: متى حدث ذلك النقاش؟
لا أعتقد أنك تتذكر، لقد مر وقت طويل على ذلك. أتذكر بالتحديد، ذلك أنه جرى في الليلة السابقة التي سمعت ذلك النقاش بينك وبين صديقتك، في ذلك اليوم الذي أخبرتني به أنك لما خرجت معي يوما لولا شرطك، فشعرت بغضب مدمر، كنت أرغب بقتلك، كنت أعتقد أنني أعرفك جيدا، ولكن كما ترين كنت مخطئا. كان هناك صمت لفترة، تابع بصوت خفيض جعلها تقترب أكثر لتسمع. لقد أمضيت 3 سنوات وأنا أحاول نزعك من أفكاري، ومن ضمن تلك المحاولات خصام كبير مع أمي، والتي لم تفهم لما أنا غاضب، مع أن علاقتنا انتهت، واعتبرت أن رأيها كان حاسما بشأنك، حتى أخبرتها أنني ما زلت أفكر بك، وليس هناك من غاية بالتعرف إلى غيرك لأبعدك عن أفكاري. لم أخبرها قط أنني اكتشفت أنك كنت تسعين وراء مالي، لم أستطع تحمل النصر الذي ستشعر به، والأهم من ذلك لم أستطع تصديق ذلك بنفسي. لقد كرهتك لأنك أزحت الغطاء عن عيني، وكرهت نفسي أكثر لأنني لم أستطع نسيانك، مع أنني أعلم أن هذا ما يجب علي فعله. لم تستطع نسياني. رماها بابتسامة حزينة وقال: أمر مؤسف، أليس هذا ما ستقولينه؟ لم أفكر قط أننا مناسبين لبعضنا، ولم أرغب أن أصاب بالألم، لقد كنت مغرمة بك. ثم نظرت إليه وقالت بسرعة: وليس هذا كل شيء. فكرت ماذا سيقول عنها إذا عرف أنها كانت تتنصت إلى حديثه مع أمه. تابعت بحزن: لقد سمعت ذلك النقاش مع أمك، وحصلت على انطباع أنك تستغلني، وأن ليس لديك أي نية في تطوير علاقتنا لأكثر من مجرد مغامرة عابرة. في تلك الليلة أتيت لأراك ولو لدقيقة، وكنت تتجادل مع أمك بسببي. ما كان علي البقاء، ولكنني لم أستطع، بقيت وسمعت ما دار بينكما حتى أقفل الباب قال بنعومة: والذي لم تسمعيه اخترعته بنفسك. دافعت عن نفسها بصوت حار: الذي كنت تتوقعه، لقد كنت غنيا واثقا، ولقد علمت أن علي الابتعاد عنك وعن أمك، وبالطبع علمت أنك ستتخلى عني لحظة تشعر أن علاقتنا أصبحت مملة. لقد أصبت بالرعب عندما فاجأتني مع جيسيكا في ذلك الصباح، وعندما اتهمتني بالسعي وراء مالك ألمني ذلك كثيرا، ولكنني كنت أشعر بألم، وكنت غاضبة ومرتبكة، فقلت أول كلام خطر على بالي: كنت أريد أن تشعر بالألم الذي أعانيه. كان عليك فقط شرح الأمر، لم تكن لتسمع كلامي، كنت أحس بذلك، واكتشفت بسرعة أنك كنت تتوقع أن أعيش حياتي كما يحلو لك. لم أريد أن أنتهي في ثلة من الركام مع النساء اللواتي تخليت عنهن. نظرت إليه بتمرد، فابتسم لها ابتسامة جعلتها تشعر بالهدوء. قال بصوت أجش: أيتها الفتاة الحمقاء، لا شك أنك حمقاء، لم تحبني يوما، لقد أحببتك منذ اللحظة الأولى التي رأيتك فيها، ولكن أحبك، أنا أحبك يا ماري، هل رضيت الآن؟ تابع كلامه: عندما دخلت إلى مكتبي ذلك الصباح لم أستطع تصديق الأمر، لقد أمضيت 3 سنوات وأنا أقنع نفسي أن وجودك يجب أن يكون حيث هو، بعيدا عن حياتي. دخلت إلي عبر باب مكتبي الصغير، وشعرت وكأنني أستفيق من حلم طويل، وكرهت الذي يحدث لي كثيرا. قالت بتفكير: أعلم، كان ذلك مكتوبا على وجهك. هل كان لديك أي فكرة كم كان علي أن أستجمع من شجاعة لأخبرك عن هاتي؟ لقد كانت السبب في إعادتنا لبعضنا البعض. هذا ليس المكان المناسب لإجراء مثل هذا الحديث، إنه مناسب تماما، لا أريد التوقف عن الكلام، وإلا كان هذا كله مجرد حلم. نظر إليها وهو يبتسم: إنه ليس بحلم يا عزيزتي. الذي أتى بك إلى هنا في هذا الوقت؟ ضحك وقال: عندما أخبرتني أنك لن تتزوجي مني شعرت وكأنني سأصاب بالجنون. أغمض عينيه وقال بعد قليل: لا أصدق أنني أقول كل هذا الكلام، لست من الرجال الذين يخوضون في مثل هذا الكلام. هز رأسه متعجبا وتابع: لم أفكر قط أنني سأتزوج يوما،
ولكنني علمت أن علي الزواج منك، وعلمت أن علي أن أخبرك أنني أحبك. هذا هو كل ما أسعى إلى سماعه. لقد طال بي الوقت لأعرف ذلك، شيئا ما أخبرك أنك لابد أن تكوني في المستشفى، فقد كنت آمل بألا أصل متأخرا. هولدن غرايستون، إنني أحبك كثيرا، ولم أتوقف عن حبك لحظة واحدة، وعندما رأيتك ثانية بعد ذلك الوقت اكتشفت أنني عدت إلى نقطة البداية. هذا أمر جيد، لأن هذا ما كنت أشعر به بنفسي. كنت تقفين هناك تنظرين إلي وكأنك لا تتحملين رؤيتي، وتتصرفين كأنني شخص غريب، وكل ما كنت أفكر به أنك أجمل أمر صادفته في حياتي كلها. تابع وببطء. علمت في اللحظة التي دخلت فيها مكتبي بعد 3 سنوات من الابتعاد أنك لا شك تريدين شيئا مهما. فكرت أنك تسعين وراء بعض المال، وبدأت الأفكار التي بداخلي تصور لي مئات الطرق لجعلك تدفعين ثمن عذابي. ولكن عندما أخبرتني عن هاتي أظلمت الدنيا بوجهي. قالت وهي تضحك: ليس عليك أن تذكرني بالأمر. ولكن بالنهاية علمت أن هاتي أعادتك إلي، لأنني ما زلت أريدك وأحبك، وبالرغم من إشمئزازي كنت مصمما على الحصول عليك أنت وابنتنا. كان عليك فقط قول ذلك. وأخاطر بعدم رؤية شكوكك، ولن أذكر غضبك وضحكك. ما كنت ضحكت أبدا، وكيف لي أن أعرف؟ كان عليك أن تثق بي. نظرت إليه من تحت رموشها وابتسمت. من حسن الحظ أن الأمور سارت بألف خير مع هاتي، وما زلت أقول لنفسي أنها الآن تسير نحو الشفاء التام، ولن أمضي حياتي والغصة في قلبي. أعتقد أنها بطريقة ما أعادتنا إلى بعضنا، كل ذلك بسبب سوء تفاهم سخيف وشكوك أبعدتنا عن بعضنا البعض. اقتربت منهما إحدى الفتيات التي تخدم في المقهى، وهي تحمل الصينية وتنظر إليهما بحذر. أترغبان بالمزيد من القهوة؟ قال هولدن: كنا نهم بالرحيل فورا. إلى أين سنذهب؟ قال وكأن الأمر واضحا كالشمس: إلى جناح هاتي. أعتقد أن علينا إنهاء الحديث هناك، وعندما تصحو علينا إخبارها بما ينتظرها عندما تخرج من المستشفى. وما الذي ينتظرها؟ أم وأب وبيت في الريف. لديك بيت في الريف؟ كلا، ليس لدينا، ولكن سيصبح لنا بيت في الريف، فلندن كما تعلمين ليست بالمكان المناسب لتربية الأطفال. ستترك كل هذه الحياة العملية في لندن من أجلنا؟ تمتم بتكاسل. إنها تضحية كبيرة، أعلم ذلك، وبالطبع تضحيات كبيرة بهذا الحجم تستحق المكافأة. ضحكت ماري وقالت: بالطبع تستحق، أليس كذلك؟ سأطلب عروضا بذلك حتى نجد ما يناسبنا. فكرت كم هو رائع العودة أخيرا إلى البيت، بيتها هي وعائلتها، وكل الحب الذي تعيشه.